العقام يجري غراف يتراجو النفاس يترو محبوس يقعد سنيني مدمشون ذكرار تتسون غرصا ويرصنا سلوم محبوس الفطلي يردي سوران غير استاذ الكاف ذفير السلم وتبذدو محبوس سيولا سايولي وسيولا ما يسلم ناس حاذر ولدي الزنوزو يمحب سواه هيا ويهوزني سمران تخدكيني هيا شبيغ الجذاير كانوا بنا مدن ذا صاروا عندن السبان ينفنش لقب نسيري مولان يا مويدي نودان ما يوصاكين غالوا محبوسين مفكي غوالي مدن في الشغل يرزو ساسوي يسمن داكن السبر كدبوساني وفي غمدنا قرن ميضا غفراني ولن ياخذ شاي ملن ما مازال يترن غالو محبوسين تكرون هذا المدي بضوق فريم غرى السوق نرفض غافوق السنين دس الحاجة يتركز الصحصي غيبة بيغذي طلي برد سوالي يا مقيمة مليم أني بستفرد وشو محبوسي تلويث تراجو وتفضل نفكت سعيد وردو سامو ثالث شبيح حدثك حدث النايت والحرام الصصري غايني عطل ذي سني سيغر تفضل يوبديك نوس نادل يحرك برواقي ومحبوسي الصصري غايني عطل ذي سني سيغر تفضل يوبديك نوس نادل يحرك برواقي ومحبوسي L'énergie devrait coûter moins cher
À vous. ثمور ثنية فالهم نتسافى سير بذوكي ثمور ثنية نضو سرم زواج نتاف تسارميت ثمور ثني ثنا كني ذرقل كني تسعة لك ديال مزيكي اللي نشد يسنسنا ثمور ثني نطار بايد مع مريد في كيلا هنا شتات زماني ساكوي تقول اغتنا ديما في كيلا عيد السمغيتي ارفنا في السمنة ثمور ثني ثنا كني لا ورد في غيارة ثمور ثني ثنا كني الكورت في غارة ديال ماش يوث اطاسيا من عبا لكوني ضحكو يوث بالبيكال في اللي تعدى في الفضل يسوث يلعب سكات النجمة تامور ثنيتنا كنا صار وتبغى تمحو تامور ثنيتنا كنا الخسران كلين يهمو تثرين بلنتي تكذب سيال ثمات السيد تمس العياط دارو ولا حافية ماشي تاولي تي وفارسي خلي جنة كي المشنية اطاسي شو شحن تمس يرنا يزدوا نص الصور تمس تسالي كينوان يمذانني خمنت شورو غان ولا ذكرى كثران يرنا يزدوا نص الصور تمس تسالي كينوان يمذانني خمنت شورو غان ولا ذكرى كثران نبطل في وشولي نغسل ولا ندور من يعم ستن ولا في سمري سكيني بدا تدرقات بتعدل في مسريتي دير الغلات صروحويت يبغى فين تسمي مقر اسواق الكرام هم بيشتي نسس قبل غات تنطبط زين فلاو نزل زين كان درارني وقفيني وقلت خان كسغان ستن تغلف تبدي زين قبيله زين فلاو ديرني وعر البطل الرمي باس سان ما كي دافع هذا اخذ دخل في الفيلم هذا الوجه ما بدي تصور الصوت بغا نسال شي طاحه يتزري تاكيا اجماعه ننزل في اللون نرجو ما كاين نولف في 30 يتزوار نرجو مذنب ولاش السفر غوري الصون ديريكت tu parles de loin رجعتك صار لي زيكونتيري لي زيكونتيرينو ايوا كاكيا الو ايوا كاكيا الصوت ازول يعقوب نازل في اللون سمثا اصلي ذلك كبيله مزيغ ازول الكوليكتيف الاربعه اي باثن مير حسن وفاد كومام دو لايف وفاد ديون اللايف بالقسم مهني فوالا بالقسم مهني خدمة اللايف تورا جيسبير كادي حبس هادي اللي كرانا هكا وفاد مثلا محنت ديال الناس انا محنت ثنمير مس بالقسم تسارو غاس بليزيور فوا توصل قبيله سيتسارون ايوا كاد الجماعه وكذا هاد في كافوس ايوا مثلا لو كان سواوال لو كان بغيو اللايف كي مثلا بريوريتير مسا خدمه غدوث مثلا تيكلت الدورت الى قنوال في الشغل كيا الى ادن منيل ذاكيا يوكن ادن بكن يوعدوا بلي ندوكل وكيما قارن بين ذوكليا نكسا كل خلافه نكذ مزيغ اتاكران هذا كيا ميوتشا حكيون اللايف ذيك ما ينوكني يبغي الحال ضخ ما كاع غادي جمعان ضخ ما كاع رن مقدم زوارثنا رفيق رينا الكوليكتيف الاربعات الا قصد نفكافوذ نسمسلايا في لي كونداني امور نسعى الوقت غير هو اللي غنقصر صباح مدي مي شكا الوقت تاع الخميس 20 الا قنسعد دي الثغري اتيلي تنومي ثورا يزمر تسوق وتسيلي غارس الخميس غادي غادا خدام غادي روح هذيك ستنكيز راه غادا الخميس ما كاينين سيموح الناس الوحده غاد جوج كيف تيكوال مزراره ماشا ما راه خميون اللايف وذا دي زرافا داكيا الا قصاد لنا ميساج كومونتير ديالي غنسيني الى الكوليكتيف جايت مثلا نتسدريتي محبسه كي نتسدريتي دايت مثلا ماشي تقول السكان لو كان لي نحضروا درنا في كادي مليار في كادي دريمن بارطاجي تاع انا حبس لي اللايف وموا وكنا ادمني القبيل ذاك ودنفقني وعداو بلي اقلا ذاك اقلا تاكي ما قارن ذاك ما سي وكنا هي قد وذافو لو كان دي تيك توك ما كان قارن لو كان ما كان قارن يزمون تيك توك وين لو كان كي تولى كتمساي ابري شادين انا كنخمم الشغل ومشكي ولا لعيبه هذا ما يقولش سكال في اللسن
ما تبغيش انت غريب بلي هذا هضر اسم اما حبس الاربعه نتيرثن غار تاكا مش كدي يبضي الوقت الاربعه نتيرثن الخميس تساوي ثلاث سوايع يوكن اسن كسوغور وكنت نونس اسني ناقله غير ثمانون اي محبس كي يتواش ليني محبس بلث نتسارى ما الا كاني ولا غير شغل كاين كيتمثل لعيبه هذا ما جيتش كاين غير في اللسن سقيفا وفي نفاتسكي وني فاتسكي دارا خاطر نغير الانديفيدواليزم دوث هذاك ما نوقفل نغير الانديفيدواليزم نغير البوبوليزم ولاش زريضنا اين نخدم دروس اين نخدم اثمرت القبيل ونخدم مارا يركزن كان تروحين سن محبس كيف لا غير في روحن افلان غير في شمال الحبس تزرم ذاك اما حبسنا وسيرتو كاين الاربعه نثيرات ورلانا رزق مخوان نسان زرم بلي غادا فوق خدمات تواغيث الخطرات الاربعه نثيرات ديوث نطامات ثمورت القبائل قدشن القديش ام قران لا قرن فريتاج صغر في دوثنا راه الاربعه نثيرات كان كابوريا على خاطر يو كان باغ اكزومبل مقلعي دوث مش اللي دوثن كاتي دينا انا ضقفو نسعى كويسا غير عزوكن من كل ثماطي ثمورت القبائل ساعه غيسا من الاربعه نثيرات مزري اسلام قران يوث درول يوث دريسكي يوث درول لا يوث در الروح يوث ودابا مهرسن خاطر يو كان غير غادي يوث الاربعه اورش جنرا يو كان مش اللي غادي يوث الاربعه غادكرن هسا كي مهرسن الاربعه مينيموم دي شوز سينا ثاني ميرتي مثلا قاعد يخدم اموال الكوليكتيف كيما يقارن مدن مثلا قبيليت ماشي هضر راسيسم لي كونداني امور مش كي غير دياليون يقدش تاكي ديوث مطمطوط يخدم السري ذات سنه ثاني مير سمقرا دي زات ساعات بغس تخدمت لي لايف غمس كونداني امور ياو من الثوك ذاكي غنسوف شحال يدنا يون سوالين تاع 20 يون سوالين 50 يون سوالين 100 هي غدنا وكل فان نهار ذاك غدنا منيل ذاكي غدنا منيل ذاكي ما نمني ذاكي السني غادا فو اسيني بازيغ القبايل اش راه غيوث وذافو عني يوث غير الكوفيد 19 ني ويا لقفش نغمشي امشي يقرش القبايل يوث السني وكنا غيسكود على خاطر ولا ما كان يصرغا غيرنو مثلا 4 ثيرات من ميزو نركزن وين اسقسين ان بو بارتو الوغ شاو ندير مثلا كاينين في الاربعه سنين جمان كلي ديفون فو اقلي ذي انايا نوني مزمرات خدمه اولا مزيا يو كان سواوان اولي ورده سلام عوضي لان ذاك راح نربي القاسم اس كومونتين كوم كون كوليكتيف الاربعه ثيرثن نكذ فاسي كذا هذا ولا مازال لا نكش لي بلوك ديريكت سينا بالقاسم ولاش سكيف لكن كي تسوالي سي باي سي بور دير دي شوز ازي في تقرحها خير نكينيا بلوكي نكينيا على خاطر دي فوا العاف ذي لاقيناك دالو الناس مايله وثاديك مساكين تصورتو كيف كان دي في قرحه يوليو اولا غارون وي وزلال افوان تروح هذا تبلوكي غير زعما حاليت شو زعما حال دونك نو هاي ما نخدم شحال لي كومونتير نخدم نخدم لي كومونتير با بروبليم ناد كان ثموغلينو ذم ديال كي تدبو خاص بلوكات ماشي ذاك راه حمله في القصر جلان زاد غايدنا هكا كاين ان كاين باغ اكزومبل تشوف بلي كاس كيدير الخميس باغ اكزومبل اي على ما غيما هي با بروبليم سيتادير اوليو دو بارتير وتحضر تبلوكي هكا كي الدنيا روح ما سامي ساجي ما تشوف انا بالقاس ما ساكي اخي سي جو تبغى سيركز لا تويضا مزيغ شاك فوا فوالا يا با بروبليم وكي ذوك تبغى 20 ماشي وحدي كان شحال لي كومونتير سي كتبان موقل ما شحال لي كومونتير ماشي حيانك تصقم ذانا يسيت كومونتيين موقل محمد وفيها تيد يخدم لي لايف محمد الاربعه وفيها تيد يخدم لي لايف ديالني سواء انت 40 مدن تبغى سا كومونتير ديريكت يا مثلا تيستماتين كتخلص لايف اللايف تيخدم pas de problème, il reste 2 minutes. Non, j'ai pas précisé Velqasem, je vais le bloquer ou je l'ai pas bloqué, ça veut dire le mic juste c'est juste une petite ولا شغل فما زيغات جراوال ونسار من لك ذاك صحيبو يعني في المسلسله فصل 34 سيرتو لي انديبوندونتيست ولكن كان انا ريوا ذاو بلي عقلا تزواره نسبسس فتواش ولينا كيما حبس اثني تسارا وفي السنات هذا هو سنين عقلا غدا اوني لا الكوليكتيف كي كانت نعاون كل يوم ديال 3 اورو وي لارجون سي لانيير دو غير سيز كان غادي واي الكونتين سيبض يسعى 100 اورو سلق فايلم كل شهر ازدك من كذا وكذا ايات مثلا اون بو فير كالك شوز سينا الكوليكتيف كي جو سوي افيك فو حاله ما غير حركه ما واحد تقول هذا قبيلي ثاني ميرثنو
ورشد الأربعة تيرت واتاكل يما كتنا ريدي سيج ذاك كمية أما بكت الأمانة أمطو فيك الأمانة واتاكل همي كنت اللان أي رجل روح ندير فاتا أقدر يجوال يما كتنا ريدي سيج ذاك كمية أما بكت الأمانة أمطو فيك الأمانة واتاكل همي كنت اللان أي رجل روح ندير فاتا أقدر يجوال Voici un... واتاكل يما كتنا ريدي سيج ذاك كمية أما بكت الأمانة أمطو فيك الأمانة واتاكل همي كنت اللان أي رجل روح ندير فاتا أقدر يجوال أسى مرسي أياس مثني أمشارات ضوي زنا أسى جيري اللايف عز بالك. سميت دو غاستيني غازل زلال زلال انا موت مع الزول تمازلك في كي توجور الخدمة تزريضة ماشي ماشي ذوك tu peux gérer le live et tout comme la dernière fois كان ميرسي كان ميرسي تما يحصل لي كومونتير سينا مثلا يعقوب اثا توجور كارنا خد فلاس يوكلل تجملت مثلا يعقوب سانسيرمون وكارنا نورمالمون او فانيوني الزمره اولي وايض ما يكفدوا ولا وايض ماشي كاون دي تكناوال اقلق نسن السونس دو ديبا نورمالمون اثا داير تيزلاتين انجا اقدر تيزلاتين وثمثنا دنا ولا روي المثل أي خلاف في قيم الناس تواكس أزت أي خلاف في قيم الناس تواكس أزت مرسي آيات مثلي ومشارات ضروي أتى مرسي آيات مثلي ومشارات ضروي
السلمي دوسة وغرد السوفان ملسي ويتي قبلا إذن كوني كاني دحوزة الشمس تضبان ذكرني ريب وجيلان أمد نكوناني ذاد نقرا السر والمرثان أحب سني ونيوان أمد نكوناني ذاد نقرا السر والمرثان أعنقني ونيوان آثام مرزي آيات مثني ومشارات ضرويثنا آتى مرسي آيات مثني ومشارات ضرويثنا ما تغضى ما غز حبس نغدا غسوسن خاص بغزا قولي منا التسمر كاني تضر خاص ذا غتنغل نكسيت مثلين تسوغا أكل وكنس يهواتي يفهم ثبينا غتيقزل مثلا كوني ثبان ثغرنا أكل وكنس يهواتي يفهم ثبينا غتيقزل مثلا كوني ثبان ثغرنا أسا مرتي آيات مثلي ومشارات ضرويثنا آثام مرزي آيات مثلي ومشارات ضرويثنا آثام مرزي آيات مثلي ومشارات ضرويثنا آثام مرزي آيات مثني ومشارات ضرويثنا آثام مرسي آيات مثني ومشارات ضرويثنا آثام مرسي آيات مثني ومشارات ضرويثنا آثام مرسي آيات مثني. اي تزوارا عندنا ثاني مرتي وذي لان سواد داياكي وذي لان دي امكي قار ديال كاست ثاني مرتي وذي دي سبابوتي سارة ما حبسنا راه بابوتي كيب وذ اي نخدمي محبسه كي دروس وثاني مرت وثمثنا ديران تيزلاتينا كي نزورنا قوث السينارا تجميل تاكو نزور ايلان دي سواعين الديق دود دي سوبور تيزلاتينا كي بور ان سوتيان محبسنا بور ان سوتيان تمرت القبايل وذي دينونسينا كي البطل على شاديني غنكيني سلام هذاك كني اتزوزر مدي غتبارطاجي ما تسيوض مثيغري يوكلني ليا الى من دائم حبس كاسنيني ورجينا كون نجا 4 سنين ياكي ذي الحبس 4 سنين ياكي غتراجهم ثفات 4 سنين ياكي اين ضران ذكون ذاطاس باين نتسامح راه 4 سنين ياكي ورتوالي مرتي واش ولي نون عدت العواشر عدت العوايد عدى الفروح عدى القروح والتحضير مرا الى انسيو الثغري يا محبوس ذاك نورث النجاره اقلق ذاك الى من دنون ورجينا انسوسم
لما تفهمت ايمن الصواد هذيك فول الفاطلي عدن ما مدير جدودنا غالمي ذا ساكيا امنو با ساكيا دا منو نغنكونيا ما الا نسخسر هاد اللي سيرفتا ساعدي تاوي وذا ديف كناكا اللي صاغ نوح لو كابيل بلي سينا بليزياس نازل في الليل بارطاجي تاعت ما تنسخيل سادي هو البارك قليل كفريتو راك مورش ولي في عزلان الى البروي ولا شغل فايت مثلا اما كدنا تزواره خاص الى الخلاف كونتا نظام واذا راد يروحون بايقرانا زريضه وين نغض وين مسرفذ وين ما تشحذ وين بلوكي انكسكو يا انا خزارتين من دي محبسه يا اليوم ديني ثم ولي نص في حل مساعد غوان كينيا يا اليوم ديني اوليس ايوا كان الموانسه ستنيتي محبسه وان ستنيتي لا البلوز امبورطون هي الخميس لا هذه اللي تقول لا غنا هات الخميس ديت الدونا ني سواطاس الخميس كاع ان لا وكان نافونسيار زاد سي بلوز امبورطون نرو ذو تسمين سيا سواني من زمر والشكر غطاس وذا خدمني فوق كونت ديالني الدليل زاد شغل الكوليكتيف الاربعه ثلاثين يعداون زمرنا راه دابونين الخاطر دابونين 3 اورو بار موا ونسافر رار موا دنا موفي كومونتير الور ذاكيا ثلاث كيمات ذاكيا غير نفكن وذي زمرنو ذا فوياكي وذي تسوين رد فيه مثلا غمازيا قبيله ولا غير فيه قبيله مازيغه من نايد شكايد مازيغه زول في اللايكات انا ولا غورك تراجع ديالها الو من ناي سير فيا لو كافاليا مازيغ كافالي دا بيزار سمعت الكافالي دا بيزار بون يمكن ما ميلوني بغينا دي مسليه خير خاطر ديك قال لا شطوح البرويت وصادنا دي كان ترونكيل فوالا دونك سخلوت لي موديراتور سخلوت وني غادي مسلاي الاسات موسى بسطه جمال اقلا تسوى شو تاكل ميوسانك سينا غير مثلا ترافولتا ديها يقرز ميس ما خير ترافولتا حمل غاس موسك ورقزه قسنا خد حنو فلك تقبليت ثورو تقبليت جدر قصه مطوط ولا غورك وني غانا دي مسلاي الاسات موسى داني سينا قدا فلك دا ولا غورك ازل في الاولى كلمه لا سلامات قرزم ولا كاين كوفريت صراحه كان شو صح ما كنا نزرع يدي ولكن فوالا روح تساوي ماشي ذكور بسطه انا مش جمال جمال اجمع جمال ويا بحر جمال داير ثاني كوفريت اذا غير ما باكلي ما الا يستفاد مسلا لو كابيل بليزيم ولا شاردينا وذي لا سواد ثاني مرسم قرات نسارا مع تساكيا سواطاس ان بابوتي لو بابوتاج سي بلوز امبورطون خاطر ما وي باكلي ثاني مرتي باكلي ديالنا ثاني مرتي باكلي باكلي تجور سكاك انت بغا ضرا سود حمل غاد مسلاي سود ميو كاع تفوت كوبيتي لاكا يا اخي غير مسكين عدوز ميونو نو باكلي لا جامي اتا سود ما ولاك ويا كاع سود ديك طعم تيوز سلمى فيك يا جماعه زيد تكوبيني يلا كامي ولا غير شويه تكوبين تكوبي تاع لا كامي كاين بغا مسلاي سود ميو اتا عدوز ميو باكلو شي كوز مستزمات يا بالبور بلم ميسات مليكيش انا هضر سود ما ولنا هكا كاع حمله كاين اباري لعبد يعني وزعما تسكن ود ما ونسني حليل المهم كان هذه اللي القدر قول كاع انا غادي يجي ولا شغل فبكلي ولا غير ما بكلي نشوف نسك روات الارباري محبسنا تقبايلي ثيك ديالني يا اليونين زمر دياوي قلا الكوليكتيف كي لا قنسا دايثي غير وذا خدم السيري ذات نكني وذا خدم السيري ذات سي بلوز امبورطون سيرتو نكذا فك حاجه بكري تخيلك سار سيمانيك والسمحه ساره واش ميثن ساخذ ما ينافخذ ما ظن فسن قرناك لا ريبونس دي زامبيسيل سي سيلونس نو جيستيفيي با خدمه نخدم اللعبه كيسن نسنك لعبه توني با ايسي بور جيستيفيي واكي سي ان كونساي بار اكسبيريونس ما تعانض تنات غير ضمنو اثنين دايك ديني ولا غور كلمه فيك كما يمزل في الكونساي كيت في كيراكا دونك كازول فلاون فيك تناظر العسامي وكذا كي تسمع سيسن دونك يتمثل تمثلت الاربعه ثلاث تمثلت يعني دي شدنا في زيك دي شدنا لاكيرا
لا ليبيراسيون الجيريان ذيني كلا بن رمضان يدي شد بالك ولا غير شاد شد لا ليبيراسيون تقفاي لا ليبيراسيون قوات مثلا الا قات مثلا كاينين غتفاني مثلا الا خاطر ساعتي واشوري نفسنا ذو ولا ذو سني دارنا ساعتي مثلا رحت سي سوانسن ساعه انت نبداو نشتوا تسالو في سوانسن دونك الا قنولي تم كنخدم الا قندوكل شويه مثلا الجيريان الميزون دي زوطخ الا قندوكليت افثمسلت قوات مثلا كنينا غلا 4 سيارات هنايا تمثل وذني في نور عصيب الزرامه كويس انقالو دينا غيزرا بلي روح ندير الباطل دونك الا قال نغوم تيطي الصغار بعد الا قنولي ذا شان نخدم يتمثل تاكينا قوات مثلا الا قنفد في نفوس تي خلاص نحبس تاك لا بوليتيكا كي نحبس تاكي يمين اسمثنا غير اسمثنا ذات مثلنا السفري 20 سنه و 15 سنه وشحال لقيتو الا ندي هنا محبسينا قال حبس نسن 4 سنين قالت مثلا قال الباطل الظلام ولا شوك زارينا بلي قال الباطل دونك الا قد نعقل الا قياليون ذيك غادي هضار ما ولاش كلي ريزون وقال نو تقعد ولا كلي ريزون سي بور سا كاين كان ياخذوا ذمي واحد الدرجه ديالنا ما تبغى تخلو ما تبغى تنقال إناس الموت يقاس الخوف كلاس سد السفرز ينكسيو راك قليل كاين بوغ اكزومبل قليل سود ميو ماشي لا ماكيست يمكن غارة سماسنيو وترقم غارة سماسنيو لي ماكيست ومن سوكتين سن عندي دعدا قانيك يا ماكيست يا فوحان عندي دعدا قسري دي الدنيا هذا حاشا تكون شميتني غاسل هذا ذا ماكيس الشاف دس فارز ذا ماكيس في فرحات في واقي في الانديبوندون ذا شو كنيوغن ذا شو تقادم واش تهضر ما كيقويت مسنون واش تسرقم مسنون كون كواسن ذا ماكيس واش تسرقم حاشاي ماشي حاشاي يوم السوكتين سيلا الدروه ديال من اروان دي السدوم انو كنو تخليصن انو الشيفان نون نا تهضر كيف باش تهضر لا شو تزوغم سيدا من الشهداء علقنا ونتنيت كدرابول الجزائر هذا الساكن نغانا ونغانا الجدود علقنا نتنيت كدرابول الجزائر اذا من الشهداء راح توالي الصباح من الدين لكن سمع طب الناس اساسا فعاد ويتكا الامير عبد القادر الخاين ام بودا مومو الفاريتي مزيك ذو الصح مثل النيام الا الزعامه حر في نفس قبايلي حر في نفس مازيغ حرفنا في الجيري حرفنا في نور افريكا الساكيني دارني الا قاسنا شويه كوازاليس قبايلي ثاقينا لابد سنا في سازاليس قبايليس تقبايلي ثاقي الا قرات نجتا تروح سوا شو تنجا تروح سوارس قبايلي ثاقي نجات سوارس مسنا كاين لا غير ندير الحبس ديال الباطل الدوفوار نغاك اد نهضر اد نسلاي سود ما ولنا اد النساء راح ديوات مسنا اد ندير الحبس ديال الباطل ورو خيرا ورا نغين ورا زنيز لا دروغ ورا زنيز ولا غير هذا شاك ديني إمي الزراب كان ديال الباطل تمثال تقبايليس إثني قلنا بحبس تمثال تقبايليس تمثال إثني قلنا بحبس تمثال تيس نخدم من السناسل تمثال تخاطر سوسون دي كابيل ما من الجزائر فيه سوسون دي فاري الجيريا سوسون دي فاري نور افريكا ماشي من مستواكي المعنى سيدا قشوش مشوش يا اليوم دينا غادي يهضر في اللسن يا اليوم دينا غادي يمسلاي في اللسن يا اليوم دينا غادي يسوثر قزم ضبرنا كاين اني غادي كتفنا كتورا اتانا لان كاسنا فوس السنه امدي كاسنا فوس السن وما وين نداو طابله نزرات ما عليناش سوثر كتفني صار واحد كذا يمكن ذات مثلا غير شوفن اباري الخباب تا شو تاكن قارنا كي انوالي ما تيدير في قبايليت ناغو تيدير هذا خاطر على حساب السوف مع على حساب كاين توالي راك يتمثل هذا في السري ديال الكوليتيف في الاربعه تيارات المند ني محبس كوينات اسيد ضفض يعني ماشي حاشا يعني باش تشمغا سيجاره كينا الضفض كاينا شحال لي بيرسون كوني كان لا وقالني يوم منك نسوينا ثاكينا هذا في السري ديال ولا هذا شنو الدنيا الزرامه في حلمان يغسيد هذا في 300 400 بيرسون ايه هذا وكاني غير كان نفوس
ومازال تاكنا غافوس، مازال في كنافوس قبايليت، ميم الجزائر كاين وانا كزعما قلاه لي زالجيريا، ميم كاين اكتويال مقلي جو سوي الجيريا، ميم تاكنا في كنافوس الجزائر. يا منا تمسلايتنا زعما القبايل في كنافوس افوس الي روتور والدين سن سمحن ديكسن. دونك امسلاي وابدا كينا داعين ربي قلا ذي السن امحباسا كينا قلا ذو موسويا كينا الماك داغن غاسون اللي وارا بالك مجالة تكسيوني ما قلا ذي السن ذات مثلنا ذلعالي كان شويه القدار باش هاد نفس قبايليت الوزاليس مي يكون وين ذا غيرك من مثلا سوف صغير يعني وين يدي سلان ديال مسلاي قموشيو او كليري زويا كينا ذايني قلال لابد العباد دين لا لكن قارن لكن اختارك الطبيعه انا نبودا مومو نسخسارا كويتي مي با تفيسي با بروبليم والله هم تيقي تمنت وين ديالنا تيطيو ثاندي ثاني في هنا مثلا نعطيكم الصحه كوبي ميكروينو ما الا وين بغانا ديالي نزمر لي الصوب قيمه على كيبطاري سبيون ثاني مرتبك لي ما الا وين بغانا ديالي صوبي صون بلا مشروع ثاني مرتبك لي فوالا قد فلاك قيمه كير انا باك ما الا وين ديولين مازال دوغال ديالني وانا كيتشاول لي سي بغا ديني تيقرحنا كيا يبغى ديني كاين الخماطه جميرت اما سمح عندي انا كير انا سينا تنمرتك تي ان اكزومبل وفيها تدير لايف وفيها تدير لايف تولي انت زين 40 مثلا مثل 40 ثيره هكا تقبيليت ولا تدوري غزد لي كومونتير ولا غزد لي كومونتير الى في لابيل ند فوالا غتحبس عسري داكيا دوغالا سينا قدها اما سمح وزري غير ما الا ونادي المسلمين ما الا وني ستوفان طرابولطان ولا غير ولايات ما قليل ذا قليل الغرو كانيو ما لا هذيك مزير الزوله محمد الزوله اصلا كوالي لا موسى ساعه ديال ولي ويا نظام زوزرت ودي لا سواد تسخيل وتسوتر البابوطاج الزوزرت فوالا هذا كان رديني الا كان بابوطيت نصوضت انفقنت وذا فوا مارسان ذاك تاكم مش نزيز واخر امود كيزانا قلا ذاك سنقردارا ثير اللي محبسنا بلا ما نتسولي كونداني امور الفطلق في الاربعه ثيرات ونسوسو مارا حاله ما نبض ثير اللي نسنت اللي نغوكسو مثلا اولا غير يا لاس لا تمسح ودف لك يا بحر تلمرتك مس زلال تلمرت ويدي لنا كذايا كلمه لم نكوماسيكو مثلا جمال كود البسطه كود مزيغ كود المحند كود لكن قراكني اكسيلي كسباني من ساغيرو بعد قلت راه بولطا ماشي دوغور كود مثلا باش باكليا دونك شوف على مدينه كان جو في سي دو كومونسي بار اون بارابول اللي داخل ليفونجيل عند ديقار الكريستي قراكا اما راه يروح توالي ميوني زمر يرول يتقضعيت امك ساني غادي يروح هادي تسمو قال يزمرني يوكلني اتي دي ريكوبيري هادي 99 كزمارن نقول لي يوكل دي ريكوبيري وينا aujourd'hui c'est la même chose يعني تقدر كويك زكلي غنباكلي شو اونتيرمون داكور افيك توا هكا اتي تكمل افيك اون سيتاسيون يتخدم نك ندقلو نك ماشي زوخر انا مي تقبيلي تمسلاين ديال ماشي كي قارنا شتاينيا اينو كي تمسلاي غنكي اما ديال لي لايف اما ديال لي بوبليكاسيون داكلاو امن ثيا جي aucun bagage intellectuel uniquement c'est l'esprit kabyle de تمسلاين زيا امن ثيا je suis un illettré parmi d'autres mais إما راه غاد مسلايا فاش تاي قرا خصي تعاود خصي مي بليك تقبايليت إذا تمسلاين زديا لا Kabylie a besoin de Kabyle qui la chérisse elle n'a pas besoin de Kabyle qui la trahisse je le dis pas à quelqu'un بغي غاتدينا باسكو عجبني الشبح نوري شبيح راه وري شبيح راه هو شوار باسكو لي مروي داك اللي قال لنا كنيا كتندير الموت قبايليت كتندير ليدونتيتي كابيل كتندير زودات قبايليت هذا حصوني بليك امسلايني يسعى غزال ليمر هذا حصوني بليك يا كالكو شوز ديريير تو سا ليمر هذا والين بليك لي 38 condamnés à mort injustement condamnés à mort par le système mafieux algérien sous le drapeau algérien سداو نقسم من تمورت الجزائريت سداو تمورت الجزائريت حكم فلاسن اين ورني ليا
تمور تقبليتي دينا نهضر دفان شتاينيا اللي مرات توالين بلوس دو je sais pas combien je sais que ça dépasse 1300 personnes يتوحبسن injustement accusé à tort هكا دونك امن ثينا يتمثل اللي مر نتميز كي واش تاينيا اسوسو نتيرا ونتيلي ثرا ديال الحاله ديال لا ساينيا فهميت دونك il est temps de se reconnaître. C'est vrai, on fait partie de cette composante. On fait partie de ce grand peuple amazigh. Oui, je le nie pas. À aucun moment, nous sommes ni arabes, ni français, ni anglais, ni autres. Oui, nous sommes amazighs. Vous voyez, ذاينو كزمريونا ثيكس مي دا شو زداخل لا كومبوزونت امازيغ اما لا توالي مي مازيغ النايضنين اتصل دي مازيغن ازكري كيران ديوفان دي مارسن داي ناضلين اش يبغى مازن تخدمن اسنتي مي واشوغور نتقار ماري واشوغار j'ai fait une publication dans ce sens-là خدمت d'une publication dans ce sens là est-ce que vraiment مازيغ ناضلين تحسوني مانسن بليك دي مازيغن نغ انا قاري قبايلي ليك تحسوني مانسن دي مازيغن دون سو كا il faut trancher ماذا قلت تبغى ما تصوفي مثل مازيغ ماشي القبائل اللي يخلصن كي يقارن لو فاردو سي با نو en tant que Kabyle انا نفكي اكزاكتومون اين يلان في الدمان ونكون وياه نفكاسيا كان ماشي تيكلتنا تيسنات aujourd'hui nous sommes dans l'obligation de faire un clignotant pour sauver ce qui reste à sauver dans notre identité et cette identité amazigh et mazal uniquement tamurta qbaïlit mazal uniquement l'identité kabyle et cette identité kabyle elle est millénaire. Elle est millénaire مثلا. Donc, je vous conseille, arrêtons. Parce que je le conseille de méditer, de réfléchir. هذه سقر تشتيرو فهذا شو قلان كمورت الجزائر هذا شو تسمورت الجزائر Est-ce qu'il y a une possibilité de récupérer ce peuple algérien? Il va le ramener à la raison. Est-ce qu'il y a en tout cas la Moussa Adrouha, Arioun, Dawar, Chine, tu es un berbère, la Mazir. Est-ce qu'il y a pour nous donc aujourd'hui, l'urgence est vitale. Et là, ça y est maintenant, ok? Donc, Malek l'en sauve. On sauve déjà le reste qu'on peut sauver dans cette sphère amazigh. Oui, je suis d'accord avec vous. Mais sauver la totalité de la sphère, je n'en pense pas. En sachant que la quasi-totalité des amazighs sont devenus arabes. V'rotna qimet, amadi shawiyin, amadouidnin. غاسك مازال ساعه شي طوح مازال يا دي زيتان سلوى كراسن إذا مازال يومن سمنو غاينيا مي ils ont pas le poids يوكنين الشغل منو غنسن روان داناضين donc aujourd'hui je pense que il y a que la Kabylie إجلان تيفتيلت يوكنين أدسلك يا لمازيغ يلان donc c'est à nous c'est-à-dire de réfléchir premièrement pour notre identité qui est millénaire pour notre langue jusqu'à aujourd'hui il n'a pas disparu par rapport à d'autres peuples amazighs et pour notre culture et notre tradition ok. Donc, ماذا قلنا نروح dans ce sens-là même ويظنين هذا السمن هذا سعون تيسمن تقولا وننسن هذا سعون تيسمن تقولا وننسن إيوا كاين هذا تبعن من ماذا قلنا ندايس ندير بغي نسن نقارب بلي خوا أي مثل أمن ثية ودي قيمة راه وطاس
ou dit Qimara Watas, même la Kabylie va devenir arabe comme les autres. C'est pas question que je suis contre la langue arabe. Je ne suis pas contre les Arabes, mais je suis exactement contre les Berbères qui se prennent comme des Arabes. Ils étaient de Matoub. Ils sont revenus. Mais tiens, d'Arabe, ils sont d'Arabe. Mais, les Mazéri, ils sont d'Arabe. Aujourd'hui, le danger est de se faire un donc, ماذا قلنا نكون نفهموا كارنا هو كنية الحفيظ exactement sur notre identité, notre langue et notre culture et notre tradition. Je ne pense pas qu'aujourd'hui on va voir 38 condamnés à mort. Et واش باسكو تمورتي قلنا تبدا في الحق تبدا في تيدت ورنوي غير غتحكم في الراويس سي الباطل impossible ذا وزغير كو c'est-à-dire Thammourti il va accuser des innocents d'avoir commis des atrocités. Non, je ne pense pas. Les imbéciles, je m'excuse pour le moyen, mais par contre, il y a des hommes politiques qui méritent cette nomination-là. On peut leur dire qu'en gros vous êtes des imbéciles, qui vont aller jusqu'au, c'est-à-dire ils vont accuser exactement des innocents et sont derrière l'assassinat d'un jeune arabophone. Personnellement, j'aurais même pas le courage de le prononcer. Donc, je vais accuser autre. Non, j'accuse en premier plan le système et le gouvernement algérien. En deuxième plan, la complicité du peuple algérien. Et Wachouar, أكون تزمكتير وتفكير كان باش هاد المكتب الشطوح en 2001 القبايت غالينا ميزان مردين غا ميزان صافا با دير كونكور سنقصر ديال القيمه نسن وي نغلينا ميزان باسكو نوثني غيحسب نديزان نقنص رصاصين avec des balles explosives. D'accord? Aucun Algérien ما يفضل برا pour nous soutenir. ولا ديون ديك السنه واش بيهم القبائل واه يموتوا وعلاش يقتلوا فيهم. Il y a personne qui a osé de le dire. Alors que il suffit qu'un seul Palestinien qui a été tué Maoud Qarqara par erreur. Malgré que bon وتكمل غيرها مي اتوت الجزائر تفضل برا فلسطين شهداء ان يكون يديق جان ان يكون لا شويه 129 مور 129 يقموتن ولا ديون ما يفضل برا السوسن يتقن كدو عند قن خوا انت خوا هي نيوم لو كدير مثلا دايت مثلنا وي استعرفت je ne l'accepterai jamais. Aujourd'hui, c'est pas question que je vais au contraire, c'est vrai que aujourd'hui, on est face à un problème qui est très qui يوعر مليح. ماذا قلا منذ كل ثرى إما حبسيت قيمنا كاينيا ماذا قلا من مسفهم ثرى إما حبسيت قيمنا كاينيا ماذا قلا مازال نتوالي مي بليك ثمور تزاريت يعني سبوار ديال السوا كنيا ازن تسرح نتازي ديقرنا الحبس ورنوي غارا تسليك ورنوي غارا on va arriver exactement à notre objectif et la seule solution aujourd'hui مثلا la seule solution il n'y a qu'un seul projet il n'y a qu'un seul projet c'est le projet d'un peuple libre et indépendant, d'un peuple qui aspire exactement au respect de tous les autres peuples. Et ce peuple-là, c'est le peuple kabyle. Après, le MAC a proposé un projet. C'est vrai, le MAC a proposé quelque chose d'extraordinaire. C'est une solution pour tous les peuples à la fois. Le MAC ifked ayin que personne n'a proposé
دوبوي ميم سميت لا فرنسا دي تمور الجزائريت لا سميت تخلقيت اجوردي اين دي بروبوزي مساس الواي pour moi c'est une solution pour le nord d'Afrique en général en particulier pour nous oui c'est vrai cette solution là elle est vraiment extraordinaire ماذا قلنا par exemple كون تسوالي مبلك ديريت نيك personnellement quand je suis contre une idée n'a contre quoi que ce soit assainir le projet mais je suis dans l'obligation de donner exactement quelque chose, une autre solution par rapport à ce qui a été proposé. Mais est-ce que ils nous ont proposé quelque chose? Rien. Amoussoun al-Mak, elle a proposé exactement quelque chose. Le peuple kabyle, il va vivre dans une paix, dans l'amour, dans la vérité, et y compris le peuple algérien. Mais est-ce que, oui, les détracteurs par exemple, les opposants à notre projet, ils nous ont proposé quelque chose? Rien. Donc, une autre fois, la Kabylie a besoin de Kabyle qui la chérisse. Elle n'a pas besoin de Kabyle qui la trahisse. أولي وغردة تاني مرتنون. أكيد بارك يا ربي ميرسي مثلا علاش سير في كان تجارات سمكتاع سير فيها ترافولتا تجارات سمكتاع وذي لا سودا ذاك توجور حبسنا راه با فوتي لو بارطاج فهاد ساعة دايس انت غير يعني ذاك ولا اون بتيت رومارك الكوليكتيف الاربعه ثيرثن ذا ندخذ من اون اوبسيون قالها سواطاس ذا ندار نولي لعب دي كومونتين ان كومونتير نيجاتيف نا كريتيك نا وكي حمينا كان هذا رزون سمورا مقران دوذي لاندي تمورت الور تفان بلي نسوم سوي في اوسي بلا ديارة سي تمورت هذه تمورت خاطر واش كغارا هذا ودي يروح خاطر وذي لنا كي دابري لوبسيون كي وذي لان هذه الغرفه واش كغارا زمرنا كومونتين ما الا يابونينا راه بور 3 اورو بار موا فوالا كاين يعجبني طاس السلام هذاك ميم مسلم كذا ما ان بلاتفورم ما كيا ذاك خاطر ويا مسلم ايفيدامون يا دي سامباتيزون دي اديرون ان اديرون البايز راه غير شحال مي فوالا بارابور اسكو اين يخدم الكوليكتيف الاربعه ثيرثين لا خمسه عاد ثيوريا كي وكنا ضبونين يمدن كاين لاندي الغرفه اولا غرفه ترافولتا ودرنا ثين قيتوني بغانا كدي ساعدي اولا خاطر نزرنا ويستو فانا هذاك يلها غادي يخدم كومونتير كنا انوالي زران ودي زوارنا ذاك خاصك كان يكتب ترافولتا هناك في لا بارولا بري السنه موسى نايد اوكي مس جمال زواري كديناك اوكي سي مانيفيك سي با لابيل حاله ما مسلا عاد كاينين ساعه ولا ايوا تنقذ انك يقلها انك تنسطف كني يقرز تنمير تا ولا غير ترافولتا سير في اكس ماك هو السمن ولا شوف بدك اصلا ما يبغى ندي مسريق مثلا جمال ولا شوف لا الزول في اللون جم ضد شريف على الراديو في سنة خاط نازل في الأول نازل سكرات لم ذاك سريف وذي سلند وذي روكي ما كسرت الأولى روكي من كنت مسارة وتسمع ساكن تقمايل ثنملتي كاكسر ثنمرتاح دوش أزل في الأول كلنا باكليش مسلاس أمازيغ منا يزلال واحد بلادي أزل في الأول ناود كيش جربت كما كان يدون شوي توجور لا جوسكو بو أثروا لي ماكس لا روكسور في زمان داون شوف بدك سجل منا زول في الاكل داكشي نازل في الاول كنت لام داكي دي سيري ذو غادي يسلم داك الشيء هكا الا قد نتصور توجور او سنتر ذوقي هكا من المسري الثقافي تلقى المسري الثقافي بوان بار بوان سواقي كان رانا وض الى بغي غادي نير كريم مسريين تيتقرحن تيف كذا يصفرحن كيكن ولا ثورة سري ذاك الكوليكتيف نثيرثن روكو انا كي ثورة اثن كمل اكاكي هذه يقولي شطوح مصالتني الجماعة من كل جماعة دنمية جالس كي ثورة نسفهم اثن كل خميس يلقى وكي ذا غفلنا ميذا يجي كان اي غريط قراي مسرينا كي ثورة وكي هذيك غريط قارت سكتين وكان جو سوي ريسبونسابل ذنك انت دينا جو في اسي دو كومونسي بار بتيت اناليز نزرني وانا نتسدو ثورة يمذناكي نت سي دي زوطاج سي دي بريزونيي يعني تفنطن
تفنتن سي دي زوتاج بارابور الموفمون بارابور ايزون سالي توت اون ريجيون الى قاسنا نكوبابل اكثرهم يرنا كرنا الحبس داكور سي اون كونكلوزيون مي لا لافوكا يكزمرن اثني دي سوفا ديال الجيري نادي لي وين يظن ديال شوارع مي كذا اون دير توس مي تزران بليك ماشي سي مينيم سي يا 0% او ماتير ديسبوار او ماتير ليسبوار اين يمني ومذان ذا الجيري اثنيارن الحبس كوم دي زوتاج صافي الى قال لو كونستا ياكي هذه يزارو مذان يمذان قد نسمو سريثار هذاكي في ليكونومي نا في قبايليت نا في لو ماك نا ذا شو وكي تسقسيط النظام سي كاسي بوليتيك خاصك ياكي يا دو بوليتيك دي تقسيطاكي مي اكن سي كوا ليسبوار si on veut donner un coup fatal à l'Algérie qui justement a qui donné le coup fatal à qui فاني محبساكي سي على الجيري دونك القديشاكي الى غادي يكمل امتى راه يكمل ثورا يمكن جو في كومونسي essayer de commencer par des propositions j'espère elles seront prises en compte en matière d'analyse نوريث سي جي طورنا جي raison اون ماتير خاطرش دايرتي فايده نتنادي تفوني محبس ولاش زياده ولاش نقصان محبساكي الى قد دارنا فرا كل واحد يعقل تفاميلتيس ذايا كي كان يغدي يشقى دونك ما نتمسليتاكي الى قد نصوت ما الا نتمسلي اكنا نمسلي انو غير تقرا سي بارلي بور بلير هاد نتمسليت كان اكنا انو غير كل خميس هاد ميكارثه زرا ما القفايد ميكارثه ذاك نمسلي نوريث نكشو كوندان ولكن جو كوندان اسكو سوفيزون باسكو لو كنت هاد نوغال الكا اش اراكي لن ميم ذانن ذاكي دي سريد اسكو ريالمون تو الموند ا سينيي يا نظام بلي كومونتير بونيكسيتير اسكو ريالمون سون سو فوالي لا فاس اسكو تو الموند ا سينيي سيت بلاتفورم اسكو ريالمون elle est là ومن بعد on ne veut pas 200 personnes on veut اكن يمسري ومذان à l'international الى قفوا اسيو سيناتورا ودرنا راه غادا تخدم غينضنا اني ورث بول اسك اكطوالمون باسكو لو كنا نمسري في رقديش باش يقراقن الى او ماتير تكسيوين الى لي لايف كي سون اورغانيزي اون ا بوزوان دي جون دو جوستيس يقلان سي دي افوكا يقلان كي ترافاي دون لا جوستيس راه غدينين امش راه نصوض اتفوني محفساكي الى قداغن انزرت لو دوزيام بوان ويثني بوين ارا الحبس ضل الجيري دونك بور اتاكي l'Algérie كي بارابور ا سو سوجي ماشي بارابور ا دوطر سوجي بارابور ا سو سوجي محفساكي دونك توت سيت انجوستيس il y a tout un système de médiatisation quand on parle des médias est-ce que qu'est-ce qu'on doit proposer pour on arriver à nos fins est-ce que quand on va s'organiser chaque dimanche, dans les lives, dans les terrains, dans une autre date, dans les médias, لو كان نسيت زورغانيزي عرف لي ميديا عرف تي اف عرف بوني ودين دين دوني عجب عرف لي ميديا ود نتارو تاكاكي عرف لي ميديا لور فرونسي نا اوروبيان نا كل وان دايلا اسكو يفو بروبوزي دي action soit يصنعوض chaque jour ارما ودرند في قصيداناكي بور فير مال على الجيري بور يعني ما الا يان ديبلاسمون ديبلوماتيك الجيريان ارثمورا نظن اسكي لا قال هذا نون سورغانيز اتر اكتويل ونتصوض رديه اون فا تروفي دي فولونتير يونذن كاينين يورونه ونعوض ان تروحوا ثاني مكان بور جوستومون فير دي زافيش اني وروني عجب ça sera au lieu que ça reste des langages stériles رنس مسريت كان كاكي دون لي لايف يلهاو ولاكي نقد شكاثوره مي اسك سي سوفيزون اسكي تسرى يعني خطر شي غار دون ان كومبا اون ايت اوبليجي ديتر فور باسكو يغار مي لا اون سو مي توجور دون لا فيبليس نسمسرايد كان كاكي ونتصاوض راه يمحفساكي مازال يثنى السفرين ذي كان مازال الوقت يدور دونك بور ابريجي تو سا الى قد نساسك دون لي لايف سو ني با بار اكزومبل لو كنا نسويت دي جون اكس الى قديش سعان ثموسني بارابور ا سي سوجي
les sujets de justice internationale invité. Il y a aussi le troisième point. Quand on parle de la navette, il y a un ministère de justice. Dans le ministère de la justice, dans cette action, il a adhéré d'abord la vie nationale, en tant que Kabyle, on doit publier ça, on doit. Mais il a donné des propositions personnelles par في ذمن كاين لا الثواري موك مشي قال قديشاكي مشي قال كنصاول comment il faut faire face à cette à les gens qui ont emprisonné, c'est l'Algérie qui a emprisonné nos frères, donc on doit attaquer l'Algérie sur ces sujets. لي سوجي لو سوجي كيفاش نتمسري ذي محبس ما شاف ليكونومي نتمسري ذاكي ما شافو حريش نظام نتمسري ذاكي نتمسري ذا في محبس اكنا نصوض ناري محبس الى قد يري الى قديش فريمون بيان بريسي اي ا لا اوتور دو سو كومبا اكن ارا نصوض ويتيرين دي كونت روندو chaque jeudi avant de commencer le live قال لا سيمانه كينا لو مويا كي نلا ذا نغار نسير حقار ذا نغار نحقا كنا يوالي مدن ليفولوسيون هذه توالي مدن ليسبوار اوني اوبليجي دو لو كريي ليسبوار كي لان يمذانن يزمو يتصاوض الخبر ولا داخل الحبس دونك يتمثل Thura, si on est obligé de parler de travail, c'est le travail, il passe par l'action, il ne passe pas par autre chose. Le travail, أخدم قديش يغديش قناة أسباساكي إلا قا ذي قديش يعني اون بروفوندور ما إلا يلاق نخص ذي ثموسني دونك يلاق لو نيفو intellectuel بوذي لان يرانا en matière de juridiction internationale étant donné que la juridiction algérienne تزرم بلي تحكم définitivement à vie donc كذا شو تقار لا جوريديكسيون انترناسيونال ذا شو قراق انقذش مي يراق لي ميديا لور اثناوض دون مانيير او دون اوتر ميم سي بارابور ا دي مانيفستاسيون devant les portes des médias internationaux les plus lourds, le CNN, si personne ne veut nous entendre, parce qu'on n'a pas fait aussi, il y a l'autocritique, Katiri, ou de Nakara, Kenkuni, Tnuar, Mtina, Bougadni, Allah Galub, Zaygimun Zmer, Nadri Nakran Souahkar, Nadri Nakra, Akragon Zmirera, in Kekara, en matière le HR actuellement, est-ce que tous les Kabyles, ils ont signé minimum, il faut avoir minimum de plateforme il a la signature il a beaucoup de signatures énormément de signatures dans n'importe quel plateau télé pour parler de cette injustice. Et il faut aussi traquer l'Algérie sur la diplomatie internationale là où ils sont. Il faut par rapport à cette injustice, il y aura toujours des médias, il y aura toujours un dernier ils vont céder. Donc nous connaissons. Pour les mettre à genoux, on va essayer de trouver, d'analyser, de s'organiser par rapport à des idées qui vont justement mettre l'Algérie dans un problème. Ils sont obligés sur la scène internationale de céder et de libérer nos frères à Wadi Warda. تنميرتك يا ترافولتا تنميرتك سمقرات تنقضين سوازن حدف لك هاد ساعة ديال غا ميساجي وكينا سوادا سنين تنميرت نون البابوطاج نصوض 3 ساعات نصوض 66,000 جام كمل ثلاث مثلا بابوتين سلام ان ديباسيت دورتني قعدان وزرا غاريك مثلا مزيغ مادياوي ما يستوفى غادي مسلاي مولاش ساعة ديال وليك مثلا محمد نعمس مزيغ ما إلا يستوفى الزوف لون مسجل الزول مرة الأول السلام هذا كان السيدي ما كل حلوة كويس مثلا تسمعين هكا كاين نقارني مع عند بلادي هذا ميسن تغيونت الأربعة ثلاثين ميسن مرتق فيليث هكا كتفكر كان والد مشطح كان كيكاع في محبسة قلنا لو كونداني امور اما ذوي لان دي تمورت اما ذوي لان دي فارا تمورت
هكا نشحس فطاس ايمين سالي كونداني امور خاطر نندن نكون ذي قبعيليين خاطر نندن نبغى اني اللي يهمونا من نكون من الجناس هكا ما تولد يمثل نسن تروتي ذمن ما تولد ثلاوين نسن تروتي ذمن فريمون سي مالورو يتغيض الحال اساكين توحا تولد يوث يما تسكر اللي كونداني امورا كيني مرتفع اهيد سفران توحا تشم تسال سي مالورو يتغيض الحال اساكين مثلا لكن يقارن افوس ديك فوس كان ذواقيد الدواء خاطر كاين لو ناس في الاستالويت انك يعني كنتوت قول هذيك ذوك اللي نتوت سي مالورو اي غار خاطر ذيك قبايلي خاطر اني بغا ندير لي نديمونا نمنو هنا مدن اي غار بوكوا دا زرفنس انا ديالين دي قبايلي دا زرفنس انا ديالين ابغون ديالين نديمونا اي غار بوكوا سي جوست وهنا بوان با وهنا كرهنا بوان با ومحسوب ولا شكو سقسيني ظن ثيريثني ظن غاينا هنا ولا شكو هو النظام اي خير فريمون كفى الهضور يكفى ووال هكا نسرمس نتيلي اللي تلاعجلان وذك غواليو ياكو يقبايلين سومثا يقبايلين يحرين بيان سور ما هو ذاك كروازيون وذاك فغنا نفغيثن باكا سنيني غدا كان بدت جاري ما نون بدت دوكلث تاعكم تسفسوس ومحبسا كيني كيت ستذوك اللي نقصو سرد فغان نار اول ورده ما ظل مصطفى الله مسوق ما الحمد لله يتنمخن تنمير تما سمحن دا حدو فلاك تجميل تسوغال داك تشينيا تجميل تيمس باكليا يسيني دون ديما ينوثن كوالا غاسيرم ديما ينوثن دي قبيلين الا نرى يا كان ما كيقارن انديبوندونتيست سانسيرمون ولا ذاك الحق يتباند ذي مدياثن تكون ويدي غني راه يطفن الرولي الهاني مثلا ادينين كاين اذا قبيلي واللي غير لما كماشا الباطلاكي لما كاكي ثرا ما كثير برافن ذا وزغي انسوسم ساكي ثبط غير ريال قبيلي دي تاكويا الا يسوت يا خاصك كان ولا شي الكوفريزم تيمونا نتماشى ويفكر افوس ديكنا ديال الباطلاكي لي كونداني مور وهذينا توجور يبدا نحو في الاول نبضوا 72 لي جام ونثبط راه الساعه نسارم ونحب سارم موكي كي خدم انا كي ميكرو كوبينا ميكرو ديال ما كوبينا ميكرو زمرض سبابوتير ديالني اديني يون واول ادينا يون واول ديالني افيكي زوزور نتاع ثاني تسام قرات بارطاجيت لو ماكسيموم توجور تبارطاجيتي دوكا نوان ثني ذات تروحون مثلنا تسمثلنا تسهتر ولو الناس ذاك يعني خدم لي اللايف غير انا قال وذي لاندي ثمور ذات حاضر ثمن نوان تكثر يمني مثلا خدمت لي فو كونت سكس دافولا ونو خاطر اقل سورتو وذي لاندي ثمور تي سون تو ثني ذاك ذي الحباس نكون ذاك ذي الغربان حش طاح الحبس الغربان بي وذي لاندي ثمور خاص تقول ناري لان ورزمينا راه نتقن ثني ذي الغربان لور اكسبريمي فو ذي لي لايف خدمت لي فو كونت جو انكوراج انسو يسون نطق ثين ثوذافو يا كاع قلع ذاك اثير اللي اي محبسنا ودينا يوث نتلقيت الكوليكتيف وثمثنا كاع نخدم لي لايف ودسمسلايا راه زمير دمسلايا وكن زرنا كي مثلا مشكي ونسعى راه والد شادني زمر غدا اي بعض نتزلاتين كاع نخدم فيها انتو تيت بوز اول تنسعدي مازال ما يستوفان ما حد ما الا ديرنا واليس كان درنا كان يوث نقيت كان كما زلال وغادينا كان يوث مثلا خصيص مثلا خلا غادي تولينا سنين كان ذاك كني الواجب في الاول اتستنيم انا ساكيني بور لي ديتوني دوبينيون انت مرتق فايليت و ميم طون لان داغني كيتي مدانن سي دي كونداني مور
دي مرتقبيليت تا مرتقبيليت ساكيني اللي كونداني امور اي غير اللي كونداني امور داني مثلا يسون كونداني امور راه داخل الحبوس نغاه ندي فران تمورت الا نوياض سيدي كونداني امور دي تمورت دي قبايليين اي غار سيدي كونداني امور خاطرني وزمرنا نهضرن وزمرنا دينين وزمرنا ديكسبيريمين اساكيني ادابو مهرسان ادايرين اساكيني يفكيسن يون وزرف يسني يفكا ذا زرف اكني اضروحن ادرقمن اموسو انفرانيمان اللقفايل فوالا اذا واقي كان اذا زرف نسن وميم طون يعني كاين يبغى كاين اسنيني غير الوالدين اللي كونداني امور نغ محبسه كيلان هذه الحفوس انت موت الجزائر تم هرسنت باكا سنيني كوراج فوالا دايا كيز مرغون دينيو خاطرني سان في فريمون مالو كور يتقرحي الحال يمطون قربه دغلي خاطر يتغيض الحال خاطر هو ذاك كاينين الا ندير حفوس ثلاث مثنيو هو ذاك كاينين اذا لساس نتمور تقبايليت هو ذاك كاينين اذا لساس نتقبايليت فوالا يمكن اولي ورده ما ظلمه اما تمزي ما ظلم استغفر الله خطير ما ظلم يهواي مسوق ما يهواي فوالا يتنمير تنو ميرسي يسر في كان كملا كواليس ايوا شغل باسكو عطاتي عجبي والدينا سوف كي بور فوز اكسبليكي اكزاكتومون مثلا اوجوردي اون توالي بلي كلين كري قبايليين السلايند كرا لي بارتيزون نا ثروه بن بادي سكود عبد القادر ديري لايف نسن دون لوبجيكتيف سي با par exemple de défendre notre capacité mais de dénigrer notre capacité انشتي دا وزير ورين كينيا نكون سخراري وين ثلمرتي مثل الدينا نو جو لو ديري جامي باسكو كاين قبايل نيختي ديس كليان وتدعوذا لا سيتاسيون لا ست موسى غادي يقار لا كابيل ا بيزوان دو كابيل كي لا شيري سي نا با بيزوان دو كابيل كي لا تريس سي با بور ريان هكا باسكو يلا قبايليا إجلان ديسيبل دو بن بادي سنادو عبد القادر إني با كابيل إنايا ونتي دنتسا سيمانيس جو سوي ا 75% يمانيت نكوزري غير شي يخدم اللايف هذا شارد يخدم مدنايين ناغ العبدايين ديك اللايف من الاسد موسى ناغدي اللايف من محمد ناغدي اللايف من زلال ناغدي اللايف من امازيغ ناغدي اللايف من سقاريك كداغيول فوالا ايت مثال soyons au moins avoir une certaine intelligence de décortiquer les messages subliminaux. ماذا يقولوا فيه مران شتاينيا نكون يتفهمها. Un message subliminal c'est quelque chose de très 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 important à comprendre. Parce que ماذا يقولوا فيه مران on peut se retrouver dans un cercle infernal. أنا إذا jamais au grand jamais غادي نفرط. فهميت. Aujourd'hui ويدي دي كاث نفس قبايليت دو ذاك اسك مسلاين كراوه السلام اسلم بليك مسلاين دا في محباس اسك السلام إميسن بن باديس ناغوني كي ديفون بن باديس اكي قاد مسلاين في محباس يقلان في 38 كونداني امور جامي دينا عمرت نون السلام اسي مسلاين فان شتايليا او كونترار il peut faire des live فلاسات موسى ادي يخدم في الفاز ادي يخدم في باكريا ادي يخدم في جمال قاوير ادي يخدم في مازيغ ادي يخدم في حسنة عمر والي باسكو يصوت راه اني اذا هادي لي دون سا ترومب امبوسيبل نغا في زلال ايوا شوار باسكو ويا اركازنايين بعدين فلاس مليح مليح وريزمي راه يوضع الغرسن دونك اوجوردي سي ديجا المدينه غايه مثلا أسي دعوة غير une autre fois peut-être راه يتفهم je vous supplie encore باش يتفهم مليح مليح أسي دعوة c'est une citation la Kabylie a besoin de Kabyles qui la chérissent elle n'a pas besoin de Kabyles qui la trahissent يتفهم من خاطر la Kabylie a besoin de Kabyles qui la chérissent elle n'a pas besoin de Kabyles qui la trahissent. حسوك ندمي بليك تقبلي تعلم منه يتحمل تعلم منه يكات نديس باسكو تمو تقبلي تعلم من بليك
ماس سلوي فرحة السعيد تعلم ذا ركازي كيف كان في درتي سافت قبايليت تعلم بليك امازيغ مني ذا ركاز ذا مدان كيف كان في درتي سافت قبايليت مي تعلم بليك فلان ذا العبد باسكو يفو فير لا ديفيرونس انتر امدان اكو ذا العبد يكاثنا في قبايليت العبد يكاث في قبايليت مي امدان كالكان كي كابيل إلا الشيريس اسك تفهمي داش فاون دينيغ دونك سيل فو بلي اريتون باسكو لي ميساج سوبليمينو يني كسنخدم دو ا زد سنخدم دو ا زد يا اليوني مالا ديالي ديال اللايف هذا على ما غاديش يبغى ديني اسك تيدت يسال الحاجه كوليس باسكو قرحيت نا قرحيت دي وكني يعجب ويظلين هو الصبة ولا سليم دا ثروان الونس دقيقة ولا عرض الصبة ثورة كانك ولا كالصبة يا بعزيز أنا كالصبة ما يلو دا الصبة باسكو عطر كيليا جو لو تروف كو إلي انسونسي دو فوار ثروان والناس ذاتنا اوليو تسمى سورفي كنيلاس تسمى سليم دا انا قلت لي بروبوزيسيون لي سوليسيون ام كاد ديفور ام كاد فاني محبساكي اون تاع لا كابيليتي راه الدنيا ثورة انا عشان نقول ام كي دغيول باسكو عطر في سنة ديري شاي دي زابيتاسيون تاع الغرس aujourd'hui c'est dire عيناني pour moi c'est honte في سوريا انا الزعيم سوريا وريس نتيني نون بيرسونيلمون كاتي دير زاتون سي بور لا بريمير فوا دي دير شاينيا جو ناكسبتري جامي كيلكان اريس مينيماني سروال والناس الور كنت اوريوض ميم با ارجوك سير فيك انا يلا نوسخل والناس نقوم انا قرت قبيليتنا سير فيك انا الوناس يلا سيدي عنيك ما 2 سكوند كان يتمثل في الحقار وظيف ام كاتفغني محبساكي ينتناذي نيسين نكون نتناذي نيسين نتناذي نوض محبس يقولوا فار دارنو سمانه دارنو عامين دارنو 10 اجمالي ما لا السيستم كي من كل خميس 5 د اللايف اون تقرا تشهر بالجماعه من كل جماعه ميغار داكي انت مسلاي هكا ساريد هادي مسلاي غادا انا بعد ما كفا صدق راح تخدموا غادا ماشي كاكي ساريد لي بروفيسيونيل ساريد لي زافوكا لي جوستيسيي انت داني وار نبوض انت داشي كي راك نخدم انت سي كوا لي زاكسيون لونسي دي زابيل انت سون توس كومبليسي راجو كان التيرارات ما دقيقه كان كي 2 سكوند الكاميرا كان وقبل غير كاين الشركه خامك دوش يربح ابري فازي بارامونش تضاقل فازي روح معليش هاد المساي شويه ما ولاش لا مد النظافي لي زافوكا فويناتي سون توس كومبليسي يكذب عليك اقل هاك ذكيون الضيق الا قات مثلا كينا الا قاه ندن ولا مشاه ندن كساس سكوينا ثقي سي الغرقه ياكي اتيرا ديالي تود نتمسلاي في الزافوكا فايض نتمسلاي دار في الدانم في العباد باسكو كيش في لا ديفيرونس اونتر العبد او كذو مدان باسكو العبد ديوني الا سي ان سومي امدان ديوني قليل كيف ولي داير كينيا كيني لو جور اني دار ولي غيون يد نيكيا كرا وسيد ولي منيكي الا سات موسى خدم دان لايف ميال يون ديون داينيا بلوكيتيه جو دون فو فار باسكو كيني ان كابيل راد السليم شمايتي قبايليين هو كان كاتب في قبايليين يقلان ديال الحبس كاين ماشي قبايلي هو جوستومون قربوا بازانرا معليش كتوث الديك ماك باش كي تفهم ما كان معليش هاد نيكا شويه مسلي باش نكمل شويه لي صوت بيان سور دايور الا قاد صوبا بعد كي تدوها لا اون كاينات اوكي سمحتي انا ونسلا سود قيم ذاك هذا ما ساعه بجوج صدق هضره يرقص كاع عليه ما عليناش لكن يبغوا يدي دونك تصبح نتمسلي مثلا كنقارن ويغرب ويشرق يا با بروبليم دا انتيكتي وين كويس لي زيدي كويس البطاس تاع عفايس ماشي لي زيدي ماشي تكتي وين داون تقرحي وين كويس تجرحي وين كويس
ذايني باغي يجرحن ذايني باغي يقرحن سي با بصا يا ليون دا شو دي حضار ثلاث ذاك ديالي كي ثلاث قربه ما سناف حوايج غير في سينا ديجا كاين واش هاو كنت سادي سمي وبعض سير ولو الناس نعسل ملي ديك سمي كان سميك ذايني كان بوان بار ملي كان دا شو داروا الناس يسعى ما ولا نيس داروا الناس نزرا غير ما ولا نيس دا شو نزرا سام توصيس دا شو نزرا اكس نزرا ايكري بوان بار اش تاكي يمكن اباري كاين سؤال كوليكتيف الاربعه ثيرات لو سولي كان ذاك الاربعه ثيرات محمد بالعيدي كذا كنا كسري ذاك الكوليكتيف الاربعه ثيرات سوالا اثنا السوله اثنا تقرا تيغري مازال تقرا تخمع دا انت فيديوز كي كونتينو تقرا تيغري هي الاربعه اي سي معين صرن اي سي عزوزن اي سلافيل اي توريرس اكسيتيرا بلا ما سيتيرا دوك واحد 20 تزهريني كلا مدينه عندها كون شغل يشبان واقي عندها كون شغل يشبان واقي يكون وادي زوير من صدقه وقبل تخدمو الا كتزوير كاع وخام يكون وادي زوير من الشغل يشبان واقي باك لي ماشي لو ثادي زوير ماذا قال لك دروسي خاطئه لا جو با داكور افيك توا زريغ بلي سي اون افير دو تو سيريو مي كساول غاسين كان وموا بهضرات وموا يا رجال العالي ماشي زعما مثلا la situation n'est pas ce que tu es en train de penser chez Yushbih. La situation elle est encore plus grave, elle est plus très très profonde, c'est-à-dire ماشي اللي توالين كوني معاك عزيز اين نهضروا زميرات نهضر فهمت سي لافير دو تو الموند سكي سباس اجوردي الاربعه نتيرات باك لي باك هي اللي سكت عليك متشقق ماشي غوالايين باش تفهم كان شويه فايقي لي هاد اللايف كاينين بوب ديفوندر اش الاربعه ثيرات بوب وي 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 اسك ديجا اسك المنى سمعتو بيغنى في الاربعه نتيرات يغنى باوي صحيت ذا شو قلنا وقبل هادشي قلنا وقبل اي سكي فو دير الاربعه نتيرات لاي تي في زيد ديجا با مال دو فوا وديك الشيء انا فوالا هينيك تيت مع اون افير دو توت لا كابيلي يا يشبه الاربعه نتيرات بور موا سي لا كابيلي اكزاكتومون هكا دونك اون فا با سي ليسي فار ونتعسى كوني كواراش الاربعه نتيرات راش الاربعه نتيرات ندير الحبس ايزيتي كونداني امور يا رجال العالي اي لاس فغا سوالا سوالا اي معين صرن اتصل عباد يسنعك معين صرن اتصل عباد يسنعك عزوزا اني ذا كون الا قد كرم داغن الا قد هضرم الخوف يكون يزغن عقل هذا كاع ونكس الخوف يا با دو بروبليم ذاك غاد سيوض غا صواضين وكاين الاربعه تيرات نكون انت كرفوس غاس نوزني ماشي فلوس كان ما بالخوف ما وين فيه هذا غتسيوني كان قال بيرفي يا با بروبليم عقل هذا كاع ندينونسي باك لي عاود حساسي داكشي ولا سمعتو ما تفهم دا شوف راك دينير سيل تو بلي روح حساسي داكشي ولا سمعتو الاربعه نتيرات يرومي الميسي ديك الشمن روح حساس نكليك كلافوس صحيت دوك اجوردي تقيم الاربعه في السيماره فرنسا nous sommes là de changer exactement le cours des choses des vrais qui تفهموا اين عدى ميثورا اثن صدر نطرا فينير اثن غريفه سنغيلا الاربعه نتيرات تقبيليت يقفو تقبيليت سيدي عايش تقبيليت فهمتي دونك اسوي كلشي غريفه سننا ماذا قلنا نفهموا كارانا جو بونس بو يورا با بروبليم هكا خاطر قبيلي حمل زونينا هو الغوري الزلف لا ونور كلي تسمني يكونوا كثير هام يا اللي ونادف كي يعني سوليت سيما يعني توليت البريفيو سمحتي ثاني ولا غادي شنو الدنيا ما عليناش انا سقلا كيون مسلايا يعني تهضر ولا فين كاين ماذا فهمها اكيد مليح تفهم ضيد مليح فين كيون البوان لا رجع لي واش ما كاين ناس ملي كاش يكون في هذا عرف الله هكا
الله يبارك عقلي جوست اكوتي دو توا ماشي ذوهور ليسونسيال كليك دنيا قرايد بليك تمور تقبايليت ا بوزوان دو تو لي كابيل اكزاكتومون La Kabyle a besoin de Kabyle qui la chérit, elle n'a pas besoin de Kabyle qui la trahisse. J'ai bien précisé. نكيني هذا شو كره كان يولا كيني بليك ونزمر نسمح كي مرتد زايري ونزمر نسمح انا شنو كنت باش لا غفلي الكينيا باسكو كان ولا قبيله قراي داكنيا نيختي تقدر يوضا بوبليكاسيون نكيو كي نغار هذا قبيلي كي راه عرب يجي نغدا قبيلي تكون راه عرب ابري وين ذا غفل نسن يا ليون باري الصغوسين سينا باري بروبليم كاين القبايل نقيم القبايل ذا يتسمى كاينين ما تقول الساكينه ازكى الى هنا الا قال ذا قبايلين كاينين انت ذا قبايله خليت تمسلي غص قبايلي هي انا نخدم على البوسيبلين ومن شي فيديو سين نخدم مع مام تيك توك ويه انت هنا تيديني مام اقلي صوره كاين اقلي بيان اقلي فينا مام شي فيديو سين تمسلي ديريكت كشغلي موني تعرف سي باش تهضر تمسلي غص قبايلي باش تحافظ على قبايليتي وكينا صوره ديجا تاكينا تمزواروس خاطر تصدقنا ثورة نقرد مسلاين نكوني باغ مسقبي ثما كسيزي وزوما ما كفكاي ثما كسيتيرا نهضر ثم سيت نهضر باري ديجا نهضر كي دني غاكا ثورة شوفوا خاطر ثورة نوما نهضر الهضرة سكت الصعرة باش هكذا نتمسلاي كاين تكوريجي غبا من لي فيديو خدم على البوسيبلين باش تسداو غير امو تعرف نطروميت نتواركنا نقاسين عبوسا سيغ البوسيبلينو باش تهضر القبايلي التمازيغ ميم تروحوا ميم بديكسيونير تمازيغ داكور باك لي ما كنت باغ تولد يوندا قبايلي كيقال كاين شويه الجيري اش السينير اش في الجيري سوم توس دي زالجيريا بور المومون كاين ملاك ذاكينا ميم كتشيني واهنتين اوني دي زالجيريا قلاوك دي زالجيريا اسمح لي الا خليك يعني عطيت كوبي ولا سينو خاطر تنفهم ضيق مالي باش كي تفهم غير مال روح فهمي روح فهمون قلاوك دي زالجيريا قلاوك دو نور افريكا خاطي لا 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 مسلايد كان نهضر في الجزائر نور افريكا سنا ريان افوار داني كيف عادن داني بعدن دي زالجيريا دي شنو باسبور ديك سؤال خليك الجيريا il est que les Algériens sur actuellement les Algériens كاين يسع لا كارت دونتيتي كابيل ما فاكش تسكن تاكسي تسكن وتسكن غير تسويت اكيد اقلام sur actuellement les Algériens يعني كان صحفي في راه في مسليتنا صحفي في راه في سوزافنا صحفي في راه في كاس ساون يا با بروبليم كي تفهمها تفهمها الكومباينيك فهمها اكيد يا با سوسي يعني تو المومون هي ركز العالي مازال يفهم شي يفهم انا رد المسايا خاطر قاع تهضرهم امساني كاع تهضرهم وربوني رارين ماشي دي مساينا كي الجيريان تي با الجيريان دي سوفني محفاش كيني ما ادفغني محفاش اما تسوى وركان يقنت لي زاكسيون كيلاقن توالي ان كيلتي كتمايدر على الهان لي لايف الهان ويدي هضراني تو سا ويلقن انشمدي غالنا نوثال جيفاونا محبسه كيلا حواج ايمونانس حواج ثاذريم فوالا ما بغات نهضروا نهار نخدم هاد نورغانيزيم دي تروك جو نسي با موا دي طومبولا نقسم الرزايق ايوا كنا نعاون ماذا وركان اول السيس عريغس يليون يزمر هذا اديني شرا نتايني لم قولغس ذكر النظام ما تفغم انقبضم اذاو اجي مقارنه مورت الجزائر استثرمت محبسه كيني لان ويض هنيك خدمنا في 20 سن اساكي تواشل تيجا قخام والسعر ساعه ثتش ما تي حاجه يعني محبسه كيني وذيك وكسر دي ثمور تقبايلي اذا ربعني ثلاثا ناندا النظام لان ويض نعاونثن شهرين زي توقولون اسابوسان انا قمني داز ما تبغى القبايله قبايلي لما الناس القبايل الهم سلاي هالفيكتيوين مولاشني ما تكرض تقفش ما تكرض تخمض كرا الديفان تخمض الحاجه غادفان خاطر واد انا هضروا كل ساعه كتكتيوين ولكن كشو الجيران من كشو كابيل يا اللي ون ذا زرفيس هذه ميز هذه وديك نسي هو لو كان
يكون ماشي ذي الخوفا كيني تمورت القبايل كل شونا كيني اكن كاينين كذا قبايلي ما ساقي توساد سواح تحرص ذي هندا يلا مثلا امكان هذا فايو اتمقد تواشولت قلت تواشولت تتواضيونا كاينين كذا ذا قبايلي وانا كاينين كذا قبايلي ذا جزائري كذا قبايلي ذا مازيغ يليونا مي وغور ماشي ذا كيني وغور ام قران ذنوكني اكاري هضرنا دي سفانين مالنا راه نتاكيض الصباح ثامديت نكني ذو القبايل ماشي قد مبرقع شي نخدم اش نخدم اش نخدم وكيلا نحبس كثره اش نخدم اش نخدم انا ندي تو ما نجمع ضربه دور نورمالمون القبايلات قبايليين ولاش تواشل تتصاوض يا لا كور هذا تو موا مولش 200 300 اللي زورو هي التواشلت هذا ما ضمن انا زعما زاد ايوا كنا تفغني محباس ايوا كنا غاشو تقادنا راه لا انت كثر تواشودين لن يركزن يتشاتولي سي غادي يفلق وديت مي تلمو يسعى تواشلت يتقاد راه في يمانيس مي يقاد في تواشلتي ساتقيمي داز يواشو اخاطر يتمقود وكي كاساكي لاني الحبس اساكيني تواشل نسن ونفدارا اكني وثا في اللسن هذا ما تفغام اد نسفقني مالنا ونكون قدا هذا كاين الغربه يخاص يقرحا غير الحاج يخاص سوسي سولونز برحا اثمور ما قدا خذين الليين نستيني غير هوان نروح اون فاكونس نارس نفغ الويكاند نروح انا وثا بطوتيسيك وراوسا نتقو ريستورون دونك يو كان نخدم مشي طوح اد نقسم يال ثيكلت ما واحده تصرف هذا تكسب كرا اسنتيني ويجي محباس ويجي يتواشوني صارغان ويجي يوذ هيكنا قبلنا 2001 هذا ما تبغام ان نزمازات ولا يدينوا فاك شويه الجيريان شوي سوسا ونحروا عراديس ذا زرفيس هذه ذاك نبغى من كوني تناغن كوني ويجي يتشاوي ونسن اذا كانوا افوس الجيب يلتك ما واحده تصرف الحاجه في اللاكه في تواشلتيك اد مكثير وذاك اللي نحبس اد مكثير تواشلني صارغان اد مكثير وذاك إفكاني ذا من سنون 2001 أسقنفون دي ترويث وذاك ذا أنت يتواقفن 2001 أساقي مساكيث مقدمة شحال أتواضع شحال ذا عمرنسن وزمانات خدمون وزمانات قابل ثواشو ينسن سوين ثبع ثواشولت هذا يتمثل مي باش نتناهم بوغير أنا خاطي بوغير أنا يليون تكتي ساعات لها حاشا الفايدة راه داوي أواد أديا وواد قوادنا اد الثكثي يزديقن سوا سران ان قابل زكا مع ساقيني ذا صور ديت حواج لي فامي كيكو الا تواشنو يساني محباس او كي اللوزن اولي ورده الو الويلان ثروحهم وزرغات تنمرت دار سقي تنمرت نساعد ديال وقبل نساعد ديال رسمتي توجور لا بيتيسيون محبسه كذا سي بلوز امبورطون الا كان مستنيه كل ولا ذاك نقول الدور ذاك كان مستنيين الكوليكتيف الاربعه تيراتل لا تسنات لي بيتيسيون لا بيتيسيون الامريكان تساكيان ايديا فيشي الكوليكتيف الاربعه تيراتل ونبغى انا هذه السنيه هذه يرو لو لين كي سودا دي جوجل دي 15 TTPS ولا وكيلا سودا كي قصدر لي لا بيتيسيون الا قد تستنهي غادي كونفيرمي توجور لي مايلينس وني بغانا ديرو ميسميس ديرو ميسميس وني بغانا ديرو نستروعو ونا بلوس لاني كرزن اين دي مسلاي مثلا قبايلي عن دار سقسنا نحدو في الليل وي تدريم سي لانيير دو كار لو كان معاول لو كان نساع اون بلاتفورم دا نساع تيغرينا انا مع ولك سويني من زمر كل يوم سويني من زمر يمكن انورو سيمبوليكمون ابريزون هكاكيا حسن يقبايلي الخطر ساكي انا قبايل لي كومونتير نسوالي ثان قرن ولا شتكمات ولا شتكمات نكون اسم سلاينا في تكمات الا قد نكون ردي بكنن تزمرتنا ابريان الثلاث لا بيتيسيون ان فرنسا وني بغانا دي ستريا تساعد الكونتينون كي نديرو حال البروفيل كينو ديك الشم الدوله فوتونيا ديال لوليا مزوارو سي لا بيتيسيون الى نستني ذا محبس ديال وارسع دي ثوال زراره ما نسي بكلان ديال انا شبان تاع دقيقه اجلد سي جوست فوا فاهمه يوث الحاجه تقيل 3 جور دابون مي لا بيتيسيون كي دابا دابري نيسنا انا
يزمر هذا نفهم راه ميم يظن لانه عطاش نفهم راه السنين اذكر خمنا برمو 3 جور لا بيتيسيون كاع ديال فيشي 3 جور 25 اورو 35 اورو سي بور افوار لا فيزيبيليتي كما زلال ثورا سي اون اوتر notre prélèvement, par exemple, 3 jours collectif, ça c'est autre chose. Mais là, c'est la pétition, c'est pour avoir de la visibilité. 3 jours, qui n'est pas mal, qui n'est pas. أصدنا زلفنا كان نسيمنا غنسوفيسيك نسيما زولاها وفرشنا ماذا يشتكي فاهمة كما زلنا بيتيسيون كي تو دوني 3 جور مي تشوفو تا راسي محبسة كيما فو إلا قصد ديال ماشي سي محبس راه هنا كيما c'est juste pour avoir de la visibilité. Deux fois, j'ai donné 35 euros, deux fois, ça fait 70 euros, mais tu vois, c'est juste pour avoir de la visibilité. Tout là, s'il y a autre chose, il y a une autre pétition à signer, donner 3 euros par mois, mais 4 cartes, mais quelque chose là. Si ça va pour une charafina, il n'y a pas de souci. Là, c'est autre chose, il n'y a pas de souci. Ça ne m'est pas fait répondre dans les mazelles. Mais là, je t'ai fait mal. La pétition, il y a autre chose, ça suffit. الجمال كما كوم لا كانيون تروح تشكع لي من بنادم تروح تشكع دي زورو اباري اوكساني داوني ما تكتب اسمي كتخمض لابواتي مالينيك اباري كتكتبني اوكساني اسك زعما اتبارتيسيبي لا سوليداريتي فلان اذا مني غنروح ولا ندارو حنا هذا اللي عندنا غنروح باكستان غنروح فلسطين ولا غندي خص اللاعبات فيني نخدم تسمى عقليا بني تروح اباري زعما سي نو جو بارتيسيب با انا اجمل قلت لك زعما هو خطي ما لا سي بور افوار لا فيزيبيليتي ما بارتيسيبون سي سور شغلنا رانا رزينا لا الى ثقيل مو كل رسمي تشوالي جيست بور افوار لا فيزيبيليتي ما تروحوا لنا رزينا نو تاكسبتي والو ما تبارطاجي تصارو فيهم ميم سوا تفكر اورجي بوان فار هنا ثنيون بور تو فار لا فيزيبيليتي هنا لا بيتيسيوني سوا تبارطاجي الشيء من لا فيزيبيليتي لا بيتيسيوني سينو تروح هنا راسيني كان فايق ما نشر فيه سي اون فيريتي ما تسامى الكونتر نسيت اقرا ونسمع صح خاطر ديفون غارين كوغارا او السينغارا كان السنية كاين يدول هنا يدلعبد السنية لا بيتيسيون معطوب لو الناس يديروا لنسي كندا السنية تسينات معطوب لو الناس ودوموندين شي دوموندين ديال صاع انوار 50 سنية ناس جو بارتيسيب سيت فواسي فينا انيوري ابري تاع عبد الله سينياتوري والسنية في محبس ناري خمني دان دوموندين خلص شحال يبغي خلص صغار هذا اجمل بكري باش نتصطى فروال ناد كان كيجيب نصل غاشي ماشي سي محبس روح سي نوتر كان يوتاجمي نو اي محبس ولا سي اوتر شوز يا با دو سوسي مما لا تاكلش على راسي المحبس كيما كيدير شغلاكي خاطر تص لعبه ديك شفنا شغلاكي تافني وكسبني الخلاص نو ماشي الخلاص السنتين جو بارتيسيب المشكل اللي خاري مذنك كما كوم المشكل اللي خاري مذنن ما لا محبس يا با بروبليم مسكني شو ديراشي ما لا اورجينيه وين هاد السنين ثاني نسير فيها كما ها نتفاور المونوبولي ترا صادي إلا قد نسفهمتو هذا سنتني ضد إلا قد نسفهم لي بيتيسيون هاك دينيني وكسابني أتخلصوا سنتيني ضنا وتخلي صغارة جو بارتيسيب با سيت فواسي سي بون تزاكي تروح هاد السنين غراتويتمون لا ياكي قلاب ابري كتشيني تبغي تعاون ذا محبسه كي تبغي تعاون كانوا يعطي محبسه كينا اتبارتيسيبي لا روندا بارتيسيبي تفهمضي سينو اباري هذيك الموني لي بيتيسيون هذيك المو وين الشغل نظن هذيك المو لا بيتيسيون تبغي لا تخلصو تبغي لا تشكع تبغي لا تقضي محبس بالعالي غتصدقو وتبغي راه تصدق راه لا تستفرد ما ولاش ب5 دي سنتيم دينا انا اجمل خرا ماشي سي محبس ما سي محبس تروحات يا با بروبليم ماشي 3 جور مده خرا اجمل تفهمها تورا ما لا شني زرارات جالكسي الشرطه بلوكي محبس خاطر اجمل ماشي محبس يروح نفك طوريات مثلا شكا يا با تشوشي
مي 3 جورني سي بور افوار لا فيزيبيليتي اورجينال ثياونا وكا انا ثاقي الستينات ثنياونا كماينو ثورا شرف ثياثا ورا رون كذا سنا ثورا لو كان دي محبس يا با بروبليم شوي داكور 3 جورو 50 اورو 100 اورو يا با تشوسي ما تشوف الناس محبس كماينو روسيني توا انا اللي محبس ولا كينيا انا يما انسان ديال ما بالك لو نسنخر تسفع معاك تقدر تسفع نورمالمون تسفع معاك مليحه وتسفع معاك كوريكتومون نورمالمون تفهم ضيد ما انا كنتفاهم ضيك دوانيسنا ماشي كيف ما تروح ناس محفظ 3 جوروني تروح ناس محفظ 3 جوروني 3 جوروني ما بغاش بارتيسيبي تخدم اوكي بارتيسيبي ما بغاش بارتيسيبي لا تقدر ضيد محفظ 3 جوروني ماشي محفظ سيكون والله فيزيبيليتي ما تبغيش بارتيسيبي فينا جمالي صالح هاك ديني وين غنو اسنتيني غنو جو بارتيسيب با سيت فوا سي دونك تخلص الشيء راه تردوا لي جوني راه يتمثل عنان وانا يتمثل عنان وصاد يثور ذاين صاد رقم بكري ذاين هذا مسألة يعني كاين خاطي مقلد 3 زورو ياكي اذن كي يبدا انا مسألة لا بيتيسيون اما كدينا بكري يسعى الحق لا بيتيسيون ما بغاتش تخلص بور فيزيبيليتي لا بيتيسيون دينا جمال سي باراي تمسفهمي 3 زورو دي دران كينيا تسيكي باش تابوني على الكوليكتيف نورمانا تيراتن ماشي 3 زورو اطلاقا لا بيتيسيون ما بغاتش تخدم 3 زورو باش تي فيزيبل تخدم القديشي تخدم القديشي لا بيتيسيون ديال موياش تبارطاجي سي غراتوي بغات تخدم تخلص اوا كنت تسدو إلها مو بغادر تخلصها تبارطاجي سينون لي 3 زورو دينونسيون كاينين وين يابونين الكوليكتيف نورمانا تيراتن إلا كان بوليث أن تخلص 3 أورو بار موا الكوليكتيف الأربعة ديالها وين غادي يابونينا الكونتيكي أنا سعدي ثوال سرا ما نسيم مثلا نزل يزمنا كيتي نسيم نازل يبح لنا حملة ثلصين كشرد ليسبوار وزولة ديوال وزول أزول في لون مرة لنا زغارة ما إلا باسكو مزيغا من وقيلا يزور يبدا حدو شاف لقيتو فيها مزيغا روح ناسيم روح نورمال روح يزمر ديالو خاطر زرارة اللي قايس عندها سوا اللي يكون استفارة وأثنا جاي كوي والله بون دكتور كوماسا sur la cagnotte écrit سنيارت même ça commentaire داخل سنيارت ولا ضربون دو فوا même 3 fois سنيارت تاعي parce que la cagnotte bien sûr c'est une très bonne action يدخل من مثلنا دي الامريكان مثلنا غوماري راكو مثلنا والله مش فاكر انا تدخل من الامريكان سي طري بون اكسيون اللي عليا جوست بارابور في لاكسيون كاع سي لا سي لي مانا الناس هو كيقرا صورديين اللي قناول سي صورديين وين سيهن اي ثمثان اثمثنا كسوا حبس ديال الفاطال وفغانا ري صورديين فغان تي اللي غير فغان اد نكار اد نخدم باغ اكزومبل اون اكسيون لا دوز اكسيون مثلا باغ اكزومبل لا بيتيسيون كيسيون لا كيسيون طري بون اكسيون هذه اللي لي زاكسيونير اللي قد ديريت لي زاكسيونير اون باراليل ماشي غير نخدم ديال لاكسيون دونك انت تمسلي كان في لاكسيون ياكيا وي شوي كومبليتومون داكور كي دون هذا الدنيا تفكر لا فيزيبيليتي لا بيتيسيون اكسيتيرا بي شوي كومبليتومون داكور 100% كي دون مي الا قدرنا ديريت لي زاكسيون باراليل الامريكان اخر من لاكسيون كي لا بيتيسيون بوركوا با دي كندا تخدم اون اوتر اكسيون اذا كي دي فرنسا تخدم اون اوتر اكسيون ديال لندن ديال لونجلتير مثلا كاين تخدم اون اكسيون اون فيت باسكو لي زاكسيون مثلا التيرا ما دنفع التيرا انا نخدم لي زاكسيون بور سوتينير مثلا غير واحد باش ندير الفاطال اما لي 38 كوندانيا مور اما لي سونتين دو بيرسون اللي داخل الحبس داخل الحباس انجوستومون بيان سور انكارسير اكسيتيرا وكذا مسلاند ما بوناش الاخبار ما ولا نسن اشنو الاخبار على الحباس اشنو ثلاث القبائل وقمنا راه طرونكيلا خدم لي زاكسيون كاثن تناغن تفغن قدشن يسوى خير ني صوردين بوكو بلوس كو لارجون سا كوت انورميمون سي البلافون كيما مثلا كيولد كينا دار مالو كتزرع كتولي يمكن باراشيت يطيح كان عندنا تزرع ما مكتامش دو الشغال
خدمت كان إيمان نول قوم كان بقى كلا داخل الحبس أرث إيمان نول داخل الحبس خمث ذا شو ذا شو تبغام ذا شو تبغام نعم كي تبغام ديال القبايل نعم ذا شو تبغى لاكسيون رديلين فلاش يكشي قلنا داخل الحبس هذا شنو اللي زيدي خمم باسكو فات عطاس سلا لي اللايف سلا غاس يا ودي فوالا انا خدمنا غا كي نزرق بلا خدمنا ومازال خدمنا مي اون دوا فير كوا ذا شو لا كنخدم دونك ابار سا هذا هو كذا ولا غادي ندير جوست بارابور باسكو شحال جيت واقيلا ميم ضرب واقيلا ان موا نوقف ميم با ان موا نا بلوس نعاود بلاد لي لاكسيون باسكو فوالا سير الزتاكيه باقي فرنسا سي لا بريطانيا فوالا سي je vous ai donné ma parole et c'est la parole toujours elle va tenir ادي لي انطر ضرب لاكسيون تقرا غير اكتوالمون ديزولي وزعما غير دينا ريان دي تو مي نقد شي يتمثل كالصودا هو اللي ثواشولين يمحفاس نعبط مثلا شي واحد بسن ديال البطل لا وذا غادي يسلن يتمثل وذي اللي فرنسا وزمالك من ثمور وذي الامريكان دي كندا اكسيتيرا الناس اللي كان بنا عقلها يذول وكنت تجهله وكنت سوياله عقلها غنقدوش خاص الشطوح انا افيك الشطوح نسى مي الا قد زرم بلي عقلها يذول وكنت تجهله انا ونونا غتمثل نونا يما ولا نونا يسيس نونا اروح ندير البطل اللي قلت نقبلها لا باسكو كنا كنكش من ولا في البطل يلزم انا كشمو هذا نكون يلزم لك شمو هذا يلزم لك شمو هذا ثاقيا تسوات كوكيلا اكتوالمون الي بور تو لو موند امي ديك لا داخل الحبس ساقيا اما فلان هذا نكوني قد زر ما يتمثل ماشي باسكو انا داري محبس اما ناس تسير بلي كل ولاد يكون ولي محبس ولاد يكون ولي محبس علي يكون يكون لا ليبرتي لا ولا لا ليبر اوني با ليبر وخدمه لا شي غيعجب ونزمر المسله كنا غيعجب ونزمر ما حنكش مرت مورثنا كنا غيعجب ونزمر خدمه شمك صافي دير اوني دون لا بريزون بلان سيال اوفير دونك يتمثل s'il faut proposer des actions باسكو ادير ثلاثه لي زاكسيون خير نقيوث مالا ثلاثه خير نسناث مالا اربعه خير ثلاثه صافي دير لكن لي زاكسيون انا ذي لي امباكت انا زعما سونسيبيليزي 4 5 6 10 مدن يلي والناس غادي يخدم لاكسيون شو بيان سور دي سونسيبيليزي بيان سور il va attirer l'attention des gens il va attirer l'attention بوياض وكزرانارا ils sont pas dans le mouvement يطرون اكسيتيرا اكيد خدموا لاكسيون مثلا سي une forme de solidarité اما تواشولين اما ايوا سيك واحد بسن ديال البطل اما وذي توانفان c'est une forme de dignité c'est une forme de non soumission le gouvernement اللي تحرمت الجزائر c'est une action de courage c'est une action de résistance c'est une action de tout ce que vous voulez l'essentiel l'action les actions sur le terrain كي نهضر des actions sur le terrain ياوث دار سقارش les actions sur le terrain ياوث دار البريفيو ياوث دار المسلسل في لي زاكسيون ياخذ لي زاكسيون يا اخي نبدا كي قلت يا اخي طلع ودي على راسي 9:30 مازال يطيش يحمل الحال يزبال ولا شا سمير صغارين كاين ولا ما زمروا تسقم في الصداره ولا شا كياغن اثمثل ناقص واحد بسن ديال البطل ناوى اما ولا نسن ما تحمل متن فريمون ما تقدر متن ما تقدر متن تقدر متن فريمون ناوى تحس فريمون ايوا تمثل ناقص واحد بسن ديال البطل بارلي اكسيون فقط الدروان النار امسلاين ذيك النار تيلين ما الا امسلاين كاين تيك توك كذا قفايلي نكويه نكشي يكشي كيعجبني وقبل هذا كاين الدل
اللي كدير روح كوارب وبرداكيا ويقبل رد يقبل لا يحمل زلفن بومثاني لي بورا ليبرتي بورا ليبرتي ديكسبريسيون بورا ديموكراسي اللي كيجي للتوران شابو اعرف باراس هذا الحقيقه باسكو حمر زلفن بومثاني حمر الدروات دروات حمر داك التالا شدني كيما قبل اش ندير تمثل ولي ورده لو تيرا ما تصفر حمتي واش اللي محباس غير محباس او ندير ثاني ميرث افيك برافور افيك ريسبي افخذ درونا ذا النار كاين حوايجنا راه هنا النار اكسيون بروبوز لاكسيون ليش لاكسيون بروبوز لاكسيون زميرة راه قدينا كما ينوض لا قراش المكثوع كيفاش هو راه دنا لا دنا شمت باسكو خلا غنسقر داكشي ديال البريفي لان كان يا با بروبليم ما تسدن مي فوالا لاكسيون دات دو فاصون دون لي لاكسيون نهضر شوف فين نهضر يتبين وقدر نقرر شو لاكسيون كما ينوض بعد تصرف دون لي بورا هي قدينا كما رافينير دون لي بري براش ديال تزرب كلشي كما ومن بعد كشمت دار ولا كشمت هذا ديال دروات شنو pas de problème. Il y aura une très bonne action en plus de La première action c'est d'aimer la Kabylie à Baklia. À Baklia, la première action qui consiste exactement à avancer dans notre projet, c'est d'aimer la Kabylie. Tu n'es pas dire ça. Non, ترى كي دير لقيت فهم واش معاك دير. نعم مارس. نياك la première action باش كني يواكني غتفهمني ويظنين. Et la première des choses, il faut aimer la Kabylie. Parce que aimer la Kabylie. Oui, il a qu'à être femme. Parce que de base, ولا شو قروشين تقبيلي في سون با وي شوي داكور افيك توا مي سامي دير كي كيتحمل اسكو زمرضات حسيت اباكلي ساكسيون شو ساكسيون اباكلي اسك تشيني زمرضات صار سنه يماثل امي اسك زمرضات صار سنه يماثل داك تشيني ساعه 4 ابو باوي ساعه 4 يماثل يوث سعيد يوث ربايد ثيني ديال ربنا كنساوى لا غاسيما ثيني دي ساعه كنساوى لا غاسيما ابا ثيني بوغا كنفافا تيسا ساوى لا غاسيما باغا خاطر تحملي يدي صربان كي السما écoute moi bien خاطي كي دي ساعه خاطي يا رجال عليك يا باكلي هكذا ماشي انفلترين واحد ديك تعجب انا مساوى انا يا جي بروبوز يا ايكوت مو اسمحي كاع الحراك جي تقرا غير الحراك كاين تقرا غير الحراك تقرا وبدا تسلم في الحراك كاين يا باكي كواك داين السنه نعين يا باكي الحراك دير على بلاصه دوار ديك خشي حكوميين باكلي دا فاين السنه ولا غير كامل كيخطر باكلي كون ضحكوا غير فاين السنه كاين ميدو لي غاسايني غير دايني اللايف الكوليكتيف صافي بليس دو 3 4 فوا دولي غير غورس باسكو جي روسي لانفيتاسيون قول مثلا امازيغ ملاي سي كيلكان كو جي ريسبكت سي انتيليكتوال دا اللعب يتخمم سواء ماشي دا مداني تخمم سوا عبوط ليتا مزوارد هكا مي دولي غاسايا باسكو جي روسي لانفيتاسيون de sa part. D'accord? C'est pas question que je vais diminuer de votre valeur connue. لو كان الدواء تصور اخر السرير بس اساس بس سي با كار ويضني ان شاء الله لا سمح لي انت مسافر قديش قديش دير حك الشجر ولا شو جمال سي تو لا سي مثلا يخدم قديش سي لو تيران لي سوان ديار ديني تسدو غا جمال جات لي جون كي سوان لو ريماج داكينا هي ديك السنه ولينا سي لو تيران جو فدري ماني وسيكي باسكو بريبار كاش سو لو تيران جمال s'il te plaît laisse-moi جمال s'il te plaît laisse-moi اجي اباكلي اباكلي امنيه ما تسمع حاشا ما تسمع باش تكمل شوف غادي ندير داكور
انت تكوبيني ميكا كيني ولا كاين كوني كوبي لا ميكرو دي سينيدون سي موا سي بون سانسيرمون شتا ولا دا عديني لا انسومي لا مزيان نصب ما غير نصب ماشي لا اسمع ولا شغل يا لاس لي كوبا لا بارول كلنا تفكر ماشي لا كوبي كيد مسلاي ما داك ازل لكما سانسيرمون سي فو بلي سي ريسبي ماشي فوال مالونتوندي حمل تقبيلات بروميير اكسيون سي بون سي باسي لي زوتر سي اسك زمر ما يتجرى ازل اسك زمر يجرى تفكر غمسلايا وما تبغي دارا روح المال روح لا Je veux vous dire une chose, les bons parlants, c'est pas les bons payeurs. Oui, nous ne faisons pas les bons parlants, c'est pas les bons payeurs. Et voilà, il est maintenant, j'apprécie très bien, que je connais très bien. Il est tout le temps sur le terrain, je connais au terrain, on va se retrouver au terrain. Voilà, les bons parleurs, c'est le voilà. Je respecte tout le monde. مش بقدر بين لي ريزو سوسيو هذاك تكملها تقبيليت هذاك تكملها تقبيليت كنت تحمل غير القميص كوردر التيرا ولا شغل فين ولاش فلاسك جمال والله فلاس باسكو كيفهم الجريد او الجريد اباكي ما بغا يجري كي تفهم والله كاين شوي اونتيرمون داكور افا الي دقال داكور سوف كو اسكو نو سوم c'est-à-dire prêt exactement à accepter أين يضرنا كاين كاين j'aimerais bien par exemple voir le collectif الأربعة ثلاثة اللي تمثل exactement c'est-à-dire chaque jeudi comme c'était une coutume c'est-à-dire une coutume pour nous d'assister à un live pareil est-ce que نزمر de demander le collectif d'améliorer un petit peu c'est-à-dire le contenu de la glace. Est-ce que نزمر تمثل ça veut dire quoi mais لا تمثل نعلم بلي كذا بروبليم ديال محباس نعلم بروبليم سي كو سي لي كونداني ا مور مي دا شو دنوين زياده ديك واسمي تخدم ستادير فراد انت باك كوليكتيف يخدم لي لاب دا شو قلان ذا ما يلوث اسك فهمضي فهمني ذا خاطر سي سا لو بروبليم سي كو جيمري بيان كينيا هي السمانه باغ اكزومبل المره ديالي ان لايف الا ساكما الا هما ينوت لو كيدي بابا جوايك ما الزلال لو كيدي بابا جوايك قبايلي تسيلي غير هذا كينا وزاد غير بلي ديال فكا يقد شاف شغل كنا يجمع اباك اللي جيد فكاك مع عزيزه كي تفهم مليح شوف هاك الدنيا سافو با دير بليك حمل هذا راطاس او كونترار صافي تري لونطون كي جو ستادير دولي غير اللايف الكوليكتيف ناكي جو فيان دو تيكسبليكي كوكوا ذا مازغي دي شي انفيتاسيون يولاد لا غوفريد دي جون طلا ميم با دا شو واش اللايف اما هذا هو اللي ذا مازغي دي شي مثلا لانفيتاسيون شي دي بارطاجي د الحاجه الداليغ يبارطاجي دوك جمال كيف يبارطاجي زلال كيف فهمتي شوف هاك الدنيا سوف كو او يوفان الا اون فا اونريشير ولا قرا الشعور باغ اكزومبل لا بور دو سوبكونسيونس نقرا ولا يعني بورتو يعني ضحكي غا كويس كزكلي سي با بور ريان جو بونس ودولي غير ديال باش كاين بور باش كاين السوفغ كاين الانرجي داك دون لو فيد مازال بيسك مازال تنيض تصوب يا با بروبليم بيسك مازال كاك جاك مانو جو با ريستي بلي لونطون شوي طالما راه ما كاين وتدنيا شوف مانو سي لي ريزو كاين ذا التيران هضرنا ذا التيران كان واش رجوان دو التيران لي جون كيكونوا التيران تنمر تجمل تنمر ان كاين جامبوز اوسي الاس سوس ماغما يكفى ووليك باكلي يكفى ووليك انسى اول مثلا مازال ما يسعى اول مولاش نحرق مثلا الداغي سي طريساج مولاش هو اللي في قدر تويدر المسلايه ورده جامير نشتي ليس مازال نايت ساعه ورده جامير تقالني مزافي نشتي ولا كيما ولا ترى ازل كاين تغييس اورغانيزي ولا سمحتها كان s'il te plaît تكوبي ثاني لا بارول الى عفاضي ما تهضران الماكنون ما ينسى لا بيرسون اللي غتفك الهضره ومن بعد هضره تكون ويا يانا مقريته كويس يانا نروح دون زان بوت نهضر في الكوليكتيف في محباسيتو وتفدي رساله لا بارول قيمت كان في الهضره نون في محباس في الكوليكتيف دا شو تزمر ما تخدم امش راست فك مفوس المعاونه اكسيتيرا سنميرت نون اصوات غير شي زلال دارني سمحيه زعما راه غير كملوهم
تسلميد وي مزيغ اولا غوركا برنس عندها ولا يمثلنا سميس داغيلاس ابري لا يمثلنا يسكي ابري ديوغال ولا طرابلطا نسا ويا نظري غير مس باكلي ما الا كرا بوالي سنتاكي غادي غادي لي موناش غادي تشحى ما كيتشحى يمثلنا بون كمل فهمي اولا غوركا مزيغ اولا غورك شي دا مزوار والسلام عليكم شويه ديك الزمن اولا غورك دونك كوماسا كان سيوت الحاجه اختار هذه الحاجه الا قال تيتسو بنادم سي كو le pouvoir algérien il persiste dans sa répression. C'est une donnée qu'il ne faut jamais perdre de vue, c'est-à-dire مازاليت يطفي ثغنان تنينس كوم كوا انا كون يدير برف كي ديوكس صافي ما توريض لي سينيا ميكي صافي هاد الحوايج وصفرحنا راه يعني افريدي فما توريض لا كونداناسيون باغ اكزومبل الجورناليست كي قالوا كي نسدير لي اتفهم ضيوف الحاجه كوم كوا لو بوفوار il persiste sur sa logique باللي القبايل خاف من شي داير البرف انا ثاني داير البرف سي سون بوت ابري ادنا كنا لا غول نكوني en tant que Kabyle donc on appartient à un même pays à une même nation à un même peuple كي تولي في مثال ابري قرر بوتيتر راه عاد يبوض المد نغور عاد نصوض قال لك سي طون فورجون كون دوفيان فورجورون بوتيتر راه يقاو من لغا كاو نسمع انسي دو سويت بوتيتر راه تنصوض يبوس نفهم بلي مالا قلا ونصوض راه ادني كراي اون فيريتابل موبيليزاسيون يعني تيلي دورابل on ne peut rien faire qui c'est une condition sine qua non après بيان سور نهضر كي تخلى نهضر تو سا ناوي يهضر ناوي تحوس سون ليماج ناوي تحوس لي تو سا يمكن je vous le dis directement je m'inscris pas dans cette catégorie je ne suis pas là pour me ايوا كاين تسبان غير ماني ولا كواك سوا تنا كان ذا قبيلي كان زمرا غير سي دو سويت نهضر ديجا مام في لا موبيليزاسيون كنهضر بليزيور فوا نهضر عطا ستيكال عطا سي كيما زمان ولا 50,000 نهضر دبليك منصوض راه نسعوا une mobilisation يعني la mobilisation مراتيلي اتيلي entreprenant c'est-à-dire elle entreprend elle crée de l'action و اميني كاثنا سيفنا سو جنوي سي et le constat il vient dernier c'est-à-dire il a mal les mobiliser mais dernier ما ادني il a mal les mobiliser dans nos actions peut-être parce que ونسينا راه بوتيتر نستخدم لا نمشي كدا نستخدم بوتيتر نخدم راه الحوجه ماشي كدا نخدم داكور خاطر وزمير تخدم الحاجه مايله وتهضر مره مايلو هضرنا على العباد وزمير راه تخدم الحاجه مايله الحاجه انا كنا لاكسيون كنا تخدموا وتقدر راه شراكن تغاوسي وين يوم مشى ذكر هذه اون اكسيون مشات تسلع دابور كوم ايدي ابرا مشات تعرض سيتوني دي براتيك سور لو تيران الى قد هادي الى قديش بالك راه نصوض نكون بيتيت راه نصوض جو نو سي با هذا راه حريص نكون الوقت مي جو كروي حرصه ولا مي فريمون حرصه الوقت الى كاين يا مون افي ومام كنت هضر غير لاكسيون ساعه اون اكسيون تاع القرويو ساعه اون اكسيون انشتيلات تيتكتب دابور تيتستركتوري وقبل تيتستركتوري لاكسيون ياكي لينيسياتيف ياكي الا انت الحوايج ديجا نهضر في لازم كي نهضر غير كنا نهضر خليش يقال بوتيتر عقله ذاكي نتزوخو نهضر كنا نهضر نسبني ما والله ما نشتني لازم راه ما هو يوني يعني بوتيتر لا ليميت اندما ما نحبس على لي ريزو سوسيو ماشي نحبس على لي ريزو سوسيو كومبليتمون نحبسو تالي غير باغ اكزومبل على اللايف جو ايفيتي او ماكسيموم وتالي غير على اللايف بار كونتر كيما تشتبغ شويه تلاسن باغ اكزومبل تشتبغ ناضينا يعني هو باسكو كي دابور مش تبغى سي اون نيسيسيتي نقدر نحسن كي يقول شي سي اون نيسيسيتي حوايج الشغل مش تبغى ما يطرقوا فاروي سي اون نيسيسيتي حوايج الشغل مش تبغى ما يطرقوا فاروي زاكسيون نهضر ديجا في لي زاكسيون نهضر في لي زاكسيون نند باللي يا
بوسيبيليتي وذي لان باغ اكزومبل تحوزيتن لا تورتور تحوزيتن الحبس تحوزيتن لانجوستيس ils ont subi l'injustice يعني c'est le pouvoir qui ça تفوت ainsi de suite tout ça ils peuvent constituer un levier quelque part c'est un levier زعما تخمض الرابور هنا كتخمض لو ريسي هنا كتكتب ليستوار هنا لو témoignage هنا كتستركتور bien ainsi de suite il y a des organisations il y a des commissions par exemple la commission contre la torture ça existe l'ONU donc elle reçoit des dossiers qui à la limite peut-être pour qu'elle soit recevable la requête elle doit passer par une association les associations la CACHR là Nassim c'est une association là l'association la Ligue des droits humains kabylie ainsi de suite donc il y a le hasard au Gilia donc ça existe peut-être on s'en là on s'y n'a rien se remet mais l'action de l'initiative de proposer un Kenya c'est pas une nouvelle initiative, c'est un comité international. Après, sur la guide déjà, il y a 4 ans en arrière et tout ça, on a essayé, mais il y a le projet mais bon, ce n'est pas trop tard. Ce n'est pas trop tard parce qu'il y a vraiment un cadre. Il y a vraiment une mobilisation générale. C'est-à-dire, c'est un comité même des commissions. L'un des commissions, par exemple, les commissions, les juristes, la justice, tout ça, et ainsi de suite, mais ils vont s'en occuper dans le dossier de détenus, et ainsi de suite. Il y a même des actions après. On a une réflexion. D'abord, il faut qu'il y ait une réflexion. Après, le travail, il va un travail de proximité, un travail de fourmi, un travail. Peut-être on va mobiliser des gens, même sur le terrain. Après, la nature juridique, une nature juridique, la loi de 1901 de l'Hadja, et ainsi de suite. La mission d'Achout, et ainsi de suite. Même un comité, des ingénieurs, déjà l'exploitation des mines, et ainsi de suite. Et tout ça, peut-être d'inviter, et ainsi de suite, pour défendre aussi la Kabylie, parce que la Kabylie, elle est objet, elle est dans la cible de la du système, va exploiter et tout ça. Et c'est un impact, c'est quelque chose de terrible qui se passe. C'est-à-dire, l'un peut-être donc marginal, mais il faut vraiment réfléchir à tout ça. Donc pour réussir à ce n'est pas grave. Il y a des actions qui ont été faites, une marche déjà, il ne faut pas oublier. Il y avait des rassemblements, il y avait la marche du 20 avril, il y avait ça, il y a quand même des choses qui ont été faites. Il faut les capitaliser. Peut-être le défi il est encore plus important. Donc ça nécessite une mobilisation réfléchie et constructive, mais vraiment. Donc il va falloir réfléchir, il va falloir parler, il va falloir travailler dans l'ombre, et ainsi de suite, et ainsi de suite. Je n'ai pas reçu aucune invitation, par exemple, dans ce sens. Mais l'initiative de Hadja déjà, نهضريت عندها ياسمين وبوزار عندها حسن عزام عندها وكاين لنا كثر اطاسي قلان وفات سي الى افيل اطاس قلان ça n'a pas marché je ne sais pas mais en fait je ne désespère pas parce que c'est une solution un comité international mobiliser, toucher toutes les organisations, toutes les ONG, ainsi de suite, à mon avis. Mais c'est un comité, même un comité de rédaction, c'est-à-dire des commissions qui vont s'en occuper dans la communication, qui vont s'en occuper. Il peut faire participer tout le monde. Il peut faire participer même des organisations, même la Ligue Kabylie, Lazaro, ainsi de suite.
il peut mobiliser. Aïrar, il doit être un comité. النقاره يفو اورغانيزي ثورة يعني هذا مسري نسينا نمشي يفو اورغانيزي كون قلنا نتورا ذاكي ورا لي موديراتور كي قاتل يمشي طوح هذا نو كون وادي مسري راك جداسي ومازي غادي ديك كمرا مسري ليش مزري غادي يصوب الله بالزريغه وثنا الزريغه خاطرش ما نتمسري تورونجستري مثلا اون توس في لي فري القديشاكي الا ما نتمسري دي فو فار لا بار دي شوز اورغانيزي بارتون 2 مينوت 3 مينوت وفعال ساعه دي ثوال تكفي وين غادي مسري ومازي غادي مسري Non, jamais mazal. Comme là, ma warek, wadi, c'est juste une petite réflexion que je dis. Khaté, loin de là, mais il a pas de mal il faut, le moment il est à l'action, justement, il faut continuer dans ce président. السيناريو كذا السيناريو اللاعبات يمشوا من لاعبات المدرب هذا واش تاكي السيناريو الله يبارك هذاك الزعري يمكن على فيسبوك خدم على السريري تا في لا سوليداريتي ايماجين توا طفايو في لاباج هذاك الزعري طفايو في لاباج نينو اللي كي تيسداو انت زمان ديما خدمه دينا اش قاعد تلقى نفسي مش قاعد تلقى كيف الى نيكا ابك ليلا نيكسا ديالنا نيك مشهور في فوالا نساعد ور بغيغا مازال هذيك بلتيكتي نص بغيغا نسلا شاديني هادي وروايضه شاديني الا قان دينارني ومنو غاكي الا قان نوضو منو غنا ابري تيكتي وين كان يتمسريهم ذان داكي ولاش الاحساس ولاش لي سونتيمون كمريا مازال ما سورف مي بغيغا نسلا شاديني واش زعما تكون لا بارول نعم فهم غير كاين سكوبي لا بارول هذا فغلا الصبا كاع تجيبها الحال ملي تمسلاها نعم وفهم غير شنو رايك فازي باك لا ملي كملتي با دو غير فازي والله فهم غير شنو روح يما مزيان خاطي هذا راه مسلي ما غادي مسلي راه كذب ولا شي قلال ولا هذا الشيء ما غادي مسلي كمل برامي كمل كاين شي صبناك اللايف شي يهضر يكمل دونك دو غير صح اوكي داكور Donc, toujours oui, qui ont subi déjà de la torture, oui, qui ont subi déjà de la prison, injustement, et ainsi de suite. Oui, il y a que l'Aïvada, même l'Aïvada, par exemple, le 2020 et tout ça, oui, individuellement, les requêtes, il y a des instances, il y a des bureaux spécialement pour ça. Donc, شغل جيم شيء الحاجة زعما تصدق خدمناهم mais nous connaissons en tant que tel, en tant que Kabyle, en tant que citoyen kabyle, on doit s'organiser. On doit s'organiser. La diaspora, elle doit s'organiser parce que la diaspora, c'est l'espoir de la Kabylie à l'intérieur. Parce qu'à l'intérieur, nous allons, ce n'est pas évident, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. Donc, l'organisation, il y avait déjà des propositions, il y avait déjà الحوايج عطاسياكي وتضرين فيها وتو سا مي الحوايج نزمر توجور ما تنقدرش الحوايج نزمر انت نخدم انه غير غرسنت الحوايج الهام ومي الحوايج مي فريمون الى قبل نجمع سور ماشي كان ماشي لايف هكا نسميها كاع انا سور دي بلاتفورم ميسمي سامزوم من الحاجات نورغانيزي دي ريونيون ولا وحدنا انسي دو سويت ادنا خدمت دي زاكسيون نخدم دي زاكسيون ريفليشي انسي دو سويت هذه اللي العباد اللي قاد بوجين هذه العباد اللي قاد تواشيان اظن العباد اللي العباد دبروا قبل تواشيان هذا حنا نخدم انا خديم هذا الحونات توشين العباد داروا كاين بوكو دو جون شغلني اتي دابور ريفليكسيون انسي دو سويت دير تينوف غاني اتي ماس فيما ما ظهر قبل 60 هذا شو البوتين انسي دو سويت اكيني فويلي لقد قنع كني فويلي لقد قنهار الى مي لقد انا نروح ثدرت مي لقد نروح
Je ne sais pas, par tous les moyens, on doit mobiliser, on doit aller. Donc, nous allons à la recherche des gens, donc nous allons parce que nous avons la politique, nous avons la manipulation, nous avons beaucoup de choses. La peur, il y a beaucoup de choses. Donc, c'est à nous, il y a une initiative citoyenne. C'est une initiative citoyenne. Pourquoi je dis citoyenne? Parce que les initiatives, toujours la partie politique, un mouvement, des initiatives, car voyez-moi, les gens n'ont pas vraiment confiance. Ils n'ont pas confiance, mais ils n'ont pas confiance parce que l'indépendance de la Kabylie, loin de ça. Loin de ça. Tout simplement, ils ont perdu confiance en la politique. Donc, personnellement, tellement ainsi de suite, il me juge comme ça, je ne sais pas pourquoi, il me juge comme ça, mais faisons en sorte qui ne sont pas noyés dans la politique, c'est-à-dire le mouvement en tant que mouvement. يسعى لقضيش la diplomatie et ainsi de suite. Officiellement, ils sont là, ils font leur travail. القضيش نسن يبان ومازال يتكمل ودو بلوز اون بلوس غادي يتبان اي انسي دو سويت ساعات يسميس ديالنا شي الكوليكتيف مقلة صبر وفرب اسمح سيد الى سينيالي هذا حد خمار لايف كينيا صب الجست انا نخدم ان جو يا برد نوال اوكي انا راسل التواريخ والله التواريخ سيدي يديرون جوار قبيليه باسكو نبدا لاكسيون ازل نبدا لاكسيون اتزرد باللي كونت ما تمسري في لي زاكسيون كي نخدم سا ديرونج ولا شوفر مي قدر لي كازل دمالي خطي معليش الكوليكتيف الا خاطر سوتوني الا خاطر سوتوني كوليكتيف عقلي لا كاون دينا ليكسبيريونس فينو هاني تساعدك دينا ربي الحياه دينا ربي القبايلي دينا ربي كلشي سمحتي كاع سينيال الكونت اللي سينيال اسمح سيد الى انايا ساد هضر على الكوليكتيف جو فير ان لايف نكينيا ادخما ان جون كي سبوندون سي با ان جو ان لاعب كي سا ماتش لكن هذيك سينيال مويا قد نوغالتي الكل هكا سينيال مويا خصك طابورتينا تكتب نقول لايف وكسراكي ابري ما فهمتش اللايف سليل راح من اللايف فوالا رقم ميكا يا كلكان ذاكي ذكنا يلي ذاكي ذكنا معليش تغلق لي لاكام تغلق لي ميكرو هي يلي ذاكي كرانا يتسني له اللايف دينا وين صباح يتكوبي لاكام يتكوبي ميكرو يتكوبي لا بارول الا يوم ذاكي يتسني له اللايف الا ستامود ديالك يفو دار سكيليا إلى يوم ذاك يسوي le live a dépassé 100 cas, a dépassé, il est à 120 cas. Impossible, il se met qui signale, mais il a dit c'est le geste qui signale. صباح تكوبيني ميكرو صباح تكوبيني لي بارول صباح تكوبيني ميكرو تكوبيني لاكام خدمه لاكام عقلي سوتني كما محدود تكوبيني لاكام لا سيبا ما لا نهضر باش تصلى يتسلط وي ما الا كاين كيك شي تصلى كي تصلى سي با لا بين الي اون ذاك الجست باسكو لو لايف ديباسي 100 كا يوار مليح باش تسينيالي سانسيرمون فوالا ابري ذاكي اوني 121 كا كومام الا يوم ذاكي ان بيرتورباتور بوركوا مي سبيسيالمون مهضران كاين كتصوبوا اللايف هاكي
فما كاين ماشي تناول ما ماشي فلاش ماشي فاكي بالك في مي اشاك فوا فيه مي بالك اشاك فيه فوا بالك في الزينه بالك لو بروبليم في جورج البوليتيك بالك بغينا هذا صافي شي كذا ارجو سلاق لا دو فوا d'intervenir et couper live مي هضر كي تكوبي اللايف دونك يا كيلكان كي ne veut pas que je parle ماذا قال يا ماذا قال يا كيلكان كي ne veut pas que je parle ازدنا في الحاجه مي زمير راه تحبس واش تبغى لا باغ يمكن يغضب بليك je prépare quelque chose تشتغل j'assume ce que je fais اوكي اليوم نقرا كي جو لاسيو يمكن سي كوم سا كي ذا قلادي مزيان ماذا قال هذا الصح كيلكان parmi nous تصوبوا اللايف كي مي تهضروا ايشي دينا يمكن جو سوي ان غلادياتور بارابور ا توا اكستار دقيق التيران كيعجبني يتسرسيس يتزل عمو البحر يشتي كوين شي يعجبني العمولوجي كوين شي يعجبني ماذا قال بصح باسكو احمد غير لا سوسبيسيون جيم با سوسبكتي لي جون مي ماذا قال يا كيلكان كي مونتر قاديني ايفيكتيفون باسكو لا في اون نوتيفيكاسيون كوم كوا سي كيلكان بارمي نو كي سينيال لو لايف انه يكون بار هازار دو فوا دو سويت كنت جو بارل اي دينا كيني جو سوي ان غلادياتور انت ستار دقيق مزيان يعني كي ماز جو نو بلاد كنت بلا تيرا مي سي با بور لو بليزير تصغر ذاكي هو كان هذا الخدمه يسميت هو كان تزاد الزمغ المخي وين سي دو سويت يديوس تزمع المخي ولا كيف ولا ما قيمه واحد ماشي شي سيبلا ماشي الواقي ماشي نيكي ماشي اكس اي ديالك جي با كومبري او فيت سا بلي با وفغينا راه اشتاقينا وفغينا لي بارول اللي تفكيرك مسكينه واش تفغينا جي تيرميني ناد بلي جو بريباري وفغينا راه اللي الدنيا وفغينا راه الهضره نهضر كنت تساوي كان كتشني ضاغ ناس تساوي كان نهضر تساوي كان يا كي كان une conclusion rapidement la conclusion c'est que le MAC comme mouvement il existe Dieu merci il y a un mouvement il y a une structure il y a quand même parce que c'est des fondements déjà le fait d'imaginer les institutions ainsi de suite des connexions avec les organisations internationales autant d'efforts autant d'actions et tout ça c'est l'histoire c'est pas moi qui va le de la dynamique citoyenne il faut une stratégie pour une dynamique citoyenne ونكونوا نبغى لا كابيليت تقيم توجور كي نزيف سيتادير دابور الا ما دوغال نواشيو نسي الحيض راه ديري الموبيليزاسيون نبغى افون دوغال نواشيو الحيض اتيري الموبيليزاسيون افحصوا بليك القبايل مقشيش مشوش بليك لا كابيلي الي سيبلي par tous les plans diaboliques le système ديال فاسنيس elle est ciblée sur l'assimilation, sur l'arabisation, sur la destruction de ces écosystèmes, de ces ressources hydriques, de ces richesses naturelles. الروس انت تسوي الحبس انا تسوي ويضع الحبس دايما كنت تسدون c'est noir donc sans la mobilisation des Kabyles, sans la mobilisation, sans une dynamique sociale, une véritable dynamique sociale, on ne peut pas normal que نخدم الحاجه les chances sont minimes et le monde et toutes les nations du monde ils doivent nous entendre que nous connaissons un peuple spolié de sa souveraineté et depuis la spoliation de la souveraineté depuis que la Kabylie fut annexée à Mortagoumi Qaran Zaïr ونزرارة SMLN et depuis on connaît pour la démocratie pour les droits humains c'est un rond par contre l'intégrisme contre ça فورا يغال l'histoire d'un renverser la vapeur de l'Église. Est-ce que vous comprenez un petit peu l'enjeu narratif? Et sans la mobilisation des Kabyles, et dire d'un même mot, nous connaissons la Kabylie, ça c'est l'idéal. Douagi, il y a un الغرز تيخرجوا لي كليفاجني تيخرجوا لي ديفيرون بوليتيك ديال اللعيبات ديال لي بارتي ديال ça c'est secondaire parce que quand il y a une urgence c'est une urgence donc ça devient une priorité
Tout simplement parce que la Kabylie, elle est visée, elle est vraiment, elle subit des attaques sur tous les plans. Donc nous devrions se mobiliser à la hauteur justement. C'est un défi, nous devrions le faire. Et pour le faire, sincèrement, il faut du travail aussi. Il faut de la réflexion. Il faut que les gens travaillent avec pragmatisme. نروحوا sur des plateformes دار ميقارون et ainsi de suite. ودي تسوي confiance et ainsi de suite. أدا نخدم les noyaux d'abord, نخدم des noyaux durs et ainsi de suite. On lance des actions. أو quoi parler les actions. نبغى أنت نخدم marche à pied, نبغى نعومي في البحر, نبغى نخمار راسهم نبغى نخمم سيتين. Il faut de la mobilisation. C'est une condition sine qua non. j'ai terminé كين. ونقد بليك لانت الحوايج توازم زمر انت نخدمها كي قيمتها كي فيريفيه دونكور اونكور اون فوا فيريفيه بار فو ميم سامع كل سمارت فون روحث حوسث اسكو يا ايفيكتيفمون بار اكزومبل اون كوميسيون كي ترات لي دوسيي دو لا تورتور يا لازم ديبوزي ريمانيك انديفيدوالمون ماذا قال لا بوركو اون لو في با Il y en a des gens, il y en a des témoins. J'ai écouté combien de témoins qui nés, j'ai écouté des choses atroces. Et pourquoi on dépose pas? Mais il y a un moyen de déposer un truc dans ce genre. Ça contribue. Quel que soit le qadish. Alors là, le qadish, c'est important. C'est très très important. Après le qadish, dans les actions et tout ça, d'un proposé, voilà. شغل نتيريا بالو يا راه نسيت نكادري نرا لي بوافري سي تو تنمرتني فلم ذاكي نوريش نوحي كيهضر نعم وقت نسلا مازال سلا كي دايما سادا وند لا بارولا قريبا ما كذا ينسل شغل لدينو ابري نعاود تكتبها صغار لا معليش صغار مثلا غماري الا ذاكي انا باش لي زهر ودي زوارنا ولا غير ما فات مسلينا هاد مسليه زواريد باكلي وزغا فاكني ديسين داكي عزول فلاونا زغا نود زوان يمكن قريبا كاع زولي ماني عزول فلاوني مرة زمرضر اتفكر امسلاي راس زوارك نحكا ناسيم ذا داكي قلا ناسي ما روحش انا ما روح شي ذا منزو سلمت كيوم هذا بزاف تشكيلي جوست مثلا هو تاع كان ديالي اشنا تواشو انكم بغيت مثلا واحد في البطل في الحلقه يقول منو يتكمل فوالا فوالا سنا مثلا قرا قداش البريفيو ادير لاكسيون دونك الى نهار لو موا بروشا اكزاكت اوفيسيال دونك فوالا ماش نقد الشكل ديال البريفي كاس العقل ملي كيقارن طرافاي دو فورمي نخدم في الناس فوالا توجور بغيت نفهم واحد باش ندير الفاطا اللي دوك بغيت مثلا كيشغلوا لو بريمي شغل الغوفرمون الدوله اللي حرمت الجزائر طلع توجور ذكيه نقول يا با دو ريديسيون لا ريزيستونس شكون مازال ثاني ولي حلال ورسل في القيد شفو ثاني قالوا ديال تصار ثاني مرتين هنا مثلا في الجلسه روح باكلي روح إناس إن يعني يا موت غاديك مع الساكينيا تساو ورتوكيا بغير كان أدي فراوس بغير أدي كر ميل قبايليا ميل تقبايليت الزرن اللي طان تعيشين وثمثلنا إما حبس القبايل يضران
يبطل يدسن اما الخضير اما الميرا اما ذي قاد النظام يقاد يلان انشتاقيا يبطل يقاد يضرن نكوني اثني عاونن ايقع نخدم الدفوارنا خاصة نادي غربا نا يقاد يلان دي تموت اخدمن الوجبه نسن ويقينيا تتمثلنا ذي قبي كرم ذي الشتين كرم ذي الزريعة كرم ذي النيف فريمون سي كراف ما تمقويا اقبايلي يتوه مس إلا يحفس سانتوش فريمون اوكي ومن غير يقبايي استهزين قلت مثلا السن يقول دواس عند لاكابيليان عند غير مثل نغل القبايي استهزن قلت مثلا السن يلان اشحاقيا ذي الحبوس دوبوي تمرغيوث الاربعة ثيراتن يضرا يفطي ام قرحان ذي لاكابيليان الصرغنتي ذرينا الصرغنتي وينا الصرغنتي مثلنا لكن يقبي لم يغرب سوس من وهين ادم سلاين ادنين يضرا يفطي قوخينا قوخي غد الجن يجدوذنا يغد الجن وثمثلنا اين كتضرون ذي لاكابيليان ذي فاطي ام قرحان دونك اي مثلا اين كتقرا اي لاكابيليان اتبوشيا اما ذي غرفه اما ذي ثمورت يوكن ادن السوفا اما حبساكينيا القبايي اين كيضرن ذي فاطي ام قرحان تسيغ يوكن تستكويغ اقباليين يخشمن ذي فحدة كيف زطيني قبايلنا وهنا تكون مثل نسن مصدر ميرا اون انسينيونت يونيفرسيتير تسعى نيفو صغرى داخل اليونيفرسيتي يوثيت وذاكو جزائريا الحبس فريمون سي كراف ايقا مثلا نفكايت نغلقصر الدكوين الحوسن المسلايين افوت مثسن الزرن المكدقورا الساكينيا ذي حبس النغم مكدويناش طح في فرنسا ميم سلاسنيا كونت الحبس وثنا فغان اضغضين لاكابيليا هذا فوق جزائريا يتبريباري زيرو كابيل اي قد تكون اي تمثلنا ويقرا اتصن ماشي ايقا الهود الشطح نغز الزهو نغز لي قالا خاطر كاين وزمير الشطحه وزمير غير ادايا دوزان قالا خاطر زرير لا كابيليا يضرا يفطي يدقس ما تمقويا قلت مثلنيو 38 كونتانامور plus de 500 prisonniers, c'est des otages. On ne peut pas dire c'est des prisonniers. خطر les otages توحقرن يعدى في اللسن يفطي ام قرحان يتموت تم الصفات ليه دونك يقول لي قبايي هي كتكرن عسى الصا غسي هذه غربة الساعة كواضي وخت مار تموت الباسبور الجزائر يرث على بوبال اسمي حفسن ميرا اسمي الصرن يربان ثيرثن دمادا باسبور الجزائر يرث على بوبال كينيا وتعطيش مادينا ربي تمرتنا الجزائر كينيا خاطر يا ذي سان نيف افت قبايليت وتشوغي غير قلت مرتك منطيه اضمنطيه ذي الكيبيك اضمنطيه ذي كندا خاطر يغضي حي مزر اسمثنيو الصرغنتن في مثلنا الصرغنتت ذي ربانا ثيرثن خدمني فاطي دونك نكينيا وزمي غادي الجيريان الفغار يحكم من نسد وزمي غادي الجيريان عف قيمة ذا قبايلي الزغادي غربا اضمضيا ذا كينيا مي غاس خدمة ديال الله نهضراد اثمرت القبايي اياقا اسوغني فينو اسوغي حرمينو ذاكي امضيا ميم اوزر غالا يما اوزر غالا بابا اوزر غالا والدينيو اوزر غالا فامينو جي ديسيدي امضيا ذاكينيا خاطر هذا هو الجزائري يخدم يباطي لينا في كومسا اوايا غورون وسلوق ثار اوايا ويكي ثنمرت نون ميت كما هو
تنمرت باكلي تنمرت مسانيش نسلم كني أتنطلق ذي ثمورت الجدوديش ماشي ذاكي ذي الغربة خاطر السيرم نكناثيا وين السيرم كيت واشو لينا ديجا محبس كي اسكي توطفن ديال الباطل إلا قاسير مديلي خاص هكا قسيح تسواث باشا نكني سورتو اللايف كين العربانة ثيرثن تيواشولين ذي محبس وقاد سميسي قدش نفاش تاقي إلا قاكني أني لي سميس ديمي كي محبساكي يتواشولين سن الور إلا قاسير مديلي إلا قا عنادني ذاكي هذا سجوجي مسقالة كنا سيرا من القلاون كمذانا ماشا غدا غاني لقديش خاطر نسير من واحد سكان ولا قرا إلا قلقديش خاطر وين يسارمن وين يسارم باش هذا يوضع الكرا إلا قد يقدش وسي الله لقديش هذاكي ذوي قاديك لقا نخدم ولا غاساكي لا بيتيسيوني اوني ا 307 بيرسون قلا ذاكي اوني ا 59 بيرسون دو الكا وزايغارا اسكو امشي لا ذاكي اون ا سيني لا بيتيسيون كو دي 59 بيرسون ذاكي موت ستنيا مرا اي غاوت ستنيا مرا اونكور خاطر ولا شاشا يقاد مذان باش هادي ستنيا لا بيتيسيون هادي تزوارا تزمر تسرسد اسمي لو فري نوينيك من بعد تسرسد انونيم نا تسرسد ان بسودو تسرسد اسم النظام الماضي واش وزران يانا لا بيتيسيون هادي إلا ريست دو بيرسون كي اون اكسي لا بيتيسيون با بلوس الور سيرما كنية تسنيم خاطر قلا ثورا ماشي تاسك كسكنيت كماسا مي باش تنرثل 307 بيرسون اي لو بوت سي 5000 بيرسون نبغى نخدم sur la communauté c'est bien d'aller voir avec tous les amis les collègues tout ça il faut faire le tour et il faut les appeler aussi إلا كنخدم القديش هكي خاطر مو نخدم على القديش هكي إمدا نستهزاين إمدا نفتشون إمدا شغلين إلا كنساولي مدانكي باش تسيني لا بيتيسيون il faut faire des appels لعنيثن ونساولا ثيم دوكان وقاد تسنهم لي كوليغ تو سا هاونتي دي سنين وكي ثاقي تستنيم ديجا خونوي اباري سي ديلارجير سميتو تور دو سميت لو سيركل كان ديجا سي لي زامي لا فامي بي لي كوليغ فوالا اون فوا ك نبود لي سيناتور هاكي la prochaine étape c'est d'élargir encore plus c'est d'aller avec soit une tablette une pancarte dans les rues, les places publiques, les bouches de métro, avec les de faire signer le rachi, la pétition. Et je vous assure qu'on aura des signatures un peu partout. Mais là, il y a des Américains, des Américains, des Français, partout, ils peuvent faire un truc, un volontariat de 2 heures, 3 heures, et on peut ramener des... On a l'envers le travail, on a Mad Noël, l'affaire se signée. Au moins chaque jour, on essaie d'avoir minimum 1 ou 2 signatures. Alors, mais c'est possible. Alors, un petit effort de la faire signer. Il a un ethnon. Le chiffre n'est 5000 personnes, il faut l'atteindre. Il faut l'atteindre coûte qui coûte. Et une fois qu'il y a 5000 personnes, c'est là l'effet de la pétition il est importante. Voilà, il est importante parce qu'elle aura son poids, parce que 5000 personnes, c'est pas un nombre à ignorer. Et puis là, on peut aller avec la pétition égale les Nations Unies, Amnesty International, toutes les organisations humanitaires, plus l'Union Européenne. La limite n'a pas de limite, c'est-à-dire même les représentants locaux qui ont la pression un peu partout. Voilà. Il a que les 5000 personnes, il faut les atteindre. Et aussi la famille, les enfants, aussi avec leurs emails, ils peuvent mettre d'autres noms, des pseudos. Mais c'est important que tu aies la pétition. Il y en a le plus tôt possible. Voilà.
ثاني نشوف غادينا بارابور رابيتيسيون ثوا شولين محباس نزرع كني تكمل ثم هرساينس تكملين فلاسن قلا ثمان سن يلاس قلا نتسنا كني باش كني او موان ثغر ندفع شاك جور يفو موان بارطاجي لا سميس une photo d'un prisonnier d'écrire quelque chose sur la personne خاطرني une fois que حصوت كان ثوا شولتي سادي وين ثوا لفتني نميس ثورا مدامو ان ميساج محبوسني sincèrement ça va leur donner du courage d'affronter وكل ثقيل الفترة جاي تعدي الفلاسن خاطر إلا قاتد نسلسو إلا قاهن لي نسمكتاي إلا قارث نتسو يلا سكا إي جوستومون السري ذاكي العربان ثيارثن دايرة السلمي غاطاس التصويد إلا يستفير السري ذاكي وإذا قد شنا خاطرا وهنا كنت شمع ثي محبسة جات تخسي خاطرا ذواقي أسني تاكن السيرما أسني تاكن وسي تزمرت إثواشوليناكي باش كني أتقابل أنت تسواناكي حارسن ألورا قلار ثمن إلا قدنا في سفرنا ويذ سكرب وناخم من أكسيون سورتو محبس إلا يفو لونكوراجي أن نابورت كيل أكسيون أنا ويتي دي خدمن أو إذا كان في الدرواسن باش كنا تصوتي غالي فوالا ثاني مرثون دجا ولا دزي هكا شويه سورفتي حميت كي كاين تستفا لا تليفوني نو خسر حميت فيديو ولا قاعد الورا او دجا صوض ينادي مسلم فوالا ثاني مرثون مازال شنو كيف ضربات سلمنا ولا أزولان سلاك دايما سلاك أزولان محنا با écoute sincèrement مي لا أنا كنخدم يلها سي فراك يلها مي إذا شولين كارنا سي كوم سي إن ريونيون داخل تجمعات ولا تواقي ترى ميساج وين كاين ولا ترى ميساج الواقي ايش يا حبيبي سياضة يمكن يعرفوا يديهم بريفي ثم فين كان داخل الحاب صح اتفاضل ليفاز سانسيرمون يومين راه ثمان سن يسون كوندانيامون يومين راه ثمان سن اثنان تقال سواف الوردين نسن الرون نسن يكوت سانسيرمون ماشي ويديرون هذاكا هذا خيما يسقسا سانسيرمون ما دري الله فيديون هذا الله فيديون باغ اكزومبل انا يا با تسي مي ذاكي راه كنزرف اغتوري تواشورين الا واحد يسمو قرن الا واحد يسوارين انا خمشي طاح القدار هكا انا خمشي طاح الحارمه يمنا مقرا ما تجينيش انا خمشي طاح الحارمه يمنا ولا تقول دينك كيف كذنا غانا شنو كنا نتنا غالا ديجا سي فريك إرهاماتنا غالا نتنا صح غاضنا نعوث مثلنا إلا هاي شبح شغلي وقيرنا فلاس نتنا باسكو غالا مثلنا ندير حباس الورينا في مورا النصان هكا يشبح مي يرق اما كاد نلقى إلا قد نفكر كل يوم ندير فيك بروبوزيسيون تفكر أمك تعاونض أمك كي دير سوليسيون باسكو غا ذاكي اوني اونفيرمي ما من نكوني ديما حباس ما من نكوني نتحوز لا سوليسيون ماشي مسكين ذا محبوسني كان هكا ماشي ذا مكرفني كان سي با لي زوطور انا نوطاجني كان ما إلا نقصر ما إلا نهضرت سي با افوار انا في لاميليوراسيون با افوار انا في لازم كيتقارن لنا في انا فونسي في تو وي شدنا نفر ذاكي اي انا كي سانسيرمون تبع لي لايف بيان صافي مقاد تسنى اللايف تسنى اللايف صافي دا توجور هاد نقال خداني رانا معليش مازال ذا خدايت اللي معليش الى هناك تا با بلاص يسي شو سلام كانك ذاكي ما ظهرت رقم نكبي نكيد رقم نكين معليش نكيد رقم نكين معليش
أماريما ثلاث عرميث أماريما ثلاث عرميث سن لي ريزو سوسيو أدا في ميس أيتنغ أفيكتينس أبا دا فيون أفي تارجم سيمس أيا لما من نتا يتنغ أفيكتينيا هي مثلا نقدر قانا كي العقل وقولوا سي فاسيل دانسولتي سانسيرمون سي فاسيل دانسولتي أنا أشي يوار باش نفنو باش نبغي نفنو نكون نبغي نفنو واخا نبغي نفنو ثمورث هكا اللي ضحي دار كيما تحط السكر ضحي دار كيما انزل السكر كوع إن كي ثرقا قري سويها بيان مي جو ريسبكت سوا باسكو غادني محبساكي سوا باسكو يسمع خمال بليزيرينو هكا يمخالف إلا سانسيرمون إلا أنا اللي ثلاث ما مساقط مثلا اش نحوس ذاكي سي دي بروبوزيسيون دونا ديفكن فيكتي ونا ديفكن لا سوليسيون شنو قيمت ذاك نتسنى تنخدم فينا في ولا شو قلنا الخير باكي ولا شو قلنا الخير باكي ولا شو قلنا الخير باكي كيكون كدينا ولا الخير باكي يبنى خميس يا ربي الروس بيان صافي دير ثم تقبيليت ذاكي ترجو ثم تقبيليت ضخمين بغا نبنو الثمور نبغا نبنو أبا تسروالنا ألوغ لا أنا ونصاغيت واكينا تنسارمون وين ورا الشوط وراك الشوط ذاك معزيزن نو خط تبا الضوء تساوى البلاصيك ذاكي باسكو غا ثرو كي نكون كيما نهضر كان باش نصوت تيكسينا على صوتين مي دخلنا نتوقع راح إلا كنت فهم المشوار هذي سي فاسيل on fait un échange d'insultes مي نحوج يرجزن كي سانسيرمون هذه الكومباقلي ذاكي اي باغ اكزومبل شي زعما كيلقى راسو كيف ما خلاص بدلت انا نبيع لهم غبره تما نبيع لهم غبره سي لا ريان دي تو فوالا انكي باغ اكزومبل انكي الحاجه بنيت لو كومبا يتوين ثلاث زرا هذا هذا في شيا سويلا هكا وحفظ معاك سويلا مي الحاجه باغ اكزومبل ليستواري تو الحاجه البوليتيك تسينغارا j'arrive d'apprendre je viens d'apprendre mais من الحاجه السبور يتوين سويلا يا با تسوسي كل يوم ندير في الناس اسيدي محبسنا إلا قرا نقول شي طاح فيما فينا ما من كي ذا محبوس ما كيما صافي طون كي ثوالا ما كذا محبوس إلا قثر انت ديفيسي لو سوجي إلا قف سي فري كو إلا قالنا تجمعت زعما نخدم كاين لا سي كوم سي تجمعت المزاف ميزرا كدوارنا كاين الدوموندي نسمح هكا مي ان تروك يراق اشاك فوا كون في ان لايف يراق اون افونس ا 5% هكا باش نلحق اشاك فوا ما نخدم اللايف سورتو الكوليكتيف زعما درا كاع اللايف صخار ضخمه كي نديرو مي ذاكي جي با ضوا لير اشاك فوا يفو كو نافونس ا 5% يراق انواليث اثمثنا في سماثينا باسكو غاما نقارب ذا يثمثنو كاين لا كون باغ اكزومبل كاع إذا كي بغا كوا كل مسافر كي ذاكي سيك ثرو كي زعما قريبه خداميتو كون تحصرها واش دي حوسنت لي مي زاكو المثا اطاس ديال غوري سي فري كاين سازر كان يناثي يسوا ثمين ديال مي ما عريش يلا كل يوم يسافوين ما عريش بري يلا قناف باش نديباسي ثوك ينا في الشوار يقول معنا لا إلا قاني يعني ثماثن يفوت باسكو غا نكوني فريمون اوني سودي بيان جو باس لا باوليزم سوا با تسوسي إلا قاني ريث ديما ننتظم بورانا وهذا حبيب عرف فيه ماس ثماثن كاين لا ثنميرثن وانا سباكو ولا شو يعني ندير ثنميرثن أنا مرثى مسار صغير
غير يعقوب ما ديالي معقوب يعقوب سي لا بروميير فوا نسمع الصوتيس اما سي يعقوب ازو فلي ازو لونسيان هو يعقوب هو ما سي يعقوب يستفارع يما مازال علاش ديالنا كسر غير ميلوني فانا هذه مسليه هذه مسليه ونتسلو لا سلام فوالا تتفاصيل عندنا مصاص خص ولاد الكيس سانسيرمون كيما دير على الكوليكتيف الأربعة ثلاثين يعرقية وين الدنيا فريمون يعرقية فريمون وين الدنيا مرسف هاكا الدنيا كان إيوات مثلا غادي صدفرنا هذا عرضنا هذا ستنينا بيتيسيون السنارة إلا يون ديك كاع النميرو يمسكا أسيمل خاطر مساعة قبيليين السنارة وغرانا ولا نارا وغرانا إلا قا صوضا تيغرينا غيوليا إلا قا كيبغي يخدم السريدات لا بيتيسيون ياكي قتلي سواطاس خاطر ساعة غازالي صدام قرا لا بيتيسيون إلا قودي السنة تسفاهمن داش دازال داش داوي داش الفايدة داوي داينا داوي سواطاس إوا كان دريني كون نسبقو بعير ذاك نديرو باطل روح نوات مثلنا وكنا نسني سنا الجناس لي بيتيسيون ياكي إلا قا تساعدين كاين يونر كاين في كاس مامي برانيين ستنيات ماشي لي قبيليين في كاس برانيين السنة ستنيات صحكو غاسنا كاس ديال تقدراني الأربعة ثلاثين لي برانيين دي فرانسيسيين ستنيات كاسنين على قبيل أشو خونويا وتسنى مالا أشو تيطفان أشو تسمو زبوسم زعما عندنا كريوت نتمو ليك وين درنا كاين كوليكتيف أربعة ثلاثين بارابور للسينيالمون تتساعد ستيوريتي كيما تسكن حصان كاين ما إلا غلط سيرفيا خدمات تا فيديو سويا نتا زي 18 نايف و500 قمدان خدمات فيديو في الكوليكتيف الأربعة ثلاثين وكتساعد ثيوري ودي يخدم السريدات ودي تسالين وكنا كوسنا الخميس نزور ديال الكوليكتيف قدنا منايث كداكي وكنا نرد تسفيني عداون وكادرين نقلا من دوكل ميش كادا كان تيغرينو تروح ريا عداون دي عداون دي نجمع صوت سرداكي ويمدو في غطاس لي سينيورمون الوغ كنشكر عويد يخدم لكم بابوتي الماكسيموم قدها في اللسن صوت 130 ملي جام مسالمة في الخميس اللي تدون اللي داع سل الجهة نخمو كسل جهتنا وساعد تيغري مالوريزمون ساكين كاين يون جلي بلوكي كي جلام بوكو مي جلي بلوكي سي كوم سا تسوعان دقيق الصح جلام جلي سوتيان اسمي اثيو جلي سوتونو افون مي مالوريزمون لو سوتيان فينالمون العباد حمين كانت من حمين كان السوتيان يمان مسمى السيناريو الستينين ويا النظام سا سي مون بوين دو فيو جو دي جو لاسيوم فوالا الوغ انا كدينا مثلا عرسقي دي فوا بوتيتر اوسي ميم العباد يبدا كاع بوتيتر دي الكاس تقارن تقبيليت فينالمون بوتيتر دخلنا غير لا يغيسيا دخلنا غير لو ميكروب دخلنا يغسل كان الوغ اما سقد فينا فوالا اما سقي غاد فينا لأن كان دينا وكدنا كاج دي بلوكي بارطاجي راس الله يبني جي في كوم كوا إلا فو مي تولا غارا مي با داكي ني ان جيم ني ان بارطاج ني إلا فو مي فوالا إلا فو مي إلا ايفيتي الوغ ديك العباد ميديش في الدين وسجل مي لو لايف يبا ساعة تخمر اللايف تخمر تجميد خاطر تجميد الهاجة تجميد مادام يقد الشاني ولدي تسالينا كديا حضر داكي داير دايما تخدم وثمتنا تخدم دي واش كاين ان بون ميساج كاع ساعه ميساج يودي يسولنا كاع كاع مثلا في الكوليكتيف لا ولا ثلاثه il faut partager واش كافيا تمغلي لايك حملا السلعه ماري سانسيرمون جي ديكوفرير يسمسلاي كرزان اما كدينا لو الناس سي تعدي هذا مازيغا مناي يدين بان يغران نكون كاع قبيلي كان ونتيو ماري من ونغرارا وشي مارا هي شي مارا مسارا لا من القرايه ياك دارو لنا سوا داك الغرام زورتي مغبان زز كاع تسواق دينا دخلنا في اللون ونسالم لا تيوري ديال خاطر اون جينيرال لا تيوري نهضرك مي الا كنروح لي براتيك الا قادر غادي نسقط الشرق دي شي لهان لي زاكسيون الا كنصاد تيغرين يمكن نبدا نسبل يمكن غتصيب دي كونتاكتين لانني تكادر الكوليكتيف لافانا ديالها كون ميم سي ان بلوس ما نخمم حتى فيديوهات سلان ثلاثة من تحوزات نتمساي تبغى نتكنفس المعاونة دايرين لها
فوالا ما ساعدي خاص 18 مدن إتيويان في فيديوز اللي هاد بلان 3 مدن ديجا إيديال دايرين ديجا سي بوكو سي بلوز امبورطون توجور تدريب سي لانيير دو كير كنلقاو نستقبالي في صديق فوس تاعكم تزاينت تفسيس كل يوم يزمنا ديومي ونشكر عسير منا يعني يبدا فرحة مردنا عسير منا يبدا لك يسير منا يا عبد الله غير سمح لي بزاف والله غير عليك والله غير راني شوف دوكا راني في باب الواد راني في واحد شهور ونقضي راني يعقوب زعما راك زعما ميكرو يما إلا متظبط كريم لنا غازوف ليك السلامة سي كريم بعدا بدا نخدم السريرات هكا مادالنا ميجيش لو زونكوراج نتيني سانسيرمون كريم ومري مزيان هاكون يخدم لي اللايف كلها يبا ساعات اللي دارو هاكا كيا تما ديكونفي وي ناض نخدم على الماتش تما باش نخدم الماتش مي خدمة اللايف اولا لي 38 بيرسون ترجعوا كمي دفعوا كنخدم الماتش اللي كان كسن لي سينيالمون مي اوطون كي مازال صعب لعيبه ديال الكاست لي جون دو كاست زعما راه كمي دافع فوالا تجي بون مومون شي غادي مثلا مي اكني تبغي راه ما بغا تخمر الله تصب لك وكاين ديال الكاست يمدني دي صلافارون دو ديك ميس صلافارون ودني لي وكنا دابون لنا ارغورم يمكن نروح انا ما ما إلا تبغى تعاود يا با سوسي الوغ جو ديسون ما با بروبليم جو ديسون جو فيغ اللايف إلا بقات تصب لك مثلا إلا انك هادي الكاس تبرا هاد نوال هاد المسلا ما ساعة الوقت بيسك تبغى تخمر سيري جو سي تقيم الله يما كوم على ما مينوي اون اسبيرون والله ندير لي تفرغ في القبيله ما كيسني الناس البرميل ولا عمر يتفرغ ولا راق ليك سكوات جي ريسك يتسلل مدن لا بوليس لا حالنا راه سي على كارت بروفيسيوناليزم يتكسن مي اولا مزيانه اي نخدم دروس سي با ان جوستيفيكاتيف مي سي لا رياليتي ما راه شحال تخمم عليا ماني وقر غاس غير ويسعان فريمون الحراره وإذا راه يسونكوراجيني نخص الحاجة كاين ولا مثلا يسيس باك لي ياك على سنة موسى ونجنري مثلا دمسلايين باي جالسين بين تسفرون ابري ما نكزم مع ميكرو تشحن إلا قارن تشحن مثلا تشحن كاع شكا والله غير شحال دينا واش تحاول هذا نلقى با بروبليم مي ديك واخا ما كاين إلا قارن الصبوت ما تخمع اللايف ما تصب داك ودي لان الكاست افيد معاك مدافع وكنخمم اللاعب وكان بطوطين يبدا نكسل السينيال موايك تنميرتنا C'est-à-dire qu'on va tous descendre, c'est ça. On va descendre à un match بعد النوال. C'est ça, non? خمت كان ميساج الكوليكتيف إلى نيثنون. اسكي راقا نفعو كلي؟ الكوليكتيف. اسكي راقا نصبو كلي باش تخمم ماتش هادو غالم؟ C'est ça, non? غنصبو كليا؟ وي. اوكي داكور. الوغ وقادي لاني الكاست يعقوب باكلي لاني ثنون صوبت كان من بعد النسي تنميرثنو.
فوالا لي كوليكتيف فوالا يا سمعتي سمعتين. لا فوتو ياكي ودي ديس لافار لا فوتو ياكي سي لا بيتيسيون. أرجوك أنا كي نلعب الجو إلا قد خدم هاكا وقد كا البطوات هيا فوالا الكوليكتيف مش كتوايا صعيب أكسبتي فوالا أكسبتي ودي لان الكوليكتيف لاربانات يرثن بابوتي ثلاث مثل ونسانا كدوات ديافك فوالا الكوليكتيف لاربانات يرثن قتل قدر ثلاث مثل دو قرا دي جمعان ودي لان داك بابوتيت ودي يابونين راد قويدة كذا قمدوكا دي وضحنا يابونين الكونتيكي ودي لان دي الغرفة 3 أورو محبسنا ونزمرن هذا ديابوني إلا قد سلمت صغار سيدنا سعد لي كونداني عمر حوايجنا ودي لان ديال الكوليكتيف لاربانات يرثن بابوتيت ماكسيموم ديجا ولا شحال يصاوب 130,000 جان سي لا بروميير فوا يصاوب 130,000 جان تشكر ودي ساكن كاين كويدي دي ساكن كدوثن تسكا شحال هيك تخدم على اللايف دباري كدوثن قطناوي ورسا غير شي زمر هذا ولا الكوليكتيف لاربانات ثلاثا السلامات تفتح تكتب وراء ثروة الحلال خاطر مورا مقران ثروة الحلال يدان دي الحق إلى وقت كذا يعني مورا مقران دي زوالين يقلان مي دي زوالين الصح زوالين جميع زوالي السند شو إذا القيمة نديرو زعما تصمتو دركاز الكوليكتيف هذا كيف مثلا ولتي ولا انا يابوني عرس زعما ما تفهم سي صغورين تروح مع عرس كان تروحهم كليكيت كان في الكونتيكي ابوني ثم سويفي يخدم لي اللايف شاك الخميس 20 توريك بدو لي اللايف دينس ني غاوند داك الفيديو سدني بدا في غمدان يخدم لي اللايف الى مومو يخدم الكوليكتيف لاربانات يرثن يتمسلا يدا في لي كونداني عمر لاربانات يرثن ما يدا يقيم دي اللايف ينس يجا اللايف ينس يلحو الكوليكتيف ومامطو يخدم اللايف كاين يسي من دادي وش دارا دي جي با كونفيونس عليه تبان ندسكي مثلا يعبرني ممكن نساعد أذماون تبان نكون استثمرت القبائل وندي كنو دميس يقرز وندي كنا رادميس يقرز والكثا قندي تسكن رادميس والكثا قندي كنو دميس شايف كديون ودميس تصيدي قارن تبغى تسوي ذا يد ولا شو غادي كاين كودنا الحاله ولكن ما كيسير الناس كثمية تقول باش العيار وفنان يقول سلاوي بس اللايف يوثي دوث مثلا تصرو ما تقشيش هذا الطاوله الصيغه يعني ويجي قرو ولا الانسان ورسانا راه ولا شو نتكلف الناس ويجي تصغبنا ريم حبس كاين دي كونداني امور صافي وث مثلا قد يخدم السري ذات يمس كونداني امور يمس نطوطا قد يخدم السري ذات سيتا كونداني امور صافي نتسلسل في اللسن وكان ستيا تبان لنا كويس مثلا نكون ديما تبان الساقي الى الكوليكتيف لاربعة مثلا غورا يمكن اذا غربي صداش اذا غربي يتسي فيه هو غربي ميس نتفاميت الونيس تخيلك ثاني مش تنقرض الونيس تخيلك سلام من لا كانش مرولي وذا ما يلوث من لا كيكا ساعه غنتيستير لكيني ولا كلام داني زمان ديال امبليسيت قبيليت ابوني على الكونتيكي تخيلك 3 أورو بار موا يتمثل ابوني على الكونتيكي الكوليكتيف لاربعة ابوني شي يعطسني كدثني ويكيت شي يعثروي النظام والثمن ثروي يخدم السريدة في قبيلي ثسن شيا ما لاوني بغانا ذا شيا هذا شيا على الكوليكتيف لاربعة الان نتساوي حوايج الان نتلقى تعقبل الرزان تنيا نلحون الرزان تنيا نخدم اللي مارش خدم اللي قريب الأربعة ثلاثة اللي ساعة قد أدسلن بلي ما تشوف حال سنين وموا ان سوتيان أخذ الخزار تخيلوا ثلاث مثلا في السنة فوالا أمور أثاه ونساء زرا غير السن غير شغل لاقي لبوكس كوين تسامك شي تسيد الكوليكتيف الأربعة ثلاثة مثلا شي لا تسيد بابوتيت الماكسيموم الكوليكتيف دا سيني عشاك فوا ما صار دي سانيالمون صوبك ودينا ندير الكاست إسايا تلعبض أكاكيا نكش جو كونساي كوليكتيف لاربعة ثلاثة خدم كسواس خدم لا بوز خدم ان شونسون
مش كاينه تصنع شي تخمم ان شاء الله اتلعبوا لعب ويض نظن وندي قبل نلعب عطاسي قال لي لا خين تشوف الا انا طلع انا العب ولتما خدم 2 ماتش بار لايف اشاك فوا 2 ماتش بار لايف نكرك موصين او ثما العب لك من لي ماتش وتساعد التغري ودفض ادفض اثليسا ودفض وإذا لان تكركس وكاكيا أمزرويا ديالو أرزت في اللمع الكل تنميرت فوالا مواضد لأنو أماتش طرف حضية روسا كطرف طرف تنميرت وإذا لان كذا الكونتينو كمان بابوتين قلتها في الأول وتنميرت تنقرتي وإذا لان الكوليكتيف الأربعة ثلاثة أقلا غادي 24 يدنا ما إلا فغادي الله يبقي واكشم تاكل الله يبقي كنا رجعو تسخيلوت قلا 22 بيرسون راح تاكل الكونتاكي أيما نقيم حيما قيم عند وحدي تسخيلوت هي 3 أقلا غادي 23 هي أقلا 24 راح ثار الكونت الأربعة ثلاثة سيبوبلي ودي وفن هكا وكيما قال هي دروس نخدم دروس الكوليكتيف وغادي تسلي ما غوري هي ودنا من يرتاكو ذاك يصبت إلى علينا تخيلوا لقيت طمطر تخيلوا رحت سمور تسلي في الكونتاكي عندنا منيه ذاك تنكفو 12 أي مثلا ميرت على نسمي وسالي الداغيلس إلى أنا يما أول تما الداغيلس هادي المسلاي بارمي لي برايا دي مزورة الذي لقيت بومو دي المسلاي راه في كاس أول الداغيلس لا حلو هزل الحلو على حلو الكوليكتيف الأربعة ثلاثة راه 5 سيفيت شنو والله يبقي أدري مني لك بدينا تخيلوت يا تخيلوت وذا يسخر دارنا وذا يدلس لقرنا شحال تخيلوت ومرينا غادي عليه تخيلوت يا تخيلوت تساقي من قامص من دارتي يقول يونا دي سيفي وندي تسينا القصد ديالي وكان كانوا ذا بويا ندو كلهم ساعة قمات وقلا ذا أما سوى ولا ما سلقديش وسين هذا إن السين قداف لكن السين اللي في كيدا السقسين كليني هذا شو راح باش تحفظ القديش مثلا القديش قد تساقي مكة هذه لا يدون ولا الكلين أنا حلو حد في الكلمة هي أقلا 23 راح الكونتاكي الخطر كاد حفص عسيري ذاكي يدنا إنه أما تشوف معايا أيام كنا خدم لما شو نظام أمي والسين هراك رافونش حق رافونش هيا اكسبتي وثما اكسبتي فوالا بابوتي ثلاث مثل ما منك حوايج اشطح لي الجميع 26 يدنا تاني ميرتا في حلاوي بحال ويلي بصح تسرولو الناس ويلي ما تسرولو الناس اش كاين دارو الناس اش كاين دارو الناس القبايل السيرفيس بود غاسمتي في سفني سنقر وكالي هو تسالي على قبيل السيرفيس السريداتينو سيرتو ذي مسن ونسن على معليش يرلو يقدنيا إلا قيات مع تستمثيل إلا قد سينيالية من العباد وتسكتر ولي ومدناكيا وتسكتر ومدناكيا إلا قاعد تقرب مدن واحد اللي على ولنا وصلنا السيناريو الكل نكسنا 10 كسنا 10 واحد يسن 5 واحد يسن والواد الفول السينيالية مدناكيا السينيال مو إلا قاعد نخدم هذا وانا غير سينيالين إلا قاعد من السينيالين كلي فو السينيالين مثلا ميكي نحن السينيالين نكون على السينيالين وانا حامي مثل ما تسمعتين غير يقدش ولا مثلا الكوليكتيف الأربعة ثلاثة رحت الكوليكتيف الأربعة ثلاثة نقلو هذه 16 هنا ثاني ميرتي وذاك الجراحان ثاني ميرتي مقروتي وذاك الجراحان أيا قبيلي موحد رحت الكوليكتيف الأربعة ثلاثة خدمت السيدي وراه تم كل خميس يخدم لي لايف 20 ذو ثم تنعود تمسير سويني من زمرة أنجر نسمعها وانا كبير وثاني مرتنو فوالا ليش يمكن الأربعة ثلاثة أيا بابوتيت قول شحال يدير مثلا أيا بابوتيت انكور دروس بابوتيت مثلا لونيس المرتة لونيس أنا مازالت الساعة مع الكوليكتيف كاع مازالت الساعة قيمت لي السنة الوالسة تيواشولي الأربعة ثلاثة في اللي عاد يتسوالين أو اللي عاد يتسوالين أقلا ذاك يدون ساعة ديت تيغري محباسين ساعة مقارن يقبيلين اللي حاضر اسم حسن الدوية الجزائر مع كل شفشايين مع وكل نجا كنا كل نجارة
وكن جارة وكن جارة نزوري كن ولي مزورة أفتواش ولينا لا هذا كون ولي مزورة أفتواش ولينا لا أين ضروري يتواش ولينا ونكون وضروري يتواش ولينا لا قلا ذاكي ديال الغربة نعودي نندي تموت ديال جامي تسمكن جامي دخل يسون يسيت بوثي غرا الانترناسيونال سيسون زخوت أمزرو يوراكن أي محبس اللي كونداني أمور سيسون يسيت بوض الباطل كيفان الباطل طبعا تريد كونداني أمور أفيون ولدنا في السلوي أن تسوغ شحال عندنا 400 بوديار غادي مدرن يقول داني مشطح اللوفانات تيلمزيين تيمغارين يغرسيون إيجرنا تجورنا غزمورنا الفاكينا أكو يمسا صرنا مي أدنا حيو أدنا نكر أقبالي كان تنميرت يا جماعة تنميرت ونثنا لعبان كذا كوليكتيف لاروانا ثلاثنا أيا لجمعية مثلا أين يدفك ما كنت أثر أخذ قرغم تديال لا سوي ديس لافار أين يدشيام ذيك دوتن تكاثن الكوليكتيف لاروا نثيرة فرحة تصل الكوليكتيف لاروا نثيرة توجور مكنا ونتقرا لا بيتيسيون سنيت 3 سنوات هي وثلاث ساقيا نحدوش الزلال إن كونتينو صراحة مع لا فوتو البروفيلينو هذا في الملل يعني سي لا بيتيسيون مارس اليوم لا بيتيسيون وراه تسم توجور دو كونفيرمي لي ميل دو كونفيرماسيون صراحة مع لي ميل نون أو نمشي على لي ميل وكاس كونفيرمي أبري لا بيتيسيون الأمريكان أتسهل نخدم سي الكوليكتيف لاربعة ثلاثة أستابين دي جوجل HTTPS صنف القيضين سيني عوزن اسمه سلكني عوزن كاع مدام الو شيري كوكو s'appelle comment les trucs là? Celui de la pétition, les barres là. Les slash. Comment? Slash. Comment? Slash. Les slash, voilà, slash, تنمير تنسينا alors des Google HTTPS 2./2/ après GQR point après SH après yon slash DGD après le E ني غتخمم ماجيسكول أو ندير لا بيتيسيون الأمريكان ستنيت تايثما أتستناتين تخلوت إلا قد ستنيين بالوجه فلنا أتمستنيين إلا قد غتساعد ما كنت غري اللي ريزوسيو الوجه الصح إبا تنمير هاد نوغيثا كويس مثلا خير هذا 15 إلا تملي لي في الكوليكتيف لاروانا تيران رحت ثيات مثلا رحت أتستنات رحت قلاد 14 كان يد نقيم رحت تخلوت أبردنا نيت ديال الكاس ونيفال ديسادي تاغريس أيا تما تستناتين هاد نوغيثا الكوليكتيف لاروانا ثلاثة تملي لي ديال الكوليكتيف لاروانا ثلاثة رحت ثيات مثلا روح تلميرت نون خمسة كاتشم ديال الكوليكتيف هكا خمس سيفي أتفهم إركازني غران تيوني غران تسلمي تغراتي أتسلمي واش وليني محبس شو تقارن داش استمرار اللي محبس لنا أتوالي من الحالة غير محبس لنا إلا قليل لي سنة لو كان سوا والو يتمثل سوا والو ونزل الأدي في كذا ريمت الواجب في اللون أنا بيت الكوليكتيف أك مصوبة هو كنا دلمني بدينا هكا كاع إوا كنا نكسا كل سينيالمون يعقوب ويعقوب انا ما ندخلهم انا لا بالي بلي ندخلهم انا لو كان عاود نهبط ولا ما ندخلهم هادي ما تنهبط هبط انا بديت راه يعقوب بدات راه الزول في الاوان الزول يا الكنيز راه غادي يهضر وهما الزول
Même la demande est d'Akhtemara, sans faire exprès, qui dit تلاكيني. اوكي. ولا السنة لا قديمة يعقوب لا قديم السنة ببري لي زاني 2016 السنة توجور لي كومونتير تكاس زلنا القرآن دايور لي موديراتور بي بارتو هذا سي بور سا بنا غايتا زوارا إلا قام تساروت هذا وانتو درتك قال شفوت في اللسن أولا غرونا مثلا توجور في الكوليكتيف توجور في لي زاكسيون في لي سيليسيون هي السوتيان إلا تنقذ أنا كاين كوانا عطيت سي بلوز امبورطون لو سوتيان لي سوليسيون اي لي زاكسيون فوالا فودي كارزني كبودي قدش وثاني ميرتي ويدي يسلم تاع مالكنا في الحسين قال أنا أحد في الناس صافي بليزير تاع غرينا تنبض الكوليكتيف هكايا إلا قا تنستمر إلا قد مني لا كذا هكايا إلا كل يوم هذا يشوفو بلي يا الخميس يتسيلي الكوليكتيف هكايا أما سما لك زول فلاك ولا غوري صافي بليزير شي لا دار أنا ألونسيا أما لك أما لك الزفلون الزول الزول ما يسبقو الزول الزفلون يتمثل الزول فلون ثن ميرث نون الزول كميس تمر في القا أقفون داعقة كان قالونا كيف عقويمة قايمة أيما نصور بسطة ولا غوري اكزاكتومون تنميرتك شتينيا محدوش تنميرتك ولا شنو كتشن فوالا إلا قال لي توجور سور التيران إلا قال نقدرش إلا قال دروت مثلنا الحباس نجد ديال أنا من نوع خاطر من نوع يغلف الحباس يغلف السفرية يغلف الساكريفيس كوطاس كركازون كوطاس تلاوين كيما الناس القبيليين من نوع ذوين عندنا كون شتاكينيا كنسينا الناس هذو كانوا تثذرين ولا غادي ندير لاصال من نوع شوينا غنقران اللي تيموننت نوارف قبيلية هي اليوم زقنا يتنضح الجهاز في الجهاز وإلى ذي الحبس وإلى ذي العزيل وإلى اون كلونديستينيتي كل يوم زقنا كيكتير أمنوا غينيا مشى نسعى الكوراج نسعى لا ديتيرميناسيون تسمبرانت نتاهم رجال وين غزواران خلقان يدي فنان من غينيا الساكين ثمورت القبائل نسعى اون ايكيب فريمون يكوتشين داخل لا دبلوماسيه انترناسيونال نسعى لي زيكيب يكوتشين داخل لومانيتير لا ليكاب دي دروا دلون باغ اكزومبل نسعى لازاروج نسعى طاس ناس يكوتشين إلا كان سوليتير غنفدد فريمون فوس تفوس إوا كان هاد نفكافوذ ديال يوان أين مكس أما ستدريم تما سلا كومونيكاسيون أما سنقديش أما سوا ولا كاكينيا سورتو سور لي ريزو سوسيو إوا كان ندوث غارزنات ومن بعد بارابور على المحفاش لنا ورجين ديوزكسن والجين نشرح يعني كنا نتفرج كمان نسعى الكازين سلاوينا الكوميتينا الكوليكتيف كتشان الكوليكتيف رشينا كتشان نفجد على ورث مثلا السلام عليكم لا سوليداريتي ذومن يعني هنا تينا يرزم الخوف اكين ديال وذا مع السلام سباتلير ذي ثمورت ان يقبليين غاف سلمرتك ما حدوش او ولا روحوا نتعطلوا في الاول هذه يديروا غرفه قبيليه ذيث اليوم امنوا لنا اذا كسوينا غتشيل اليوم بعد كرسل لي كنيا نكنيا ذمنو ذفريد اقلع دخل chacun assume sa responsabilité devant l'histoire de la Kabylie. Vive la Kabylie et qu'il y ait محباش يتنمرتنونا وراسق الشينا تشين ديك نفوذ يوم النوم تنمرتنونا ولا عرون
ثاني مرت سنقرط أمس ملك حد فلك سيرم تجوري لا عاوي سيرم تجوري لا وثاني مرت كاب ويدي قدشن سيرتو لا جيوبوليتيك الانترناسيونال زرا داك الجن وقت نسنونا نثني نقدم ما كاين الناس ماشي شي ديش قال اي غادي نبغى ندير قزنا طلبنا تكاسل تبغس تقبيني تشوف لسن امزروي اذن كنا تيارو تشجرو برا تيارو نخدم يعني من زمر ذا الوجه فلانا يلي يوني زمر تدياوي باسطاي ما باسطا قاس مازال ما سبل قاس زولا ما سبل قاس بنديل ما سبل قاس أزول زلال سلام عليك أزولك فلو نزول ايثما ايثما كان يدير سور فيس يلين باسكو ولا الميساج هناك مي يصب اللايف ينوزر عليك واش مي يصب دونك جي كاين كي صب كاين راح نردين اي مد فير واروريك ياكل دعوة السومي ما حبس اكي صرواك تبدا حبس الله ممكن نضع لي ضغط كذا فلوس نتانا لتولاش اكتفي دوك سير نزل الى صبطي له لايف ما وثمين غانا كاين يروح غندفير روح على السيزيام صوص نفير من تليفونك روح عند روحي نو صار روحي محبس بلوك تشاك لوبسيون ني تيرميني اللايف فقدر سورفي لعنايك ولا الميساج هناك سي جوست جي با يو طون مي ولا رفيد فريمون سورفي لا شوف ما صافي بليزير داير مثل غير انا زردنا ام تمام تاك نقارس قبيلي زرد بلي توزع حملاك هناك داروا ناس سوا مضبوط كيحمل ولا غير كما سبق القاسم ما محبس لنا الشك الكوليكتيف كاع نقصد نكافو سنتانات فوالا صافي بليزير ان كيدينا لو كان اللي غادي الكوليكتيف الاربعه ثلاث نوفع كيت اونلاين اي تخم العب عيط كنخمم ماتش يبوس نظن بوركو با الخميس 20 سي باريوريتير الكوليكتيف كاع حوايجنا الا قاني نرتمس ارثمان سن نتسدر داك اللي كوندوني امور كشيني المس بوزكان كنمس مقنع وكادني نو دافو بلي اقنع ديون وقت زمير مارا او تفرق مارا ايوم محبس كاع اللي سنا اللي صغنا اون كلين دوفون او اخبار بانا ثلاثه ماشي واحد سنين لا اولا غير كدا بالقسمين نو ايني دنيا c'est important dans le sens d'un aussi tu fais partie des personnes et persévérant donc de l'air à la pour te jeter des fleurs mais que chez dernier dem zanig et ancien des anciens dwinig et la résistance dwinig il dans la durée donc c'est pour ça aussi qu'à chaque fois je renouvelle la confiance et ça à donc quand les darak qadli naghnsel les réseaux et خاص ماذا قلا هاث nul n'est parfait mais كتشيني ذم ذاني إكسان ساسي إكسحان جامي وجينوك ثفريض يوينك شو دنا لصم تمور ثقفيلي écoute je vais m'arrêter là à ton sujet sinon القضية شاقي je pense c'est le devoir de chacun de nous parce que il a نكمل ثن un élite un existence encore une fois il faut jamais céder le terrain pour les prédateurs le fait que juste je m'adore donc déjà et que on c'est quelque chose de magnifique parce que le sujet donc ça joue dans la sensibilisation c'est pour ça que avant de proposer toute solution et c'est très important à Seguin qu'on insiste sur la sensibilisation il faut pas il a قرات mépriser il a قرات تحقرا parce que c'est comme ça qu'on arrive à convaincre surtout ماذا قلا نسن نسعى امك نزمر نساعد اول ستزدي je pense c'est la meilleure des manières de faire adhérer imdhanen à la cause agui quand je parle de la cause c'est très important qu'on met l'index qu'on appuie où ça fait mal il a قد نسفهم في قبيليا اذا كنا منو غاكا في محبس c'est quelque chose qui fait partie bien sûr du projet de l'indépendance, mais par contre, donc tu n'es pas obligé à être adhérent pour l'indépendance pour que tu défends c'est un devoir de chacun. Tu peux pas t'abriter derrière un voile. Je ne soutiens pas le MAC, c'est une raison pour toi de ne pas soutenir Imhves. Ça passe pas. Trouve-toi une autre excuse.
ماذا لا تساعد اون اوتر اكسكوز فالابل ماشي ذكور ماذا قلدو في دارا تا با دوتر شوا كو دو ريفونديكي نار دو dénoncer نار d'inviter les Taïgiens à leur donner la chance d'avoir à la limite un procès juste. Donc ثاني مير تزل لي لايف كي تخدم هكا وتنحقر ثرا جما تنتحقرن باسكو سا بروف ذاك اون اي لا قلا غدا اون اي توجور لا اون اي فيفون اون اكزيست انكور نسوال توجور دونك اون مانتيان لا فلام اتسان توجور تشعل يعرمرو كانت تنس سمارة تنس السني داين. Donc j'encourage toute personne, toute initiative individuelle, يلا مذانيك ساعة le courage دي فتحان لايف dans le but de sensibiliser إمذانين, faites-le. أزكا. Il faut continuer dans cette lancée. تقيم la pétition لاني مذانيك قد شن derrière tout ça, ils ont donné beaucoup de leur temps, de leurs moyens, de leurs efforts, rien que pour ça. Rien que pour ça, ça mérite une signature. فحلوك ما روح عاد مسلايا في لا سوفرونس et le danger qui guette la survie des otages kabyles. هاث لان وذا ديفغن هاث لي وذا راه يمثن. Donc avant de parler de cette urgence, rien que pour reconnaître l'effort donné par les initiateurs de cette initiative, je pense qu'il y a un mérite derrière. De leur donner une signature. C'est une façon de les encourager à faire encore plus pour la Kabylie. Parce que si on n'adhère pas, c'est une façon de leur casser l'énergie, la motivation et le courage. Et rien que pour l'équipe qui se sont donné les moyens, l'effort. C'est énorme, c'est beaucoup. Donc on doit être reconnaissant. Et la rien que pour ça. Deuxièmement, on sur l'international. Les associations qui défendent les droits de l'être humain en général dans le monde. Donc c'est une raison de plus. Faisons leur confiance. Continuons à leur faire confiance. À partir du moment que j'en suis sûr et certain, donc la balle est dans notre camp. Et c'est la moindre des choses à faire. Rien qui est compliqué. Ou l'échec. Rien qui est compliqué. Parce qu'ils sont bienveillants. Ils sont bienveillants dans le sens où ils nous proposent quelque chose qui ne mette pas à risque le peuple kabyle. Rien que pour ça. Leur bienveillance, un d'un demandinaouni de Msakif, sur votre canapé. Chez vous. Même. Anonymement. À quel point dans leur volonté de vous protéger, de vous mettre à l'abri. Soyez logique quand même. En fait, c'est quelqu'un qui te ramène quelque chose sur un plateau d'or. Il s'est donné les moyens jour et nuit. Juste à te tenir, en plus à te tenir sur quelque chose qui est juste. Il a le vatal d'amqa. Parce que tu vas signer quelque chose qui est juste. Donc déjà, tu vas te mettre à signer. Deuxièmement, tu vas contribuer à partager. À partager sur ton compte. Et surtout, il ne faut pas négliger les connaissances islam en dehors du peuple kabyle. Parce que c'est une cause humaine. C'est une cause humaine. N'importe quel être humain, il peut être sensible. J'ai vu qu'il y avait encore une fois un effort d'une personne, de 2 ou 3 personnes qui ont réussi à traduire cet appel dans multiples langues. Donc c'est encore une fois, c'est incroyable. Mais on doit encourager tout ça. Il a قد مثل الثيار إلا كان فرحت سي قبيليين يقدشن. Donc il faut pas négliger le fait de proposer un شتاقين يويدي تسنم dans d'autres communautés, l'Amérique latine, l'Amérique du Nord, l'Europe de l'Est, أشيمينو ثني تمشكي حوايج سوالنا. أشيمينو تمشكي حوايج تفغن دار قرنا غير ما معليش تستني. On peut faire pareil. Et dans ce sens, j'invite qu'il puisse y avoir une organisation d'une journée de sensibilisation. Sur Paris, par exemple, avec des feuilles pour sensibiliser, pour réclamer, dans les gares, dans les arrêts de métro. Pourquoi pas? On n'a rien à perdre.
Mais il n'y a rien qui a été fait dans ce sens. Un درد نفا اللي 15 سيدنا غنتفص لي غار ماجور سور باري نتفص وريق ديفيرونت لونغ سنفكا تغرن بوندون 2 سكوند امشي يجوذن الموند اونتي حبسنا غير نكوني ونسارى لدرواتني نحبس pour les sensibiliser par rapport à ce qui nous arrive. Et on est des humains, Nakhaté. Est-ce qu'on est des humains? On fait partie de la race humaine. Donc, nous aussi, on a le droit de se défendre et de réclamer de l'aide aussi envers d'autres humains. Et il ne faut pas négliger un hashtag. Le voisin, t'as rien à perdre. Fais une proposition. Merci il faut parce qu'il a أطفال الزولي مالك يا سيدي ميرثا مالك ميرسي بور طون كومبليمون يمسلينك ذبح لنا مسن القسم دحونو في الليل لا لقيت شحاف لك سانسيرمون مي ولا شكر صافي بليسير صافي فريمون ان كرون بليسير اكزاكتومون فهذا هو كان واحد معليش ثاني ميرثي بون جو دوموند كومبليسيون بارابور à دينك maintenant في القسم c'est vraiment spécial, hein, parce que quand il y a des actions qui sont organisées par des qu'on connaît, qu'on ne connaît pas obligé, hein, mais rien n'empêche qu'on voit un projet comme ça, et ben, on peut dire beaucoup de choses, hein, on peut dire que voilà, il y a des choses qui ne sont pas faites, il y a des choses qui ne sont pas dans le programme, c'est bien de les rajouter ou d'enlever quelque chose ou de rajouter quelque chose, mais rien n'empêche qu'à chaque fois qu'il y a une proposition pareille, comme la proposition que maintenant le Qassem a fait à l'instant, je suis totalement d'accord avec lui, hein, parce que les gens qui organisent déjà cette pétition, qui ont travaillé sur ce projet, déjà, je rends hommage c'est bien si on a des actions à Guinée, de la société civile, des individus qui vont y aller dans le sens, et ben, ils vont encourager davantage les organisateurs et ils vont faire aussi le travail en tant que militant, parce qu'un militant, c'est quelqu'un qui travaille dans le sens de la sensibilisation 24 sur 24, où il est, un déguila, un dégoujid, il a une opportunité, il a une occasion, يمكن يمسلي في موسونا يمكن يمسلي غاف نقدشنا دواكير يمقارن امانس ها سي كيلكان كي فا فيفر vraiment le combat minute par minute, seconde par seconde, et c'est ça un vrai militant. Hein. Ça veut dire il a des actions à cœur, solidarité, des actions individuelles d'un groupe de Kabyles qui vont faire un travail de sensibilisation. C'est pas obligé d'aller dans l'organisation, c'est vraiment un poids, c'est vraiment un encouragement. Il y a des questions, c'est le métier qui me passe, l'intervention qui est chez Natas, qui est maintenant le passe, la famille révolutionnaire, on est là, et ben, scout, وجي باش كان ديالنا باللي كسلاعد كلي كلاقي وين تنير ميد مصرايا ضافي تكملنا منو سكوت مازال لا هو تقبيلي في النقار سكوت مازال يشوفها مازال تيمس ثاني مرتي كيما في القسم ثاني مرتي كي قبيليين ثاني مرتي سورتو ورشنا لكن دينا مثلا في القسم ديالنا جو تيمون على دير écoutez quelques réseaux sociaux, vas-y, faites des lives, faites des interventions, il faut qu'on soit visible, hein, et présent sur les réseaux sociaux et sur le terrain, en tout cas on est là. Voilà, merci. نبغى ندرس لك مثلا أكرهان يجمع زوف لك أكرهان الناس كسلامي كرهان كيجمع كاين شي على ميتاسيون وي الزولا في الأول ثاني بيرثون مرة فين يدنا ما كي مرة أقرحان نزل ثارقك تقبيلي أقرحان هذا أزرد تقبيلي كلنا فاهمين السوالف ما وين نفهم شوف اسمه من هو قرحان يفهم تقبيلي كنت سيرفيه مش تقبيلي تاع
هيا خطي سرفتي مولود لا كذا نطلع شاد مع النوع اش النيجا الرجال ما جاية عندي قرحة مشكل هيا قرحة ليك سرفي مثلا موقلي بالقشام مثلا غزلال مو قولي لا مثلا اسمح سيدة يا قرحة قرنا اسمح سيدة يا قرحة انا تخيلك مولود راس المعمر لو اش ماس يعني تنقيت سودا ذها ما عاديك ذها موسي خدمة راه ذها هكا غير السمع تقبيلي تبري ما قرحة تنمير خاطر الى الاشي ساعة تنقيت سودا اولا غورك يا قرحة كذا شاد دينا اش هدر نوع لما فهذاك دواء اش فروك انا كذا وشطوع والله رخاص سلام والله بغا نضربها خاص وشطوع اسفر والله ولا كون يقرزن روح يا جماعة روح لا راك يقولوا قال اثنمت كلش شادر نوار نيقون اكو كمثنا مريا عدن يثمثنا مقرن دقي شادر نون anyway اولا غورك اسفلوك مره كتشكو راسو سفروك اشينيا امسك شونس داود خسايد سروال يبغى ديك الشرار انت راجلونك فرحات من المراقد دي ساليا عطاسي نبوب بالرقمات اثنين مثلا غافتيات السقسينا سفاف نوانا افريق الخاليه نوانا دفنا مراحد الخاليه الميغ قرنديت زبوار ثمنو يبرد غا الخلاف اميران ديوة تتشدي الحبس الحراج نفتسينا مثل شمايث جدار مي غادي تدار الشعل القايد يتزايد الله يبارك سلي مشطاش الشعل القايد يتزايد خدميت سلواد يمشاش يعدى نوفمبر ورتفيغني محباس يبض يناير مسدن المواس سبعة يسوفر كل واس البناس أكن يوض الفوار الشيغ يا مغناس سيف ندويار الفوضى فماس رنو الصور وكنا غزر الجناس تاقين الجزائر نزها يا لاس إلا العسكر فلا ذا أساس أي تروحوا يا غوال تيكلتا يداو سروال رميد نقولان ذي في حل نتاقواد لي تريبيونال الحبوس دسناسل نتقدا تروح ذا السفل نغا كي داوين ذك خلال يضران البطاليون ور كيري شوال ننوم الدال فلا محالة بدال وثنا رقاز ديال البطاليون ور كيري شوال تاع كوش تساينو كلال نكوني نشلق بيال اغي سوري في الشريف ملال يمي ولاش تشكال اغي سوري في الشريف ملال اكو عزيز خيال القلر ويدي تهودونا فوق الروينسن شنقريحة يكساك ويدي فنوني في كيسن الطريحة ولا كيد ذا مغبون تصريف الشحان يقويك داميك تبوني في كيك درمين حان في كيك مليون فاحت خمض الفتيحة قيمة 500 خمطة قرمون تاممتي صليحة ما تمايش ارسيك منون ازدي كان ربي يصحى اول ورد ثاني ثاني مرثنون لا نمرت الشام قرطي قرحان زاد اسمك إذا وديك ولا سلام الكوليكتيف لاروانا ثيري في الغراج وسطري ولا شي بس كي خدمت بنفس النقطة ديال الكونتينيك أسفرو ياكي أثنى الزوزر ما تقبلت ما قدها في الليل نمرت ذا سبيس لا خلاص عاد مش شفاك قلنا نقتدك قلنا باسكو لا سبارطاجي هذاك ما نحدوش تشفي راك انا زرع باش واش فيها عقلان صوتيك هو داين عقلان صوتيك قدها في الليل ساسا واضح الكونتينيك تدافع ثنمرت كي يقرا انا ثنمرت تمقرانت تفكير دوال سوازاليس ثنمرت تمقرانت نتقبايليت ان توكا امنو تمرت القبايل كنسوي ديك ذي مذيازن ذوي ذي كتبان ذي شنايين كان فوت تمقران وكنا تدار قبيليتي وكنا تدار لا كولتور كابيل ايبا برافو ثنمرت نون ثنمرت تمقرانت في ذيك ورن صرصة ورن إنه أزلت لك الماء أزول ورن صرصة أزول وزرع راه ما تسلميد نسلك تكسر سكين هذاك الشيء نحدوش اوكي زرع راه شوف راه كي دوبي ما وين كاسينا ثان ميرتيسي ومذيازك يعد
تنمير مس حمد نبدا مسري توجور في الكوليكتيف الأربعة تيرات اللي خدم السريدات كل خميس سارة ما نتسيدي توجور الخميس افان وكي زريع فميه فوالا اسنتل توجور نتنادي لي سوليسيون لي بروبوزيسيون لو سوتيان ابغي لي زاكسيون فوالا. لي سوتيان ثاني كنا قلا نسوتني كي بغينا الحال كنا قلا غير ثمان سنين نتفرجوا كان هذه لنا ويذ يوغين الرباطر هذه لنا ريديس نيم حفاس ريديس نيم كراف ريديس نتواشولين ذاك زمر غادينا نكشوكا ولا شويك زمان ديني الناس ماشي الرباطر يقدران الرباطر فاركان الرباطر ولا شويه يقبلن دونك انك السلامة يا ليون يا ليوث الى قادرين ار ثما ني محبس ار ثما تواشولين سورتو باسكو اين سلا ذاين يغتقارن ذاين غادي يتصورون كيسلم نطارن مليح طاسي قنطارن ما ذيك شميون الحبس اخوتي ميسي تواكس تواشولتيس راوس دي مشطاح تمطوثيس في ماثين et tout ce qui s'ensuit كاين يعني يواري وكنا دمسريغ يعني غاين لان اكزاكتومون سي ان كري جمال زمراك دينيا زمانا كي دارني مطون باسكو ما تواليض اشو الميزيريان دا تعيشين يمدنك ثورا ودن قرارا اش راه تعيشين داخل الحبس سي اوترو شوز باسكو ورا لي غدو بيضن فريمون يسهل شوي لان داخل الحبس امك تواقفن امك كومون يل سون تريتي تو سكي سون سوي دونك جوري مي وكذا كي راكي تروح هناك في الزرمضة في يفوس اسكر بني تحوسني مانيش ذا قبايلية اماكني اولني دينا لو الناس تكرتني ما كان لنوي ذاك برواقية انت تروح الغرس راني تروح تواشولين يعني سات مثلا غاثنا ندير برواقية الى قاتلني دنبكتي دونك نقول مثلا غاثنا ندير حرش غاثنا ندير قليعة غاثنا بالك سبعدنتن دايور سبعدنتن ميم في تواشولين تورا يواكنا تروح القليعة سي تيزي وزو نغ سي الأربعة نغ سكايت واسيف نغ سي ميشيلي نغ تروح تصدر الله محبوسيك ساكوت ديجا شير ساكوت شير ماذا ليسونس كاروس ماذا الغازوال ما الوقت اي تو سكي سون سوي دونك سبعدنتن هكا اي نكوني غير قاتل نرقوله وننا غير قاتل نسمكتين غير قاني جاري ليسنس سكرا بني تحسوني مانيش ذا قبايلي كذاك مدة غادينا في القبايل ما ذوي كذاك أران باش كانت كاثن ديك السن معنا بغانا نكمل أثن مضرن محسوب البطر يضرا ولا نكراي قبايليا سويس أذافو يفاد وتقارن بلي ضرمن ويكذايا محسوب كرنت كراك مذانن ورزريغ ما النيفو سي بي نغ زريغ على شو سهل مثلا رياض مضال des organisations internationales qui sont spécialisées dans les droits de l'homme
spécialisés ماشي les droits de l'homme, les droits humains, c'est les droits humains, qui ont considéré que l'emprisonnement de ces détenus, c'est une incarcération arbitraire. هادي كريون ويسعر النيفوسيو بيا يوكن هادي يعاون هذا فو باسكو مدة الديميات نو جو نسي با كيس اشو إلا نجالس وايض ناقص خدمنت نغ هذا شو يوكن هادي يكمل هادي يعفس في ذاك إلا ندير الحبس نثني عن السفرين ديال الفاطر الوغ كو لو موند اونتي يولد بلي محبسة كدير الفاطر لا ثورة سي كاقلاغ لو 3 جويي 3 نغ الكات وزريار وقيلا تروح نوسان 3 جويي جينيرالمون لو 4 نغ 5 جويي تسيري لاكراس وكاين إلا أنك وقارو تمورت أو يوفان أستيديني غاسا أستيني غي نتا أو يوفان هذه خدمة لك دو برافور مقار ما يموت خاصكني أطاسيك صدرم أطاسيك ظلم معنا لك دو برافور يزمر الحالة سندي سرحي محبسكي باسكو محبسكي الله 4 نيتيرت نايم محبسي قبايلين ولا شو خدمن اللي ندير فرافن اللي ندي مخارن اللي نسيدي ترافيكون دو دروغ أولي واردة تنميرت نوال تنميرت مسحامي تنميرتك الونسيان يا مهندس تيدت يعني كزدر ما درنا ما درنا روح يقرح روح زرا اكسل يا روايا قاعد صغر روح يقرح 2001 لو كان مازال معطوب الناس الى قلق بيني ساكن زاد دينا 80% انديبوندون كتخمم كون الا باسكو تتبع لي شونسويستين نقول لي شنو دينا انت غيدير كان تيكتير هكا انت غيكلونشي هنا خاصك نموت كان مازال يديرونجي انت كاع اون بو با لوي اولفي هكا يبقى لو كان اني ذا 2001 الا ما طبروا الى قلق بيني بلد ربي الى انديبوندون تاع سنيني داين معطوب زرام تكون كيكش مشري زرام ما كيكش تغني السينما سا بيرسوناليتي زاد يرنا يشعل راشد فير شعل راشد تبعين ذمذان يروح يكشرك ويا يبيرسير يمدنا كتسناش داكشي غادي راسلنا ستوغاش المعطوب الوناس الزرام كيكوماسي الزرام كيكفى الزرام كيكشري نيفو 42 جوغ يموت لو كان مازال دوينا لو كان مازال الوناس وزري غير شاديني غاساكي يبقى 2001 لو كان الا انت الى قبل دينا ربي لا بريمير دي جوز انت الى انتيليجون الى قاسنيني سي بون داي نشوف غادي ضرمين نغانا 128 بيرسون عقبنا 6000 يمدانين مازال نتبعو كي دفير لو كان يعني قبيل توجور خدمنا ظهوراني ذا هذيك كانوا قبيلين غنغلومك 2001 تشوف هذا الكور باين ولاش تروح غادينا تروح غادينا يمير قبيل النفوس روكار تورا على ليبوك لي كاد دي اس ام كي لانا نكون ماشي ذاني اللي تحكوا في تمورتي او نضحكوا في تمورتي كان السرغان ذا شي السرغان رحنا السرغان يوم الخميس با ديال كاش مقرن هنا حبسان ناس نو السرغان تمطي شو تخدم كرا الراوي شوري خدم كرا با لي كداس مره نقول حرام نخدم لك الحكومه مره او قنا ندير غيرني قرا انسان ايماجينا دوار 2001 ساكن القبايل كشتي ايغلان تعمضوا 38 كوندانا مور قرض فيف 87 بيس تفقد لي كومونتير ذاكين قرن فيف لي 87 بيس لي فامي تبون وذيك وين يثمثني 38 كوندانا مور وخدمن الريان دي تو سان سيناريو جوي انت لي فيديو اللي انت لو كان قبيل اثني دناوي غير تريبيونال انترناسيونال كون اكزيستين يمدنا كاين سكر رباخوش
الباخوش شنو كان مليحه الباخوش مسكينه كذوت مثنيش ثمن الحبس شغل الباخوش الا غير قازز كوان اسمي لا ولا شي تاكويدي ياك يقازز كوان يسالي témoignage et tout ça mais comme le pouvoir mafieux le pouvoir criminel ذرو الحرام زرد شي نخدمن زرندي تقولين انا قبيل سمن انا قارن في 87 بيساك ما حدوش ويرو من غير وكيد القبيل ولكن الناس قال في 87 بيش تمن على باش القبيلي دابا تمن غير حاشا لوني ساعه كاين يدي خدم من ابارامون التيست ديال يفدي مانيش ذا مانيش تو سا نفرحك ويا فلاس نفرح تفخر في السوجي من الانيك الى انيك الى انيك كان ديال السوجي تنمير قرحان تنمير تكسام قرات المحري ونحمل غطا سطو سينسيرمون وكي قراش تيك توك 27 ما اكسل اسنا ازود قران نتساعد صبر نبرانو غير ترافولتا ما ديالو دعم اسم القاسم اكسل نازل في الليل الزول يتمثل الزول الكوليكتيف كاين دا شي غاديين تقصد تاي ماشي تورا كان تقصد النصورديين دونك محباس وقادنا راه الحبس يا قبايليين وقادنا راه الحبس يا قبايلينا تنقادن في تواش والتنسان ما لاتكش من غير الحبس من هادي لينا من هادي لنا غيدي سنسن وكان القبايل القبائل كان الا ندايق فرنسا وكان تاكن كان 10 يورو يوان وكان هادشي من لا كابيلي كومبلي غير الحبس تواشول تاكي تتفدا شتش اما قبايليين تورا هادي راه غادي يكشم غير البار هادي و 50 يورو غير البار وستوقي عاره من بعد ما راستينيض عاونيت مثنيك تاكرن ندفكا عينوثني باش تاكل انت تبشيشي قلي طواليت دونك يمينوض ثورة وغن القبايل المساكيت وياك دي قارن كينيا ودي تخطاي تالوفت كينيا قال لي انت تغاغرهم ويتوقي عاره مي مالا ديا صغار ضياس دينينا تيدو كابيل دينا السنة كابيل باش تشبه طيماني كي رومي السنة شوي كابيل وستقاطر شوي الجيريان خرا tu n'es pas algérien دينا نكيني زرع يوث لا فيديو ورانتي تيكلتني لايروبور يون طفنت سون بابي لي بوليسيا سني قار جو سوي كابيل ترى مارك ديبوزي كابيل باش كني كتشيني تيدير دايق فرنسا انا تيدير لوروب وكتوقع عارف قيت مثني كي لا ندينا الجزائر دونك واذا كيتسنى كيتمسلاين فيف لالجيري نتا تندايق فرنسا سي با لا بان ديني فيف لالجيري هادي روح كان غتمورت هادي زردا شوت لالجيري نستناو كي دا شوت لالجيري وكان سعيد لالجيري وكان عقلي كيدو التمطوطه ماشي التمطوير دايق فرنسا دونك نكيني يون واوال ني اختي ذات عاوده كزيك ني قرا اختي سي لارجون فكتي سورديان ادفدن القبايل ولا شو نافني يحبس نقول مي طونك قبايلي مسكين مازال تيقاد في تواشولتيس نكيني قديني قبايلي قلنا ندينا تمورت ويزمير راه ديفا غاني يقاد انا سي إلا تو طافي ريزون ماشي كتشيني تستيتيني كيني فاغ منا خدمنا بري من بعد ما راه يطفن يا بيرسون كي كوتي دو مو انا باش يتوض المعاونه وخام كيني يوث نتيكل تقوس بكاس نو هذا وين الاربعه نثيره جوسكا ماتنون اقلق تورا نكون يقل كاس 66 بيرسون اتا في الطاغيول تيك توك يتمسلاي في التمسخير اتا في دغورس 1000 بيرسون دوير ندينا يا راه تاكناس لي كادو شارنتيس لي كادو اسنعلن اون بلاك دينا تمورت القبايل بناء مسجد مدنا كنت هتشوف عندها شي قال نجي بنسان من بعد هاد يا سيديني نكيني دا قبايلي دا قبايلي يامك ترى ما قلق القبايل قبايل زيكني
ستادير ما الا قبايلي قفقايت يحوس وين نتيزي هادي يحوس يدس وين نتوفيرات هادي يحوس يدس وين نبول البرج هادي يحوس يدس وين السطيف هادي يحوس يدس وين قلنك جيج وي اغلب القبايل مي مازال مي تورا ما الا نقولها مي عرب ندينك تموت للجزائر وكتو قيعاره اقبايلي كشم غير الحبس وكتو قيعاره اقبايلي وثنتو كتو قيعاره اقبايلي توحقر وكتو قيعاره اقبايلي راهو كتو قيعاره سي با لا بين هادي نكون ندير القبايل سي بون سي تيرميني دونك ما تبغيم واذا كي تمسلاين كان هكا باش غاديين الجزائر نكون نتسامح على الجزائر يبا فا صوفي لالجيري نكون نزمر نصوفي لا كابيلي قلا نخدم في لا كابيلي شي نزمر تصوفي لالجيري فا صوفي طول الجيري روح تا 2 مليون كيلومتر صوفي تشوي ذاك يخدمن باش كني تصوفين لا كابيلي كنا توقع عرق الجزائري الجزائري يخدم فلاس يما ولا النغزي كني وتفي غير فلاسن وكان تفغ فلاسن وكان نكوني ثورا ولا شي غداي ونتمطو يا راه نكوني ديك فرنسا دي ماريكان دي كندا باش نروح عند شهر وما نجي مولانا دينا وتوالي يماك وتوالي باباك وتوالي ضايت ماذنيك يوث انت قلت كوسكاس انا يوث انت قلت كسيني سكاسن باش زرطي مولاني دونك الالجيريا اخت فكي اخت تاك زراي منها تفك الالجيريا زراي منها تفك ديجا الاقبايلي مسكين باش هادي تشاغرهم الا قد يفاق تمور تقبايليت هادو راه غادي يخدم ذا سيرفور كوار انا الجي انا نزرا هذا شي يخدم مسكين باش هادو غادي يتلاغروا هو الغورون يزمت تنمير تاع اكسيل تنمير تاوي صوردين سي لانيار دو كير ديال تسبان تيكمات سي لا فيريتي سورتو ديال هادي تمورت يا ثما تستمثل ودي لا نسود سنا تنمير لي بارطاج لي جام سانسيرمون 862 بارطاج 179 جام تنمير تاوي دشان كادو ثاني لا جالس لي مثلا سيرم مازال غدا زي 12 دقيقة سيري ذا ديكفو غدا نساعدي تاكوال نتاكارا غدا نعدي قبل مثلا ترافولتا سيني عازو فلاك دي مسلاين ديالني مسلاين سدا دي مسلاين كتنرول يتحزن فريمون قبيليا اولا غورك هذاك ما ترافولتا ميرسي يا زلال ما تحزن هو الحزن سيدنيني تحزن سانسيرمون تحزن هو الحزن يمكن اثنين الدنيا انا ندينا ستارين ندينا سترقاي ندينا كان قبايليت مي كي إلا قال مسلي راه من فغاني مثلا يعني يباف ديني يفول ديني غري لو كابيل كيني بور موا جو نو فوا با لو كابيل il est lâche le كابيل ذا مثلا il est très humain il est très courageux à la base جوست هذه يعقل كان من نوغيس جوستومون ما الا نتي نديري لايف مي كذاكي الا جوست نسلحق باللي كثير حق رواذيف ماشي ريغس رواذيف في ذي الحق اللي تمثل تاكي يمحفاس دونك اكل الدوار غير تمثلي غا فادي فاني نتمثلي هذا في ماتير دو سيناتور le signature la signature بونات est-ce que réellement on peut avoir l'unanimité بالك ديجا وي الا ندي الشري ذاك وي كاع قاعد تكومونتيني نكرا وايض ما عندنا نظن est-ce qu'ils ont tous tout le monde il a signé c'est un geste de bravoure de courage et justement mais de soutien le plus important soutenir et signer c'est gratuit vraiment تمثل في دريمان gratuit ولا القبيله هذا mais je ne veux pas être pessimiste au contraire parce que dans un combat ما تلحق ذوك البيسيميز يفي تتسمد ورا المسرايه يفي تتسمد ما الا يشميك ثورة الديكوراجي ثورة تعيض ثورة شي طوح وراه كي تفهمها مي ثورة شي طوح باللي يا لونغاج كيمانيك وقبل تمسراي وياض يا دو بيسيميز يفي تتسمد ورا تمسرايه مي il est toujours important de signaler est-ce que tout le monde a signé déjà ديال الكاستاكي اثاه clair, net et précis, la photo elle est claire, elle parle d'elle-même. Okay. Il suffit de rien du tout, il suffit même pas d'argent. Il suffit juste d'une volonté. On est là pour dénoncer parce que cette affaire, elle va faire demain justement dans les années, nous allons la justice algérienne condamnée à mort. Donc il n'y a que la justice internationale qui va faire face si on veut réellement libérer avant l'indépendance. Mais on ne va pas rester là.
نقارد le moment il est à l'action il n'est pas la parole si la parole doit avoir raison si elle doit parler d'idées c'est un écho زري غرا ميلو سي ان ايكو ذاك مزوغي وزري غرا مش اللي كان جاتك ساعه ميكرو هذيك ساعه لا وامش s'il vous plaît merci et tu vois do warsa de après cela de prozre غرا و غرا مش donc دينا كان كيك mais après donc le plus important le problème actuellement il est à l'action c'est quoi c'est une idée à la base on va à partir de cette idée qu'est-ce qu'on peut mettre actuellement en œuvre, qu'est-ce que on doit travailler pour mettre en œuvre demain, à la semaine prochaine, le mois passé. نغنى مورش أسيد عاود غزاز لا لما كنقروا عرفنا كيف الإعداء يفدغاه وبريجي دونك إذا يقعد هذه ورسري ذاكي شغل تصلي ثني بس الجماعة إلا قد نسمسلي دن ميقر ذاكي مسريد شو كونتان أختينا ريتيد من بعد باي باي أوروفوار ميك فاسري ذا جودي بروشان jeudi prochain on va mais le plus important c'est l'action actuellement c'est quoi il y a un problème de médiatisation il y a un problème les médias ils ont étouffé l'affaire qui les otages c'est bon c'est enterré qui vont en parler لأن دي مسريين لأن يعرف لي بون ترول لأن هنا مسريين dans les plateaux TV لأن دي invité les journalistes لأن هنا يسوفون مسريين لأن هنا qui vont faire ils vont s'organiser d'une manière ils vont protester devant les médias كان مسريين dans les sièges chaque siège de télévision CNN TF1 n'importe quel siège il a chaque semaine هذه تيري ما كيتيري سيري ذاكي تيري دي فولونتير كيني جو بو اتر فولونتير اندلنت كيني قارفه باغ اكزومبل سي نيوز ذاكي تسمسلايا انا ترفض غدرابو عندي لا قوتي وتسمسلايا غفي مذناكي وتعلق بوندرول لو مومون الى لاكسيون يا نوتر بروبليم لي افوكا انترناسيونال سون اسكو لي زا كونتاكتي اسكو نبغي ندير سريدات اسكو نمسلاي القديش يصحان نوري المسري دوك ليمي وذيك الا قد مسرين هذا وسنسلا لا نكون نلقي كد لا كولتور جينيرال الا قاتي دنيني تاكينا كانت مسري غير لا كولتور جينيرال مي لي بروفيسيونيل دو لاكسيون وتساوينا رو ماتيير يفو بينيتري دونك ميلن فغا امذا قد فانا فون انديبوندونس يفو دي زاكسيون اي مثلا غادي نكمل دون لي زاكسيون غير يعني الا قال دنيني ام كيف فغا مدفان ما حفاسا كي شكون دان كان كينا هاد المسري كان culture générale خاطي هاد الوغارت لي زاكسيون كي فون فير مال دايش تيجي كصوب اللايف زيك ناس لا انا تزريض كونت ان تران دو بارلي دي زاكسيون ارا دي سيفوني محبسنا سا فيزي تري تري مال ارمي صوب اللايف دو فوا دونك هاد الوغارت القديش ذي القديش كرا دي سيفوني مثلا قلنا وما وراكين تمسلاي كثوره هكا ثورا يكشم كشتنا كنا انو غير وين نظن اسكو اون دوا با inviter tous les avocats. Mais il a pas de ils sont où les institutions des droits de l'homme international? Est-ce qu'il a pas un mais il a pas un mais il a on va traquer l'Algérie dans tous ces déplacements diplomatiques vont vers le monde. Minzara, il faut actualiser le combat. Le combat, il est dit c'est un truc passif. يعني نساكن une idée. تزرع من l'Algérie. خاطر شو اللي نسمع الحبش de l'Algérie ميت ديبلاسي la diplomatie algérienne déplacée. Un il est volontaire. Un أوضار ذهين أمنو il doit changer. La peur doit changer de camp. Il a قديتنا يقول ذني ثني أني غير ils leur rendent la vie difficile. On est obligé de leur rendre la vie difficile. Les otages d'opinion kabyle. Il y a le bon dans les gars, ça va faire parler dans la Russie, dans le système de combat. Être dans la défensive, c'est perdre la guerre d'avance. Être dans le dénigrement, c'est perdre le combat d'avance. Mais actuellement, d'apporter toutes les solutions qui peuvent mettre toutes les actions
de l'Algérie et étouffer l'opinion internationale va mettre l'Algérie dans un grand problème où tôt ou tard, ils seront dans l'obligation internationale de libérer nos frères. Et on va rien lâcher en matière de médias parce que dans la Kabylie, ça ne fait pas actuellement l'unanimité en matière de discours, en matière de saouv. C'est une réalité à prendre en conscience. Actuellement, pour juste parler blic, le combat mazérit qui m'iler zdat. Mais, madame les sujets, thura, les sridagi, quand on dit qu'on doit apporter un soutien, la première question qui se pose, comment tu vas leur apporter un soutien? Tu vas apporter un soutien, mais signer une plateforme, signer le choix d'abord Tamzouarout, Akin, Azka, Adnaf 200 000, 300 000, 1 million de personnes, signer les étrangers, signer les l'injustice, il est dans le mac du tour, le son, il a oui, coupé le mail, il a oui, il a des tomzos. Il a قديش ضم قراحان d'abord le Kachayaragi il a قديري de vigueur actuellement il a قاعد نسموار ثور en matière de signature ومن بعد يظل كان مدن وارث الكوفيد il a قاعد زرم بليك les masques les Kabyles ils étaient volontaires pour sauver la Kabylie ورم la mobilisation des Kabyles par rapport à ce sujet, il a qu'un saut en matière intellectuelle, bliquet, faqan bliquim zananaki, glandakh hafs zmardioun tchini. Yerna justement, est-ce que tu acceptes l'injustice? D'ailleurs, worth live l'indépendantiste. Est-ce que tu acceptes juste l'injustice? Aksargon, l'arva yargal, tu gardes l'arva ingan. Donc, à ce boissagui, qu'est-ce qu'on peut, les vraies questions, qu'est-ce qu'on peut apporter de plus à ce combat pour que nos frères soient libérés en matière de justice internationale, en matière des médias, en matière aussi de traquer cet État algérien à l'international, là où il va trouver cette cause. N'importe quel dans les médias, on va leur obliger de parler de nous. Parce que c'est une injustice. Toute la journée, jusqu'à ce qu'on va parler de nous, jusqu'à ce que l'Algérie aura honte de ses actes. Et c'est que comme ça, devant la vie internationale, l'Algérie va céder et elle va céder. Donc c'est avec des actions qu'on va arriver et tout le reste, c'est du blabla. Même si تيذتي إلا قد تيقرح إلا قد تديني غير مسليناكي تيتقرح ولا الكذب صراحة ذو يدير هضوري يبغي غير السيرة ما إلا هذه يري القديش زديكن نمونا شنيك باياكي وغارة مشارا نوض خاطر شي لا قنصوض أولي وردة. ثاني سنقرا تتربط ديمسلي سوزان سنسي قمصة إلا قنا وضع أنا وضع مازال عرف قبيلة ديال مثلا القاسم إلا قنا عرضني يتبري في وكل نشتوت مثلا استعفو فوت بضد ثقرا نسريدتنا أول أزلر ثاني أثلا الويد يطفن 10 مينوت ألور كو مازال 12 مينوت عارف ما والله ما أحمل غرض سيزما ولا مدان زعما راس مسريدا ولا داكشي اليوم نعد كان معلش كدينا سينو هو المزيت كدينا سينو هو المزيت بيان سور روح مسخن اللي هو الشغل الكوليكتيف الأربعة ثلاثة لا نويد يقرب مليح على تواشولين لا نويد كي سون كونسيرني كي سون دون الكوليكتيف دونك ساعة نزرف خيريو خيري كزلال خير بياض زمرن افونجاجين كالك بروسيدور فلا مدنا صغار داكي غنسوزور تاغشتنا غنسالي تاغشتنا غاليكني با بروبليم با الي شحال إلا الكاستورا شحال إلا نمدان
60 ناقص 70 50. J'ai posé une question. وزري غير شحال اللي قلت. سقمي حميد قلعي 63 يدنا 63 بيرسون 63 يدنا ما دي زوري وانا قلعي 630 اورو. هكا 630 اورو يمدلنا كي ما الا لك ربيني يبغى انا ذي يخدم كرا كيني انا نروح نخدم ما نجال يبقى عاد نجمع 10 دي زورو نموت 630 اورو عاد ندم سين العباد عندنا غير يزرن روحنا البارلمون اوروبيان روحنا لجنيف روحنا لنيويورك روحنا شاك فوا كيا une commission un événement aux Nations Unies c'est un collectif reconnu ماخذ من الكوادنس bien sûr allez-y ça ne sert à rien qu'on parle ici dans le vide. بون مي لا شحال نتمد ماشي دي زورو ياكي ابري زوج زرقي بوان ماشي فلا كيتسمسلايا خاطر الشات كتاناي هكا يعني تصب لايف ديريكت كومونس ا مينيرفي. Et pourquoi ça commence à t'énerver? راجل ما ماشي فلا كي تهضر حليل كمل اوليك مس حميد كمل اوليك معليش مي ذا شو سي با ميشون ولا شو شغلك مي قال انا ما لينا دول الاول كلامو لي ناس نو يا با بروبليم كل يوم يدير كلامو لي ناس ينطمو لي ناس وي يقدش الكوليكتيف طاسيك قداش طاسيك خدام كنا كنا نعاون يقد شاع الناس نقد الشوك يا با بروبليم نكون ورجين انجي مذان كيا وفي حال ما ند اين يقد شو مذان اين ساول غير ثمورث اين اوك على بارايوك الميليتونتيزم اي اون ليس طومبي معنا لكن يبغى المدة في كثير سي كلن يمذلن يكسان لا ليجيتيميتي غادي نهضرو هذي يجي خاص نكونين لا من لا نويد يزمرنا ذيلين لا نويد يسعان لا ليجيتيميتي دو بارلي او نون دو تيل بيرسون باسكو ماشي يان كان هضرنا يان كان ينيد نغيان كانت الحوض. Je parle pas pour une seule personne qui nous aurait oui ciblé. Donc إلا قال خذ من كرا ما تمسات تدريمت أيا وين كماسيت الشطح هذا مشطوح ميتو على المقار. مس حميد اسك تابوني دار الكوليكتيف هاكي 4 اورو بار موا اسك زرا كيتصابونيني الكونتي كي نهار يا بوني غير كي تمدو هناك النظام يا بون سي بيان يلا فوالا يونا دي مود تمغلي يونا دي مود تدريم كل يوم يزمر تدي في قبيلي سي نوتر دوفوار دايا نوتر دوفوار il est là mais je crois que depuis le temps il y a que des lives mais il n'y a pas d'action concrète sur le terrain. Donc j'incite les concernés qu'ils vont faire des actions concrètes. Et il y a des actions qu'il faut faire. Et où ils me يهضر si c'est là que les gens ils vont te suivre. Mais là les lives كانوا يشبعوا بس حمد لي لايف ملحان كلشي لها كاينين لها كلشي ملاح وي مي لي لايف الا قاس افونسي لان يمذن يزمرنا نروح نبعيد. Donc c'est à partir des lives oui je suis tout à fait d'accord il y a des lives pour sensibiliser تاكي خلص من la sensibilisation mais l'action c'est autre chose. Il faut passer à l'action et l'action pour toucher les instances internationales
نغضي النظام il faut y aller. On n'est pas là. On est là pour les aider. Mais il faut que des gens qui ont cette crédibilité sur les prisonniers, il faut qu'il y ait cette crédibilité. Même si, oui, je suis un militant politique, je peux parler sur le nom. Mais de préférence, il y a des gens qui ont cette crédibilité qui vont parler en plus l'anime de الناس اللي يديسجن. باسكو ما روحان كي يزمرز كي يدفعونا كونترا كاين وكاين النظره في يسمعوا. سي سا لو بروبليم كي سبوز. دونك جانسيت les concernés qu'ils vont y aller de l'avant, qu'ils vont y aller loin, et nous on est derrière eux. Si on reste, on tourne au rond, et ben là, on perd du temps. إذا اثنان ذيني كراف داخل الحبس السفرين ذا مسلي كان. J'aimerais bien que les choses avancent plus que ça. تنميرت محمد لقى الحبس سرفتي مثلا كي يزعفناك سيني ذا سوريف ماشي كشي تقصد ناضي النظام ولا شغل في المس حميد شغلنا كله ولمنا ماشي داير يساعدن يسورف فيك يسورف غايك تصرف ضيقي تاقي تقبت انا عندي غير المس ومري هذيك فوسري داكي انا غزري غير قرحان مايلا كرا مسلينين قولات دينيه قديم مسلين تقرا نظام كازا مس حميد انا ملي تيسري ذات النظام تنميرت صبايك ما حميد بونوس تنميرت الميثالوسيا قمتنا قرحان مايلا كرا مسلاينا نجاو مرة مسلاي انجت وتمثنا تستعفو 4 سوايع تخدم سريدات اولا غير كي قرحان ما مازال الصلداد داك 9 ميكرو ويا قد تخمم ميويا نظام تسخيلوت مثلا عبد القاسم يبغى مسلاي مالوريزمون ويونور يتخمم ميويا سي دوماج مي سي با كراف اون فا بروندر بتيت ا بتي اون فا بروندر انا السين سونس ديبا قرحانه ولا غير كيما هو انت كاع تسخيلك ثاني مرتاج لما يدير هذا مشلايه انت شاك دير ما ناجل صافي دير ماذا قلنا ندور شنو يروح لنا كيف قبيلي صافي دير ندور شنو شكرا قلنا الشقي كيقارن اقرين دا الجزائري اقرين دا الجزائر اقرين دا عمي تبون اقرين دوين اقرين دوين شوف ما جرات شكي في امريكا 2000 اني ركوني له بروجي كي تكرواك لك بيلي شكي ماشي غير انديبوندونت القبائل يفهم ديك وين واش خديم راه ثما جا ثقي لافريك دي نور اكزما يلا ضرب مره شكرا القبائل يتفد روكوين إذا يقرأ ثم جرديا محانت مي أردني تشدون تورا روكوين ماشي غادي مدانا ندير كاجن نكزران بلي وثنيد سنار وريان ديتو إبا وفانا زندع لبيت نوار وفانا وند لانديبوندونس سي بون داين تعاود ردنا غيد كا تعاود هذا شعراء فريد كي سي با شتا كريمينال كل يضروا حرام لي ميليتير تحكمن دوبي 62 مازال تسرح لي ميليتير الجزائر امبوسيبل ويقارن كي شويه الجيريان شويه فيري تو سا تكرواك ميت صدق كي قويت مثنيك طرونت في كوندنا بور يلا تقارض في 80 تبيش شتا قبيلي شتي شو كارك باش قبيلي شتي شو كارك خاطر كنت قبيلي لي ضموا ميم الصح الطليه ذرباخ واش يكفل القنوينه وجبير غير الدنيا غنمشي هنايا خاطر ديما شنو راكشو كونوا بونا وندفور كواردينا تزرى مره ما يذبنش العقل تزرى بلي هاد روحنا ذويني ونو مغناش تروح عند 6 يجي ضرمين الطوموبيل باش ذويني ونو مغناش تمر تقبيل الور كوينا
ما خمنا زد الانترفيو افون بريباري داك الكوا وين يقارش نروح للقبايل نعاونهم اي تو سا توت فيلمي توت زاد وليك تبع كنا كنشطح هذا زرب لي ديش كيدي فيش كيدي فين فرامور لسان شاك كوا هذا هو اللي تشاد انت فونشت كل وار يرنا كاينين استنى دوزر غالا بلي هذا فونشت كل وار ولا حرام ما قلنا ولا ما ترونت في كونت انا مور مولود جاب اش يخدم مولود جاب يا ربي واش يخدم مولود جاب ساعات دو زون ديكابي زرا راه مي سا ميم باي ما سعني يمثلنا جيسبر سعني يمثلنا ايا قرحان سخلك وانت كارمون شغلي سيتو بريمير نوراج لان كاين يا ميرسي دو موفر دون لا بارول نكمل ماشي ذا مدن دي تشارين قلي جاست توجور لا بريمير فوا يدير راه رويت مثلا الكوليكتيف هكا كاع كلمه نون با هذه يا ربي توشوريني محباش هي راه الدنيا كاع وين قالوا المرسم قرطي قرحانه فودي كرزن داكشي اللي قداف لك سيكا لان زري غير يولد الكرار الزرويضي ما دراونا كفسريد مقلم كاتيات شويه بريف باسكو دم سلاي ضرك وكلن فك ولا كادي يغلق اللايف كيما مري اولا غير كيما يا ودي ثورة والله راه قد نبدو يا قندع نكفو روح ابدو نغارق خاطر ثورة ناك ما ثورة ذاك كي وكذا كاب بدنا رونجاس لا بليبار داك سندر رخاص ونزرع شو ثكا وفريدا كرا غيسوفا ونعلونا ثلاث الليل تيهضر بالله بديس دايا على خاطر وقبل لا تخدم امبا ديجا يبضين الخضار وقبلت كني قانا وقبلت لا تبور تخامثيك زران بلي لا تبور تخامثيك نزرع شو لاوت سيرفايونس لكن يقدر نقرا الغاش Je n'ai jamais vu un pays qui n'a pas de confiance à son peuple. أما قلنا j'ai jamais vu un pays قويدك يدي كاث الباطل شغلو غفور أما قلنا le pays quelqu'un il préfère le voleur فين يتوكرن وين كان يقارن وين يسان الحق فين يتواضل منه شوف تبدل سوينا شقة شارني قارصنا تبدل كانك الترنوض مساكيت وكذا كين الراونسن ذقينات الراونسن ذي الحبس إما ولا نسن توقهرن ومن بعد ذرنون فلاسن يراول شو ثونا ثقي وغانا الخوالة كثنسل الجار ثورة حاشا اللي ما يستاهلش شاوندني ادي هضر بلا بدي سودي فكر بلا قليل عقل تمور ثقي ذاكين زمردني امين يا جماعه امين لكن الفواياج في هذا القرار ديالي واس امي ولا بد سمحي الا ما يلي واس خاطر لا نوسن نشتوان وكي اسمي لا نوضن نشتوان وكيف ركض وظنوا نفذوا هكا يثورا غنوا نظرا كنيك قارنا راه نختار بنادم قارناك لو بلو فيت سورا الميو اتونسيون مساكيت محبسه كي يروح ذكوينا يروح مساكيت ذي الطليمه اتونسيون لا تديكاراتين اما مورالمون اما فيزيكمون سي با فاسيل يا حبيبي الحوض اللي برا تفضي منك ديال 4 الحيوض كور تشيض ور تسويض ور تربح ضايو لكن قام
مقرويني تيخدم معليش اما راه سينها نفنا فلاش خدمها يا وين تادي اللي كان كذا متفرد يروح مسكين داين انويتي فراتي فرات خطر ثورة زين لعب ثورة يزما كيني ونمار حاشاكوما افيك تو مي ريسبي إلا قذاين لعب هذا دينين ونمار لا ديموكراسية قد دمرت حاشاكو صايي يا با ديموكراسية با دينات يا دليسكلافاج كش نكوني مولا وجوهنا راه باش وجوهنا راه في ثمورتك باش نقولي نكوني سي دي اسكلاف نسم دي اسكلاف دي كونار حاشاكو افيك تو مي ريسبي صايي نعيا نكونو إما ولا نروح ندو نوفارا تساوي الدل باش نكون ناوي الدل امبوحال تورا ذاك الشكامن الراوي الشكامن الراوني حاركيين كل يونا ربي سهل عليه كل يونا روح هذاك ربو تكفارش كيما دريا من دريا كيف هذا وين الا ندرقص هذاك ربو تكفارة في ركزة دريا من دريا من الاخر الور ايماجين الفافري الكسنت قرب هذاك السن ولا العيوذ ثاقي اللحيف كي سنين مازال الناس رانا غادي تقرات مازال كان دار نتا غموت ضاضين يا ودي تنميرت الترور تنميرت كوراج كان دايا سي با لا كيستيون الكوراج قالك الكوراج ولا الموت ازلا الكوراج ولا الموت اليوم انا ولاش وين كنت تدو ريدي سيك اسفقد كونفيونس يا بون تشفى مرا لي موفمون ديجا افون انا زعما تيكيه والحراك يلاه مدنيه ماشي عسكريه طبطوبيه دافض فلان تكا تينا كني تشقانا روينا ترجو وقار ثرا كان سميتو لافوكات اللي سميتو الزايله انها انتو تفهم روطرات تينا يتشطف الشافون وينات اللي رونجاس ومن بعد كي تيدينا ها وهانتينا فلان تلقاي هنا ولا تدافع في الشارع اشو تدافع في الشارع شقانا كتير باش تزرا اش كيدور ندير مخي تسوي لي رونسين يما صافي يدينا كاين يدينا تخمض موفمون مساكي تفرش كي ندير الحبس مع زيك تنجمان اون بلان لا بلاصه تاع بن رمضان هان ودما هنا كي نخدم هنا سميت ياخذ من اللايف تسنى مكاننا كي ابا وثنا لمي نسنفق نسينا شكانا زنديق جانني نسن ندي تطاكينا ردينا باش تروحوا نرى إما ولا إما حباس Le Hirak, ils l'ont dansé pendant 2 ans. Et l'ont dansé pendant 2 ans. والله ما كيتينا يون مساميناك تضري شلون الزاوية نروح نلغى شطفة نظرة تمديت هذا النجمان يكفى الفيلم. فينالمون الزاوية غير تضرى ذي ثمول. تمديت كي فاد ولا ضار دير دابري لي ريزو لي ريزو سوسيو دابري كنا قارن الغاشي 100 مليون دولار ناجون سي با شحال يسنيف كي لافريك كالشعب نكويني لا نكرا مساكيت طباقات تشوفينا دينا الربوني بغانا تيزول مقام تيزول قث وخا منو نالي كذاب يتمثل
بالي سما تهضر اهضر اقنع نهضر لازم تهضر اسمع ودير مقال مقال لاباج هاكي مقال كي ديريكت يفو لي يوتيليزي باسكو فيغا اما نبدا ركازنا اما نبدا ركازان بس هاكي إلا قديجا أنا نخدم كاينة في لي بيتيسيون هيتاينات اسمع تخالف أنا غير الزوخ تخالف أنا كوني اسمع كي كنت دنيغ ديريكت ديريكت أنا سوغ اللايف أبار وين يبغى هذا يحمل وين يبغى هذا يحمل هذا يحمل وهذيك راه هذيك راه مش لا رياليتي وين يبغى هذا يخدم كل يوم لازم هذا يخدم سي با سي با زعما نخدم كالي اللايف مقوال نخدم اللايف ناخذ لو كومبا سور تيغان كل يوم لا نانو كيستيون كاين سامبل كيستيون نلقى زعما اسكو ولا شو يدينا اكسان صورة سيرتيف كي محبسة اركونتي فيكا بركو بلوكي هنا في ما نقرا موسى سي با موسو على كان موسو تمنعيس اي موسو في كيدينيتي ابران كيني نتلمذن الا غاتك دي بروبوزيسيون غاتك دي سوليسيون كيف الدنيا انا خد هذا ثلاثة ما حبس كاع عطرت انا كي سانسو ما كان قلي سويا سا باسكو غير سويا وصافي il n'y a pas de retour vraiment il n'y a pas de retour ما نخدم زعما مثلا كي لاباج فيو لا وين يتكلم لا وين يتكلم على مشكلة حي يضحكوا على خطا يسمع ويا حبيبي واسمحي كان دقيقة اسمحي كان ديك الزمغاوة كي يركز لي سمحي كان دقيقة باغي تجمع من السلاي واخيلا ولد دقيقة كان أزدنا كان دومو بعد أكجام سلايا أنسوم وياسكي نكوني ذا كيني لو لايف كيني ماشي ذوي تسنطق في السيت يدي تالينا على ذاك يوث وتيستنان كنا قلنا نهضر افيك نطر كونسيونس بروفيسيونيل ماشي لما نكوني لا كنت ساليتي السيت نكوني والله ما نسمع سيت قبايلي تيس والله باقي هضر دمي لا في محبس في مشرف في زوطاي هكا إلي كذا رجل خمم ان تروك هكا خمم دان بروجي ادي سكينات ما فما هكا عندها ثلاثة كشين عندها لا دي ثمورتنا هذه الغرفة خلي الغرفة عشان واجد لا قالك ذي الغرفة كشينا يد مانيبيلات سينا الزلف اللون وديني غوك ثنميرت يقذي يقتلين دي تاعد ذي اللايف هاكي اسيني ثنميرت ولد تماثنا الكوليكتيف اسيني ذير ثنميرت تم قرانت يمثنا الزلال يخدم القديش ذا مقران اثورا اي ثماثنا ذلوانا ادنيني كان تيثت اقلق ذي 50 يذنا إن هذا شري يخدم يون ما قبل 10 ثقيت تغري التاسع تغري تيمات تغري تيمات تمثلت النفايات مثلا قرص وين ورد سعيني أتي تقوريث معايريت الساقي توالي أقلق ذي 50 يذنا ولاش وين نسعر قل كونتي سون موان 500 أمي الناس وين يبغانا ذي جربه أرفق ياوي ثار الديق السلام غيال يون ذينا في كلت نظن أدياوي 4 5 10 يبدو كاليس الله يباقي إلا قد يالي بليس دو 1 كا
اد نداكلك اروي رواكي باسكو تمثلت تاعنا يا غوك ماشي كان ذا قبل الاربعه ذا قبل نتمر ثقبيت وين يفكان فوست ذي ماس تيكلي غير غورس الساكين إلاقا نداكل نسوثور ثايمات نسوثور ذوكلي نسوثور ثموسني كريدنا ذا قبيلي نحواجيث أدي بالدري ذي سنة ميال البطل يقدر أن أفثمثنا كونداني مور 4 صافي 4 سنين أثمثنا السوفرين ذي الحباس داخل الظلام يونواس كان هذه توغالس سكواس تيواسولي نسن هاث عدا قوي 100 كيلومتر باش هكذا يروح هاث يوثنتيك 15 يوم اون فيزيت ونزرا تيواشي لي نسن مس عندها هاد تشنا وسعين عرق ثورا ساكين نوفاد إمدانا تمسلاين باش المسلاين باش تخدم لي كونستا ودي قيم على لي كونستا يقيم كان دنبد قرص لو كوراج دو دير لا فورس داجير إلا قنخدم كرا أقلا قريب المواد اوت لو كاتريام اني لو مواد اوت كي إلا قسني لو ناف سي جيم اون بون ميموار سي لو ناف هذه تسيلي اون اكسيون كوليكتيف اما ذي برا ثمورث غس الباسيفيزم ميلاسيون الى خد نكر ولتما بركة تعيض سنفي بذاك العطلة جي غاون ثلويث أقلا يذون أقلا يراون الرواح ولا انت مي بروفوند بونسي إثي مثين أو كتواشلين إن أباس تنمير ثنون ثانميرث مثلا ثانميرث الكوليكتيف دي قيمنا كامت تاقرا لواناكي ثانميرث وسي زانتيرفونو وكذا ثمثني دي مسلاين وكذا يديولي نوكا لايفاكي إذا ساقي ولا لا سيناتور دو سيناتور ناثني يولين تارساكي حسب عطاس خاطر الوقت ثاقي يدنقي مكني باش تالينت سميس السيناتور ني اثن يولين تارا الور داس حسف فاش ثاقي السلام على مثلنا دار نسلخبار كو الكوليكتيف هاكي تي واشولين تي ماثين ذي فافاثان إلا نسلند داغنوسي يسري داكي خاطر ديجا باش هادني لار ثمان سن تمزورة داغن اوسي داغن بارطاجي جوستومون التركية في لا بيتيسيون سي اون اكسيون اما تصل لي زاكسيون نظن نخدم وث مثلا يلي يوث ساعة زاديس قرحان ذا شو لوبجيكتيف لو لايف هاكي ديجا إلا قاني لي رث واشو ليناكي ثم زواروث وزمير غار داسا غار ذا كار لايف هاكي كيني اتسمسلي غاف يمانيو نا غاتسمسلي غاف يني قرحان نا غاتسمسلي غاف مدان النظام وسادر ذاكي بور ان اوبجيكتيف اني لي رثما تواشو ليناكي اني لي رثما امحفاس انوري اون فا اسي دو سميس ديدي افيك لاكسيون هاكي اثن الشوالات يقلقا نخدم ساكي لانت لي سوجيستيون نظن مرحبا لها نابورت كال سوجيستيون لها مي يفو جامي ديمينوي لي سميس لي زاكسيون كي مثلا نظن ناقصين قبايل وخدمنا قبايل نخدمن اشحال هكا كاثن ماشي ذكيرة من الكوليكتيف هاكي مي قبايلين إلا قد تزار مكان انويسا غنفاصلنا ذا ذاون تودرت تواني اثن فرنسا ثبويسني محبس وزمرنا هنا تشوفون سوني با فاسيل ماشي كا ما يسواش نزمر
لا بريسيون كين زعما نخدم هكا لي زاكسيون كين زعما نصوض اتني نشوفها. اي ان بلوس دو سا سي لو سوتيان اللي مادي اللي ضكني اثنا تسناغض في محبسني سي دير ديجا قلا غادي تودر تقلا المثاره يعني نفكر فو سفاره شاقي اي فو كون سوا ايث مثلا مادنا اللايف كي الى عنيثنون ويدي السنه تسترغ الماماكي باسكو الهارا عندنا كان صح اخطاني زعما حالات زعفوز ما اكيز زاد ووال نغاشو ايثي واشو لينا كي سلنتت سو ني با لو مومون ساعديت لو لايف كي سي 2 زور نا 3 زور دو طون ان ساعدي داس ديال حال مي فوك اكني انفكا فوذي واشو لينا كي ذي الوقت نتاكسي ثودرتنا ماشي نتسار ذاكي باش نقصر باش نحكو ثي معاين نعشو نسدر ذاكي في القديشات الور الى عنيثن سكر بناديس انا كنا اي زاد ذي القديش ماشي باش هذا تسنقص ذي القديش بايضني انا سنين تقارض تهضر في المدن القديش لنا تقبيلي ذا الرشاقي الى قهني نشوفها الى كان خمين الا نجري فاسنا اتي اون اكسيون ذاكي ايوضن الجناس يدوكلن اثن القديش ذاكي ديجا اثي اللي القديش ذاكي وين يبغانا ذي قديش يلا القديش ثلا لا ليك دي درواد لوم كابيل وسيك خدشن وين يبغى يخدم القديش il peut travailler justement au sein des organisations هاكي لا نقديش ثطاس il faut pas diminuer القديش يخدمني مثلا مثلا تكتيني هذا اي غار خطي غارو دنزميراد نخمينا طراكسيون سي سكر بنادي خم لاكسيون محبس الى قصد نفد خاطر ديجا مثلا يمشي يدينا بالقسم دايور كو جو دو ريميرسي مثلا اتفن الطاسه باش تشوفاني ناكسيون سو ني با فاسيل خاطر نقديش ثقا خدم كي شراقي هاد الزري بار التصطاس خاطر لانت الحوايج الا قاه انت دنيني ميد لقديش انشتيلات يعني تولي مرزدات سي بور سا نقرا لا بيتيسيون كي تسوا خدمت سميت لو طرافاي كي ايفا بوتيرا كيك شوز من حوايج ثيتنون نحوايج كني اتسنيم زي غير هو قاعد يديولين وكاساكي لايف كي اسكو ايزون تو سيني لا بيتيسيون كي ديجا ثم مزوره اسكو فكمت يمدوكالون ثوا شولت نون اي لي كوليغ نون سي سا الى مادني ثير لايف كي قرات ماشي ديوتيكلت اوني دي زامباسادور بويلنا نكوني دي قبايليين باش هكني يد نفراركي ويظنين الى قد نفكوذ مني قبايل نتيدت الى قنحزفت ماد نتالي ثردقي خاطر الامذانا سلنا ناض اول تصرصصت اي خرضت صاصوغفل ودقرغاره الحاجه يقرحنا كما ولا تديني ومن بعد ندمغ فلاس نكيني نغا هات دي فاضين نديرو كلي الور السلام كني يثمثن تيسمثين السريد لارفانا ثيرات ديجا الى قاس نفكافود يا الخميس في 8 مديت فرنسا وقيلا اي تكماسي لايف سنة سوايا ولا شغليف هاد نفد سلنت واشو ليناكي ذا ولا زيداني ثواشو ليناكي اقلا غير ثمن ون سكرا اديني ما كاكي ثواشو ليناكي حصوتي ساعه غزال ذا مقرحان واين نخدموك في محبسي ساعه غزال بيان سور الا كنخدم اكثر بيان سور الا انا اون دوا اميليوري بيان سور كي نتصل قداش تيقلا كنخدم النظام مي ديجا كومونسون افيك سا الا قات نخدم كني لا الحال فوالا ثواشو ليناكي خلالنت يا رشاقي يلقى تحصل راش العرفه نثيره ثاني محبس لي كونداني اموا فاش نبوين دير الباطل نبوين اش تقيت تيدير انت واش اللي نسن تصاوب كان ميكي يروح يار ونيك تا 24 ساعه تتحبر فلاسنا يليك خلات نبوين سنبعد بنتي الفطل يساعدني الحبس يساعدني دي تورتور مورال فيزيك يسنخدم انه نسني ولا ولا نسن نشتاقي كلي ملا اللي ضار ذا مدان يجهدن هاتي زمان حال اي دغري مخانا كني اي دغري لهلاك اي دغري ناس ماشي ديوث الحاجه اي مثلا ما نسيت الله باكي حزفت مليح خاطر انت واش ولا نلاقي ولا نطلق دار ذا مقرحان اي محفاسنا سنار تجميد سم قرحان تخطانا في الشروح نروح عند كان في قبيليت ولا شي خدم نحملنا الى نسن ولا شي خدم من الباطل اقلا غير 8 سن يلثي كتدن في الدار ورسن اقلار ثم تواشولي نسن ذي المحال نتسو ثروانون اكن نفكت ساعه شحال هكا سكواسن الساقي مازال ادنا ودي تساعدني اكني انسكر فوس فلاسن
ثنمرت نون ثنمرت إلى قديش سميس كوليكتيف لارفا نثيرة ثنمرت يسكرب ويني يكثنا كني زرفن بمذان الدغالني قفايلين جيت وحقا نساقي ثنمرت نون أولي وردة.
hôtel en ville ou un séjour au bord de la mer avec une vue. Débloquez votre séjour à moindre coût avec des tarifs uniquement نسكر السوثور ذي الزمان نرنو ياس الجبال وستنزو تبنطازي ويلك شمي جان ذنك يظن جعل قرار يذنن ذالوين لكن يبغى يشفت الهوان واللي فرض مجلان الدين نادي الدوني لكن يبغى يشفي الهوان واللي فرض مجلان الدين نادي الدوني نسمري ورفان ذا الخير نسمر راسي الضيق نسمري الذل محنا ألف النغذا شويق تتسرد وحديق بندم سعيد سام وري غرق وري تسعريق لتسعنا ودي الضيق لقرار الديري للبدا وري غرق وري تسعريق لتسعنا ودي الضيق لقرار الديري للبدا توسر القرار ذا ونجيس نعوق ذي
السمان وفضيح يقردب شاشيح تسمى تذكر الحديث حدد العويل الفريح خرب الرشيح دقر مرحبا سلوك جيس عدد العويل خرب الرشيح دقر مرحبا سلوك جيس